بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله الشمائل المحمدية لهذا كتاب قال إمام ترمذي رحمه الله يعني محمد پیغمبر دكاي صلى الله عليه وآله وسلم چه پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم وعظ لا وليك خطبة لا وليك اختين خطبة غفار لهذا يتير إن الحمد لله حقيقة وري تعرفار الله تعالى ديز تعلقيا نحمده ونستعينه ونستغفره چنا ادز حمد تعريف خزوا ادوا كمك طلب زوا ادوا باغش لمش طلب زوا ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا چي نفسرين شر دكاخي الله دوا طلب زوا چي بيس عمل ركاي من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له ني الله تلد هداية düzgün reh geyta amrikala aluday kasawaytuş niz Allah tıldı çurur reh geyta am düz rikil qeyday kasawaytuş وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وزشاهد والزو أوش لهن الله لا غير عبادة لا يخمس غوص إله تكتر شريك وشير ومادني شاهد والزو محمد عليه الصلاة والسلام أدا لوك ورقرن وإلشيا لهنا أخبر پیغمبر عليه الصلاة والسلام إيبود آيات كال ديتير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أي إماغن ويبور الله تعالى ديكاي حقيقي كشاولل ديكشاخوك وأنجخ مسرمان يز دنيا دلا في ديوال أنجخ مسرمان يز رقيقي يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أي إنسانار الله ديكاك جاكوك كي ربي ديكاك جاكوك كي سنفسين كا خالنوي آدم و هوت کا خالنا دنیا دیز para itimar paparch kurnuay و الله دكاك چخوخ اكنت الله بزوي وهك انا دكاك چخوخ مقاولين على قيار قاتيز حقيقة الله تعالى ديز هر سشي اكواز وچيزوا كنيزوي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أي إما غنوبر الله دكاك چكوخ و düzgün gafraxox هاهيك هيدا الله تلدكي عملارني إصلاحي دا و گناهرلان غيل قچودا وج الله دزني وعدا رسول دزمتو خيتا بختواريا بختلخنا فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم يريد لنا صدق كلام الله دين كلام يا يريد لنا خير لرق محمد پیغمبر دين رقيا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ويريد لنا شر بيس عملار دين لك يلهزو يتسئي عملار يا وهارس يعمل بدعتي هارس بدعت شرقيا وهارس شرقني جهنم دين صيوسوس بيده الله دوشي سلامت ري أما بعد أخبا إن شاء الله شنك ألزوي كتاب إمام ترمذي دي كتابية الشمائل المحمدية محمد پیغمبر دكاي صلى الله عليه وسلم عالم دين طوار أبو عيسى محمد ابن عيسى الترمذي رحمه الله الله سبحانه وتعالى دي أم خالنوا إن أمتي عالم يا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي حديث أرخيم بطل إمام بخاري دوا برا حديث أرقشنوي علم قشنوي إنسان يا أقوى عبادتي ديتر أقوى كيز كالي ديتر والشيخ ديتر حتى ويلري الشيخ مقنش أما سنن الترمذي حديث رن قتل دين صاحبية لهزو إمام الذهبي رحمه الله أما إمام يا حافظ لهزو إمام بخاري لا قلوخ خراسان دا يريد لن علم وإنسان تير الله در رحم ريدان سروز نور قويا الله آمين وهكذا هذا كتاب ركاية قيشنا إن شاء الله كألزوي الشمائل المحمدية يعني محمد پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم بدين الله تلدي خلق أورول هذا خسيتار إدبار وأخلاقار كتاب كألد لاوليك سنة وش لها جلية عرب جلال يعني قسام بيس رق لها جلية
أما محدث رنجل پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين غفار عملار وهذا بتاو أو نوي أصحابي غفار عملار يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام بروي ساشن لهنوش بعض عالم رلوزكي يعني حتى غفار عملار وپیغمبر بتاو أو نوي مصبرين عملار وهكاني پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام يعني بدين هم الله تعالى خالق وهكذا هذا أخلاقار يعني أبشر قرلا سنة الله البيغمبر دي عليه الصلاة والسلام جوزة تنوي ويري رخلا هاي جالية فقهاء رجال سنة الله لا أورت ثواب وي تورت عذاب وجناح وشير سعملية وشيش نيك كتاب كالزوا وشيش لهايت الله سبحانه وتعالى القرآن دلهان وشاز لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا كز الله دين رسول دي güzel çeşne misal avazwa anksariz vuj Allah dikni ve ahirettik imagana ümid avuna ve para zikriz vata ve çunak elde hadakay çirde hada hika ömür qilet xanwata Allah dikkalaz ibadetar adan خزان رخلاص هيكا توينا قانوتا هيكا كسانوتا وهيكا إنسان رخلاص كانوتا وشيز لهايت أمشي عمر دين تشنيا الله تلوش لهناي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة كز الله دين رسول دي جزيل تشنيا أوا هارسك الله دل أمشي تشنيا صلى الله عليه وسلم وشيز لهايت الله سبحانه وتعالى القرآن دلهنوا وإنك لعلى خلق عظيم حقيقة شيخي أخلاق صاحبية أم صلى الله عليه وسلم إن دنيا دلقيقين ويريد لاني خير له إنسان يا وشنا دكا كيل إن شاء الله وشيز لهايت الله سبحانه وتعالى القرآن دلهنوا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يقوز أخيرتا يا مال دولت يرو خير وخير جدش يعني جهنم ديك أخو جدش تك الله دي بتو سغلام ريق جوز خطاي دي كوشيز سغلام ريق جويد الهيلة يعني الله تعالى ديز خالص ريق يودي ومحمد پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قالوا رأي شريعة العبادة وكاسية وهكذا القرآن دا هيقوان آيات روا وهيقوان حديث روا هارسا مسلمان دي عمل الله تعالى دي سج اوز نقبل ديتوش تا قوي شرط قليزا قتل دي صد لهايدي خالص ركيو الله بطل قويد لهايدي محمد عليه الصلاة والسلام قوزة تنوي شريعة تخلال دوزتون يعني هذا قلوري والنا عبادتي زوها تخيط الله تعالى قبل داش لهنوا إذن ثبوت يقوى آياتار وحديث روا مثلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دلهزوا إنما الأعمال بالنيات أعمال ريز نيات رزق لغن قوزوي دي مسا حديث لهنوا من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد ني عمل أورتا چنا قلور تور چنا أمرگون تور أم رجدا قبول جزويتوش أخير خاتم محمد پیغمبر صلى الله عليه وسلم أما محمد يا أبو القاسم قدرشني بوتخسين ببا آدم ببطر عبد الله آدم ببطر عبد المطلب هما هاشم أخوا تا إبراهيم پیغمبر دين خوا إسماعيل پیغمبر دين نسل دكاتير عليهم السلام وهذا لا ونيز آدم القوان عليهم صلوات ربي وسلامه عليهم أما صلى الله عليه وسلم دي أمين ديز مكة دخان ويدا ودويشني بتقاني تصد لهاي بتقاني تصد لهاي يسيز يمن دا كعباش كورم بطل أبرها فلير غوزتا يستير الله سبحانه وتعالى دي قشار رقورنا أبرين قشون حلكي قني ودياش كيلا خديجة دقلت أولمش كيتير الله رزقه يدلاي يخسر يسكيلا الله تلبطاي صد لهاي وحيتنا پیغمبر خناي أخبت سيبو دسوز مكة دمقناي صدر الله تلدين رقزة وريز عبادت ديز توحيد ديز أخبا مدينة ديز كيش خناي أمايت صديس هانا يشمش خناي وتصد لهاي هجري دل ربيع الأول وترى بتقاني بتسوز دنيا دلاي فناي صلى الله عليه وآله وسلم أما ويشني قانقود أنظر پیغمبر كاي وريد لنا آخر مجي خاتم پیغمبر صلى الله عليه وسلم أما الله سبحانه وتعالى دي إنسانيتي وجنيرز رقورن ويديا أبور جاهليتي ميچي ولر كاي إسلام دي نورانيك أورون بطل قصان أخلاقار تمام أرون بطل وأم الله تعالى دي عالم رز رحمت يزرقون ويديا الله سبحانه وتعالى دي وچي لهاي وال
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين شنو عالم رز أنجخ رحمة زرقون ويديا أما الله تل دين رقز أويرغوز توحيد ديز الله تل عبادة تل تكارون بطل شرك تكا يرغلون بطل رقون ويديا which is لهايت الله سبحانه وتعالى چزلهان قرآن ده وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون زجنرار إنسانار خالنوا أنجخ زز عبادة بطل يعني أنجخ زون عبادة تل تكارون بطل which is لهايت الله تعالى لا غير ما صبر عبادته حق سوزوال ظلمية الله تعالى دو أي إنسان وون خالقنا وزروزيقوز هاريقوز ونا ما صدر عبادتي دا الله سبحانه وتعالى دو محمد پیغمبر عليه الصلاة والسلام جنرز وويري إنسانيتز ويري إنسان رزرقون وپیغمبر يا والله دا يتروشي صلى الله عليه وسلم زكاة نيز وانتنا دين قبول وطورتا سشكنا وچه أما جهنم دس فيزويده وحمد خويا الله تعالى دي چون هذا أمتك هاي أونوي صلى الله عليه وسلم صد لهاي حديث لهزوى أنس بن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغيق قاندي يلاب أسكاندي تشير يقان قامتها ويدتير أم يلاب لطسو يلاب قمرال دي تشير يقان دي تير چرار لاب برما تشير يا dümdüz tuçir. Temi lepegudey çarara vaytir. Allah de am yaxsiris tamam khayla peygamber elçi yazra qurna. Tsidis amoqna Mekkada yani Rasul yaz. Pudisni peygamber yaz. Viri tsi pudis khana. Akhpa tsidis Medine'de Ömer tukhana pitqani pudis awaz. Allah de dünyadla qaxchuna. Wa adan qila wa churuyra sara khicarna wachir. Yani çupçulav çarara vaytir. Bazı rivayetler tseri tsimjit qa رخيج على ويتر يير بدين اكيرانجين يكاري انسان تير صلى الله عليه وسلم قيقوديلا فت قيقوديتير نلهودا ام تپتا اغوزويت سوا لهوزو براي بن عازب دي صحابي دي الله دلار ذكري الله دي الچي يقان قامتوي حرق قنيروي چرار يپرلا اغوز قنير الاغاع زغاتيز يرو پكيرل زكوناي زما ادلا يير د اكونش صدرني چخي كپشار وقچروي چخي قيل ايري جلغيا روي خورا صارخي چرار قيقوديل اقون فت فيدي تپدين پلا گوندا اوكس ويخيز زز امختيندي يا ادلا يليك يا ادلا قلخ كنش لهوزو علي بن ابي طالب رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم بدين وي چرار يا تام دوز يا برما توچير لپگوداي برتير چي يا تقور دي توچير يا توبكيز القيدين توچير ويا شكو يارغدين توچير يقوم القوي چينويتير 7000 يورو لواز لطو يوكاري يير چينتير يارغيك كمار ورز اماروي إيريك ربار قنيروي بدندل ارتوخ چارالچير غليرال قوچرال قري 7000 يارغي چارارالز غلير توپار قوچر إيريتير القيديلا أنجح قلوا ويري بدندل دي القيديتير تماشون پتل أدان صلى الله عليه وسلم قيقني أردا قيلا پتكدن أردا أخيمجي پیغمبر ولين خاتم پیچتا ويتير وام ويريد لان خورچخ يعني غيلا چوخ دتير رخدايلا ويريد لان اچوخ ويريد لان قتل خستا وي وچين خالدين ويريد لان حرمتا وي نيز ام صدلهن اكورتا اداز هيبت غدا پچاه دسكيز حرمتا وج ادخ غلز اكاخايتا اداز ام پاراكانجدا اداز كليگنا اكوردل هدا اداز اخشارا ويدا اكوناشداز هدلا يليك وياك هدلا قلوخ لم ارى قبله ولا بعده مثله يعني عدد اخشارا ويدوش صلى الله عليه وسلم ويريد لان پر پیغمبر دز اخشارتير پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا دلا فدايل اريد يستير ريك الله يختول جنت توي جوان رين چخيتير پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام ختولتير فاطمه وعلي ابن ابي طالب رضي الله عنه قدتير حسن الله زوا زي خلو هند ابو خالد وخبر قنا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم ادلهنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقان قامته ويدتير إيريك رابرين چيناي أتاي وارخيز نور وخداي إيريك إل أچوخ بيل قيقوي وارسكتين راتامار قيلتايلا چين يروج داي تيش يقان يارغي ولواز چين تيدا دز أدويش وينقون ويخيز أكوداي قيلين چلو چرو ياروي قيزيل قيروي إيري سيو أرا أوي سرار شكوت آرخيز بتين لاغوز خورال قوانچ أراروي يوق پتاق توچير dümdüz bu yuvayı, yuqon qamat havay maxluqtir, xur nerufun satktin,
خور چارا لچیز گهنش هرقی قنیر یرغیلیر قیقو دایلا ایری قدم رل کوچلای اقهده چیر خکاجنا خشوع وز فت فیدایتیر قیل غزنا هيا واز para fikirday ashabiyar vili kutuna qulu khayqaday hal taydaz eveli vichi salam goday gam chugaday daim fikirda rahat aval avachir yargal kisjeday gereksiz rahadachir rahadayla Allah din torteldi akhir dayni Allah din torteldi rahadayla temil wa küri gafaral amma deri mana avaz rahaday gafar atuz açuk rahaday ya para yargi يا غور دقانتي ديوال كوري رخدچير غوچي سنامتني چخيز حساب داي سشي انزني پيس غفله دچير تونرل يا غفله دچير يا تعريفني دچير دنيا دينك الاخرل ادك اجوغ قيل كتج دچير ويا ام دنيا بطلني خيتوش اما الله دين حق چورا ورلا اقوز دچير تا ها كار دجدلدي وچي نفس بطل قيل قدچير ويا وچي نفس بطل قصاص قخچو دچير قيلتيلا چينل قرداي قردايلا لطسو سرارا كداي قوليس ختايلا واختار پوچ كدل فايداي الله تل دل عبادة اونال خزان دل وهاكاني انسان رخ قلت انسان ريز انسان ري احتياج عرق اليزا قاعت ورلا ويچا قاعت ورلا ويچيز مقالتر اصحابي رل تبشور مشتاي اداز مقال خيلا انجا خير قچداي ادواي ويچيز تعلق توچير هر سقفينكا ميز خداي هر سچ خدت حرمتنا و هر صد ويچين خال دين چ خدت تگداي اصحابي زيان دكاي خبر گداي و هميشه اصحابي کا خبر قدايتير يعني ويچيز اخ كنت ورلا فلان كاس هنا والهوس قسان وليز قسان پيس وليز پيس يلهداي صد سخطا اورلا ويريدن وليك رسواي دچير راحت قتل خسيتاوي مسلحت جداي اما سچارني حقين لا الله تچير اداز ويريدلان مقلبور ويريدلان خيلو انسان ارتر ابو بكر عمر عثمان علي ابو عبيدة سعيد بن زيد طلحة عبد الرحمن زبير سعد بن وقاص كتين زيد أسامة أبو ذر بلال سلمان خالد معاذ كتين رضي الله عنهم والهدى ويشي ويريد لنا زاز مقالدي قيامة قوز ويريد لنا أخلاق صاندي وحقا الهدى إن أقربكم مني يوم القيامة أكثركم صلاة عليا كك يريد لنا مقالدي زاز قيامة قوز ويريد لنا برزاز صلوات كالز وديا صلى الله عليه وسلم أما أتسوق دايلني قراء دايلني أنجاخ ذكر دل مجلس دلتايلا أخير داي بوشك جغون هنال سوق داي وأصحابي هر قراء داشير وشيلات أبري چيز ويتير پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام خيل قوز ويدي ويشتايلا قراء الله أما صلى الله عليه وسلم قولي قنيا كشدك قطون وي روشاز كيز هيا اوي اما داوود دشمن رخلاص ايجيتر كچتو چير صلى الله عليه وسلم حتى پهليوان اصحابيار هدن قلوخ چوني خي وقتار كيديا هم وليغلاص دشمن دين خرا انسان رين شكايت ريز بوبخيستير احتياج ارقليز قديز اما حقنال ويريسا ديا ادم مجلسار علم حكمت هيا امانات و صبر دي مجلسار تير ونير خكاجون اوچير ادم مجلس تا صدني رسواي دچير عيب دچير عدالت لولل اما صلى الله عليه وسلم يريد لن هيبته وي يريد لن حرمت ويريد لن الله دكاكچ ازوي تقوى لوس انسان تير چخيدز حرمت وغوچيدز رحمي ديتير احتياج صاحب ويلي كتداي وقريب انسان خداي مجلس ارتير صلى الله عليه وسلم لوزو پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم خطولتير حسينا وشي خبر قنول وشي بابا علي دوا رضي الله عنه پیغمبر ديكاي عليه الصلاة والسلام لوزو علي دي ام صلى الله عليه وسلم دائم چين قرين وي چين اچوخ قزيل اخلاق وي وشي كاي صدني قهات ارتيداي وام وان الله دي توچير ويا ادبسوز ايب غفار گوي دي توچير وهاكني غيلك ايوي دي توچير ويشيز كانتي داي اجتهد تخونتي داي شيء تكور قصار داي ام سبب قردا اميد توداچ ادا پوچ ترك دايتير هجتار سپورار para رخان ويا para مال دولت خارجو وهاكاني ويشيز آيت تشير ويشيز تعلق تشير هر شيء ويشي الله دايتير صلى الله عليه وسلم ني حقلو يز هجتار سپورار تونسكوي الله تعالى داز جنتي قلا قوالتيكزو وإنسان ريم پوچ تاگ ديتير دا صدزني تهنئي دچير
يعني غفار لهدا چير و اختنديا فلان كاست اختنديا اختنديا لهوز قد لهايدي صدني عيب دا چير رسواي دا چير وبود لهايدني مسد رغج دي شعر خبر قد چير هدوا يعني هذا عيبار خطايار وين القد چير وامر خدايلا انجا خير و غفار خداي اصحابير اقون كيس جدي امر خدايلا نلهدا ابرن قليرل قشت سغنوا حق حرمتي زويتير بچهدلن پر هيبت ويتير صدني عن وشتن سسفرني امر خدايلا كيس كنا حرمتنا هم وينق اداي اخبا ام كيس كيلا اصحابي الرخداي امر خي غفنل غف وهيد چير اصحابيري وادا مجلس صدر خدايلا يريد هذا جاب غداي اصحابي القريدايلا ويشني قريداي هبرز عجائب خيلا وچيزني عجائب جداي صلى الله عليه وسلم بتخا اتاي قريب انسان دين سؤال ري صبر داي واصحابي ري هذا سؤال ري كاي خير قچو داي انجخ لا يخلدن تعريف قبل داي صدن اختلت نقاط دچير تا حرام ديكارا خنا حدي چسپارد لا الله تلدي حقين لا الله تلدي هانچوز يا ادز قدغاي داي يا تشني قراغ نقفداي لهوز وجابر لهدي صحابي دا الله حد لارز كري زا رسول الله صلى الله عليه وسلم اشخ اصاي وارز ويفيز وادل يروبي كرلي يعني چلو صراروي وزو وصرز كليغنا اخبا حدث كليغنا ام صلى الله عليه وسلم وصرلايني ايرتير براء ابن عازب دي صحابه لهدي رضي الله عنه ام اصاي وارز كير ايرتير ابو هريره الهزوا رضي الله عنه نلودا ام جيمشتين ديا لتو اكو يكاري و لبيغو داي چراراوي لهزو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما الله دين رسول ديز ارغاي لتو سراراوي رخدايلا سراري ارداي نور قتاي صلى الله عليه وسلم ان شاء الله قد ترسون دوام دا والله اعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد الحمد لله امام ترمذي دي الشمائل المحمديه يعني محمد پیغمبر ديكاي صلى الله عليه وسلم كتاب دوام زوچنا سيقود لها حديثي وقعنوي لهزوا سائب ابن يزيد الدي صحابي دي الله رضي كوري ويچين خالد ويچ پیغمبر دين پتو تخانا عليه الصلاه والسلام اقلهنا يا رسول الله این زو خان غدا نيچاغ زو ازارليه و پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام دان قليلا كپاش وهنا و بركه دعاء اونا و دستمز قچورلا دستمز دين يادو چي قنا و پیغمبر دين قلخ اقوز نو لانو چیز پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام قني ارداي خاتم كنا پیغمبر دين دلود الله يعني بيچاتا كنا حجل قشران ككا قنواي والهوز وجابر بن سمر الدي صحابي الله رضي كري پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام قيل پتك دين اردا دلودا يعني قني ارداي خكتا يكتي يروختي لفرين ككا قنواي خاتم بيچاتا كنا ودو چيز والهوز ورومي صلى صحابي الله رضي كري پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين قلوق الله لنا اقوم مش مقوغوي هدان دلود الله بيچات تمين گوز كان خنيتا زوا گوج دايلنا هاچوز بشيز وانا تنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم اصحاب يقلوز ويلنا سعد ابن معاذ دنيا لا في يغتر اهتز له عرش الرحمن الرحمن دي عرش رزورزون لنا سعد دنيا لا في لهوز رضي الله عنه سعد چخي صحابر كاتير احد غزوتا شلنا اقنا وسوار ايوي اقوز دونا اخبس وصر الله دنيا لا فينا شهيد كيتير رضي الله عنه والهزو ابو زيد الدي صحابي دي وچيز پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم اقلهنالدا يا ابا زيد ادن مني فامسح ظهري مقوقت زوز دلوچ خوخ وچيني دلوچ خويلا غيل دلو دلاي بيچاتل اوتلنا خاتم دل اوتنلا و دو خبر قنما خاتم وشتير لانكي قوت خنوي تلي يعني خكتنا يكون من الله يتين قرارت لنا والهزو سلمان الفارسي ولد صحابي دي الله دلار ذكري مدينه دي ختايلا پیغمبر عليه الصلاه والسلام مكنا مدينه دي ختاي وقتنا هما حقيقي پیغمبر يعني توشني يعني اختبار اگزام او پتال حتى پتاك
صداق جوز فعل پیغمبر دی قبول نوش وشیلات پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام صداق الناس بيتو شير هدیه سوقات هیز گایل خورمایا توینا ندایلی وش قلخا فينا أزوانا تنويتير يعني آخر مجي خاتم محمد پیغمبر كده دل إشارة الله يده بيشات خاتم الله يده وقلخا فينا وش كليجز كان كنلنا إيه پیغمبر چیر کنه که سش این که قیقزو سشی عکوس کانز بدز پیغمبر نمیچین الله پیک اغوز نمیچین دلو قلور نلنا این خاتم پیچت اکول چیز اقوام خوشی کنه شخص دلو قونو چی قجاح دقنا دلو دست همین ارجوز اخبا دین قبول روتیر صحابه دی رضی الله عنه وسلمان رضي الله عنه دين قبول أوروال وأدا قلاق اللي قصة الحمد لله يوتيوب دا تيجنوزا وأبو سعيد الخدري اللي صحابي والله دلار ذكر خبر قرلا پیغمبر دين دلو دلي پیغمبر ولي لشانتير خاتم أدلانكي يعني سكوس خكتاي يكون تكخيز جيرجزو لنا وهكذا قال حديثيا عبد الله ابن سرجس اللوزكي ويش پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين قلوخا هدان دلو أكواز كان خيل پیغمبر غور دقون إدزوش كان زوتا أغوز نبيك ويشي دلو دلي خاتم قلور لنا ويشيز قريخرال چلوكتين نقطة يار الله خاتم تير إخكتنا ويكتين چليش أرار الله ويش ويليك أختنا ويش پیغمبر ديز إقلان oldu الله دي ويقونا هار ويري غيل قچونوا وپیغمبر إقلان oldu ويقونا هار الله تلد غيل قچوري لهوزوا أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قلين شرار يبرل قوانقا أزواي ولهوزوا مؤمن رنديتي عائشة دي الله دلار ذكري پیغمبر دي خلاص وشي عليه الصلاة والسلام سنل جندك چخدايلا أدن شرار يبرل قنيري وقاع زقعتيس حقون يرغتير وأم هاني الله دي صحابي دي الله دلار ذكري لهوزوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مكة قخشون بطل تصد أنظر أصحابي قوز مكة ديز أتاج أوز أدا قلين شرار قد فت خرانوي يعني شرار خرانوي قلين عالم الرهوزو كي يعني هاب عربري عدد تير هانج أوز أما مشغول تير أما دعوة دوي شرار مشاتون بطل خرانوي يعني حديث قلورز وكي يعني عدد رافين دعوة دين وقتنا وهكذا پیغمبر دل عليه الصلاة والسلام ها ديور دين عدد رسكلينا يرغج أرار الله قنيري وقائز قاعتيز أما چي ديور ده چناوش نكازوا عدد رافيزوا البته أرار خرانا بوت أو نسكوي أما بعضي كافر فاسق برز أخشار جزوا وچنا أك أيداش و چیز لهایتا اکتی شعر وکی الله دن و رسول دچز امر گنو هنچ اوز ادتر اکسی اسکیت انی چنا پیغمبر دینی الله تعالی دین امر قرز قدزوا مثلا چوریار اقایزو یعنی وی خالد چوریار توز وطنی و هکانی اسلام دا اکتی شعر وکی ادتر اسلام دیز یعنی زید اسلام دیز اکسی تو چیر شعره چون ادتر فیز ویده و پیغمبر دینی صلی الله علیه و سلم چلما الوقون قرار يرغيتها أما أرابرين عدد تير وهبرين عدد رافينو چي عدد أكتوش چون چي عدد رافيزوا قال يقول الله حديث الهزو كي عبد الله بن عباس پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم قرار يعني أقايدة تير يرغي أقايدة تير وأما مشركي بتاق وهدي تير يعني إرشي بتاق وشبلا بتاق قرار بايدة تير پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام یهود رز اخشار دی اخبا عرب رز اخشار خونای اخیر دی يعني قرار قيبة تكويهنا الله أعلم الله دز قصان كذا يعني هبر مشرك الله كتاب أهل يهودار مقالتر ما پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام هبر عادت رافينا هبر دين دز أتون يتل هبر خلص أكاكون يتل أون ويني الله أعلم أخباه البتة پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويشيل هان ويدا يهود رز أخشار جمير وش هبرز أخشار كيتا هم هبر كايل هانو وويشني أبرز أخشار خيتش سعمل دني قد نود الله حديث لا لهزوا عائشة دي الله دلار ذكري پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قلين قرار أوهي ديتر ويش هيز ياز حديث قلرزو كي ديش الديز هيز وطاني ويشي كاستيز قلغوان يعني كله خريكار هرزا شيء يعني إدلاولي كي ويشي عمر تخزوتا حق تخون إن سمش هتوالناش يعني أنا قدغتا نويدي تكسا كابوية وهكذا يعني لاب مقا على قيار لهوز أنس بن مالك رضي الله عنه
الله دين رسول دي صلى الله عليه وآله وسلم چوريار اوه ديتير وقلين چراريز اقون غيري هداي نولد اما غيري مساقز و انسان يا يعني قلين چراريز اقون غيري هداي قليل سبيكتك ديتي هميشه قليل اللغز و يچلما قطون توري لهوز ورواية راتان وبيغمبر صلى الله عليه وسلم كسايلا هذا بتاو اوهدا ريغ سواك ودستمز قشودا ياد بتاو تزويتير ويرغل رقيرز سفارز في دايلاني هميشا سواك اوهدا ريغ وفيليرز يادا الكحول اما چلو رانجيا فيلي كامرز يهازوي درمانكيز وغزغو وغيري اوي قاب وهكا نادي وچل داي زاد این دنیا دا که اتیر para کان خنوا اتیر para یاد ایتیر صلى الله عليه وآله وسلم ویلرز یهازوی رانگ چلو اما ویرید لان قصان دی اسمی دیا اسمی دلهدای چلو رانگ تمر نیاز بدی و دی شهلرنی التمر هلبت جي عدت اما واش چروق اغاور دا قدا يعني كسودايلا هان كامر يهازوي ديكي درمان خويلا هنا وكني تشخين قونا كاندا وش لا اما ادت رقبوز واش مثلا اذا الدنيا دا بعض الكير وكي التمر هم يهازوا درمان بطلها يرخر لها نوا وهي الكذا وتا يعني هدترا فينا كاندا ومؤمن رنديتي عايشه دي الله حد الله رزقري الهزوا رسول الله دي صلى الله عليه وسلم مشي ولا خار يعني مشي واليدايلا هر سق ولاختل ارچي پتكا başlamışız para kandaytir çuruyar qili çarar eveh daylani ارچي پتكا başlamıştaytir qoçin qaparlı daylani ارچي qoça evela todaytir قاني مجد الله حديث عبد الله بن مغفل دي صحابه دي الله هدلار ذكر الوزو كي پیغمبر دي صلى الله عليه واله وسلم çarar eveh قدغا وهار يقوز يغ كدارز ايل هزو يعني معناه حديث دي هار يقوز وقت يعني هذا صار في مير هذا كوز بيشه جمير لهي جاليه وهكذا مكي الله تي حديث روش لوزوا يعني قرار شكانا ادبسوز دكك اقمير مشيز كولتورنا اما هذا كان هر وقت يعني مشكله جتني قرار وهيز هذا المشغول جمير سباز بروچي ماشين دل قرخنا ها يقان سباي ها ماشين دل قدا بكير القدا وهكا اك جمير وقت قدمير لهي جاليه وحمد خي الله تعالى تشز هرس شيء تشيرزوي محمد پیغمبر قرنوي عليه الصلاه والسلام وحمد خي الله تعالى چون هذا امتك اور صلى الله عليه واله وسلم قانيت الله حديث قتاده لوزو وشي انس بن مالك سؤال غنولدا رضي الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه واله وسلم قرار رنگني تونن لهيلا صحابه دي لهنا قرار رنگن تودايقو اد قرار رخي خيتوشلنا تكسا ويليني يباري أراد سكوس رخي ولا ويدير أما أبو بكر الصديق رضي الله عنه وحندا يعني خناء حندا وكتم دا توديتير لنا يعني رنجنا توديتير يعني خناء يهايلا الله بيروجزوا وكتمنا يهايلا أراد سكوس جلو هيز يرو والغلي هيز حكتين رنجنا توديتير يعني أنس بن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دي تونا وشيز أكونا تشيز وشتاني أموزوكي رسول الله دين دوست أبو بكر صديق عالم إن أمتي يريد لنا خيرو إنسان وأبو بكر صديق توديتير رضي الله عنهما والهزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام چرارا زواسا تيقود قوان خصاب خانو زور خي چرار براء وچير جابر بن سمر دي صحابي دو خبر قولا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين چرار رخي خانان لهيلا وعلانا غيري د تورلا اكودا چيرلانا غيري دا وچيرلا 7 ميل اكودا يتير عبد الله بن عباس رضي الله عنه هو ابو بكر صديق پیغمبر دوا خبر قنيل يا رسول الله قد شبت ورخيخنك پیغمبر صلى الله عليه واله وسلم دلهنا شيبتني هود والواقعة والمرسلات وعما يتساءلون واذا الشمس كورت زورخي او ويدي قران دوي هود سوره الواقعة مرسلات وعما وتكوير سوريا أخبار هي آيات الله إلى إغلهنا فاستقم كما أمرت إما هود سورة دواياتها معناه وهيك أمر جنودا هاكا دمدوز يعني دين داوش الله تلديز متوخخ دمدوز أقوز
يعني قرآن دي آيات هرك إل دايلا پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام الله ديكا يريد لن كش أزوى إنسان يا وشي عمل إيز وتاني يتن كش أزوى كي الله تلدي وشيز عذاب جوز دوز رقافيز وش لهنا تم الله تلدي متوغ بلكي خان وش لهنا ها هيك سؤال أبو جحيف ولد صحابة ديني لهيدا يا رسول الله نراك قد شبت كذا كوزو رخي خان وكي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يقولنا قد شيبتني هود وأخواتها هدني وأدامكي وخاري يعني مكي سرويري زنوريخي أون ويدلنا صلى الله عليه وآله وسلم مكي صحابة الغزوة الله لا رزق رأي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين بطوي فيج اوز أدل قطو بكير الله لهنا وچرارزني رخي واليهانوي ورخي والنا أدا يروتير لهنا يعني يروختي رنگني تنوي بشيرا يلدشتير ليلى ولد صحابي دي الله لا رزق رأي الغزوة پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم قولا أقد تيلا ويشيز كنا جندك تشغنا قيل قجنواز چرار زرزرانا يدخ كدزوي وأدا قلا خندي لكا أوز كناي ليلى دي طار جهزمة پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قنوي طار يداز ليلى رضي الله عنها الله رزقه يا الله وهكذا أنس ابن مالك وبيغمبر دين عليه الصلاة والسلام قلين شرار قويتير خند تنوي يعني بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي رخي شرات إميل وطاني هبور خنا يعانو يعني حديث القلور زكي خنا يهاز وشيء إلى قلوخ خزو حديث الفكر سي يخسر نقول هاي حديث يا عبد الله بن عباس الهزوة پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم لهنوا اتحلوا بالإثم دي يعني اسمد له داي سرمدل يولينك كمرز ياه أدا يوليري يعني يوليرز أكون قصايزوا وهكاني كمار شرار قليزوا أرتخارزوا اسمد لهوز مشهور قوية هما رغونا روكيزونا يولينك كمرز يهازوا دا يوليرز رانج يعني اتمري مسألة زكني لهناي اما عادتها وسكيتا خالد اتمر نهاز وسكيتا درمان بطل يهانا قويت مش توش اما اگر خال غور دق ازواش اتمر هذا شيء تشقوا ويا كبيس غور دق ازوا حكيلا نانك يهانا كونيك تشخين قزوا ويخسر نبض هاي حديثية جابر بن عبد الله الذي صحابة الوزوا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم إقلهنوا عليكم بالإثم دي عند النوم فإنه يجل البصر وينبت الشعر كلي اسمد يه هارك سدايلا أدا ويليري إشيخ أكون قصايزوا وهكذا يعني ويليري شرار يعني كمار قلين إزوا شعر قدزوا وعبد الله بن عباس الذي صحابي دي الله لا رزقه لهزو پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم لهنوا إن خير أكحالكم الإسمد يجل البصر وينبت الشعر يريد لن قصان سرما اسمديا أدا ويليرين أكون قصان وليزوا وشرار أقدزوا أرتخارزوا هايشتين حديثني عبد الله ابن عمر الهزو رضي الله عنه يخطرنا نقول لها حديث أم سلمة پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دين يلدش مؤمن رين داء لوزو كي پیغمبر ديس عليه الصلاة والسلام يريد لن بركان داي بيك رباش كتير قميص اسماء الله داي صحابة دوزوا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام دين قميص دين رباش كدين خلير يعني يرغي تشير كستين القنطير ولهوزو صحابي دي پیغمبر عليه الصلاة والسلام چب هذا بتوي فيها جوز بريسياغو جوز دلائي روباش كدي كمار أقاتر لنا وابيشي دلود غيل كتنا هذا خاتم بيشات الله كدي تماشنا لنا عالم رلوزوا يعني الله بكري كمار قاي سنتوش پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام وشيء هكذا خانو يعني أما سنة لهنا أقايد شتوش وما بيعدت تاوش وياكي جوا حياته جوا قولين قني وز كان دايوالو پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث ترهان ويتير مؤمن دي إزار يعني أغاقات بكار هنا القوان جزوا متني قدم دي يقال قوان يعني كوشين سما يقال قوان يعني متلا أغوز سجيب متلا أغوز هنا القوان هاد لنا أغوز جزوا يعني كوشين كهب ديني كهب لا وينس سجيب وهاد لا أغوز كهب دلقوان أن لا أغوز اختيار ويتوش قتي قد غياء التمرز حرامية أما بباري إجلاغوز فيتاني حق قصايا
وهكذا قيد إن شاء الله پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام çalma alıq daytir. Çılov da alıq vaqt nıkanı valla su alıq vaqt nıkanı. Çalma alığına axkat soytum vilik ve hey vaqtınca day in qolaka yipunk ini vağız. Axpa quluk ve hey vaqtınca day qaquni arada jaday. Çalma din amuk ay khel tumma parça din. Ve tesek kenika kutu daytir. Akti vaqtar day çalma alaçı tesek nice day. Akti vaqt day tesek alaz çalmani yani parçani ürüşter qilel. Ama Arabrin هديتيا وهديت رافدي تير وهك أنا هل أنشميش كيرا هل بهتقل شرچون توم بطل شلما الله زويديا صلى الله عليه وسلم وشوني شيء هديت رافي زويديا هل بهت أتمرن قليل برمكهم قصايا إذا خلق قدوة حديث ده لوز وصحابي دي الله هذا رزقوري نجاشي دي يعني إثيوبي دي بتشاه دي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم سوقت ياز خف رقورنوي خف لهيلا كوچين قباريا خمون كاونوي كوجني كوچين كهبار كلام مارن غلاز قازوي كوجني يا نسكي ارختي و پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم خبر الوقنا يعني تشخي كوچر دستمزلا الوقنا اخبق قدس في دستمز قچوس كان هيلا مسح اوناي دستمز قچو دايلا كوچرل اتايلا چخناش مسح اوناي وهكذا دحية ولدي صحابي دي الله الله رزقه پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام سوقاتيز خف قيلا هذا أبور ألوكناي وهكذا جبا جنوي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أبور ألوكناي استخير بكاري رنجيني مثلا بباري دي شيلري يعني شاب إل دي خكتنا يرغلع كنتي داي لحب اكو رنجار غلا چيز ها هدت ويوال چيرن تجي وال رنجار الأزويدة وهكذا تمرين تكس قدغاء تنوي قبي رنجار يكتي بركاي رغل جزوا زنفران دي رنجيا صدني خالص يرو رنجين كا يرغل هيتا قصايا قرار نقطة يار ومسا رنجار أكاك نوس هيتا مشاتوش وهكذا نسخ قيتي قدغاء يكتشيزوا اتمري شلوار كوشين كلام كهبرلا أغوز أودي حرامية وهي قوان أود يتحقون جهنم دين صايجد لهن ويدي الله تعالى تيسان ديس كلي قيدش لهن ويدي إزار هن لا أغوز أود نويدي وهكذا دار سبارتيونيار دار جنسر اتمر ألوكون قدغتن ويدي عالم ري لوز ويدي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ألوك نوي روباشكا قميصيا جبايا بردايا أبور ويري أغوز عيبار كيوز ويدي تمرين هكذا كانز ويدي إدلا وليك جبايرك ألوز ويتر عيبار كيودي متر القوان متر وقاعتيز يعني هيك وان يرغي كيتا هاكتي عادات كتو نزكوي قصاي بعضي الكره تشبين خالدين عادات توي بكره ويدي يوروبا دي عادات تافانا جدش تخير جاز مقا اغوز هيش تخي عورتها القضاي وال يرغيز الوقنك عندها التمري باباري شنلاناي هيك وان يرغي كيتا هاك قصايا تشيلا اغوز في ديوال تشيلي قلوق ديوال هاك وان يعني كوشيك ألم رلقان هادلا اغوز نكيلا قصايا ويوتيوب ده الحمد لله يعني دي شيء لرن بكركا قيل درخانوي جهنش تار سوازو الحمد لله بتقاد لهاي حديث الله پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي بسنش كيار الله دايتير وليكا قعيش إلواي وهاقنا حديث تتنوى الله صحابة دي وچيزا كنا پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم بسنش كيار الله كابوناي يعني حديث ثبوتي كي قعيشين قبار الله كاب جزوا وحديث الهنوا شيطان خيز ساقوشين قبل أمير يا قعد نلوق يا قعد نختو ولوزو حديث دا اللوق دايلا إرشيك وشيل اللوق زوا خطا دايلا چپلق أشو دي أول اختو زوا هم سنة يا وشيطان ديز أكسية ولوزو عايشة دي الله رزقه هدود لاني هدو ببادلاي پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم مشيش إيرال مشي والي دايلا قلينش أرار إوه دايلا قوشين قبار اللوق دايلا هرسا مشي كل آخرال إرتشي بتكاي başlamışız parakan daytir ve müminni hakana kanzwa وشيزلايت پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم الله تعالى دي وش parakan زوتا هم هدز هم parakan زويده والهوز صحابي ري پیغمبر دي صلى الله عليه واله وسلم gümüştü tupal kuta daytir tupuk ve tupu قشنال يعني كفال نقش اونا محمد رسول الله كانوي يعني محمد الله دين رسول يلا هاي جاليا عالم الرزقي يعني الله طار وياك بسم الله لا إله إلا الله
عبد الله حسبي الله العزة لله اهتغفار كي جدا وبيغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم أن تبال هميشه كتون ويتوش أدز لهايلا بيرسي دين چخيدي كسرى وروم دين چخيدي قيصر وهكذا حبش اثيوبي دين چخيدي نجاشي أبرز چار كيلا بيچات الله چيسكيتا چار كالزوش قبولزوش لهايلا بيغمبر دي عليه الصلاة والسلام تبال دوزارز غنا وام اني حبشستان دا غنويا قمشتي كاتير وهذا وينيل محمد رسول الله يعني شار كنا هذا بيشاتي هم بطل نقش أقود نويتير هم لسنا تشير دايوال إنشار ني بتاتنوا وجي جلال ما يعني قول تشوكزوا وياكي بيشاتي عزوا وإدلا قلوخ بتقان سوى الله حديثية أم زيف حديثية لوزو كي بيغمبر دي عليه الصلاة والسلام كشير قيز يعني جي جلال تواليت تسفيد إلى تبقى خقودنا سجن في دايتير إي حديث منكر حديثية يعني صحيح حديث توش البته قرآن دي آياتار ويك الله توار الله أما أول توليه تسفين قصانتوش هكيلا إتمريز قمشني تبقى كتاز كان خيتا الله توار الله شيردي خيتا قصايا كوشين رقص في ديلا أرخين في ديوال ورواية راتنوا پیغمبر دين تبقى عليه الصلاة والسلام پیغمبر لقلوخ أبو بكر صديق كتناي أخبا عمر أخبا عثمان وعثمان واني الله رزقه يا برلا ويرد لاي يا دوي كالو دستيز قيود زوتين أوتنا هاد قورتوش هذا محمد رسول الله كانوا نقش الله يدير وإن تقول هين غلي كتود الله هيدا هين غلي كتور الجزء إرشي غلي كتور تاني يعني إرشي غلي تبارك كتور تاني شبلا غلي كتور تاني پیغمبر الله عليه الصلاة والسلام إيك أنا تنوا هك أنا تنوا وكوشين رقص فيلا إن شبلا غلي غلاسيتا مشاهد جزء هكيلا إرشي غلي كتور تا الله بن قصايا مثال يز علي بن أبي طالب الوزوكي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم إرشي غلي تبارك كتور يتري وهكذا الوزوكي عبد الله بن جعفر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إرشي غلي تبارك كتور يتير وروايته حسن وحسين شبلغ اللي كتديتير الله رزقه يبر الله وهكذا حديثه پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم قزيل دين تبال كتنا وأصحابرين كتناي أخبا الله دي بتاي قزيل اتمريز حرام لهاي لاقلوخ پیغمبر دي قدر ولا أصحابريني قدر ورده قزيل دي تبال باباريز دي شهليريز حلاليا اتمريز قتيقة دغايا وحراميا وأما جميش إتمرز نبابارز نحلاليا وشوك تين بكير دي شهليرز حلاليا إتمرز حراميا والله هو پیغمبر دين صلى الله عليه وآله وسلم قلنجني مشتين غلق قزوي چكدين كفول قريخرال جميش دكاتير جانلمز جنتين شاد خبر قنوي تصدق هساتير الزبير بن عوام لي صحابة الهزوة الله دلار ذكري پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم أحد غزوة تا رقون غير قلي يعني بكاريا يرعد كاخذ ويهايلا برانيا الهما حبر الله زلان يز يك خخونل قنسيل اقخت جز هيلا طل حل دي صحابه دي الله دلار ذكري همان ها صدق اسديا جان لمز شات خبر غنوي كانيك اسوقنا قازنا پیغمبر صلى الله عليه واله وسلم هذا وينل قوچتيغنا قنسي من لقاخنا خكاش كنا اصحاب رز اكوري لهنا وشلات بعضي أصحاب فكرنا كبيغمبر يعنو يكيز صلى الله عليه وسلم أدا ويش أكون قلورز كان كنكي إنسان رئيس صحابيرين دخ هوس خكاجون بطل كي بيغمبر عليه الصلاة والسلام دل چانا لما وشلات شيطان دي چكور نويتر هنا بيغمبر قانو لهوز إن طل حدي يؤغزنا بيغمبر صلى الله عليه وسلم أن قنسيوين الخكاجز كميكا والإقلا هنا أو جب طلحة يعني جنة واجب خنا طل حديث لنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أدوان قنسي من القاحش دو شير يا عقات برانجلت الله زلاني له تكون ممكن وحق أن أدل خير الله أم يعنوي هذا چينا يبي وقصوي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قنسي يعنوي ترير غلا وحق أن حديث ثبوت دليل وكي الله دل توكل أونا سبب أرقون يعني إسلام ده هم قلور زو وچچير زو سبب أرقده شيء سبب قنت ونازع الله دل توكل إذ والله هنجدش وسبب قنا أخبأ الله دل توكلية أنس بن مالك الهزوى الله دل ذكري مجد لها يسيز حجر دل پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم پیغمبر عليه الصلاة والسلام مكة قخشوز صد أنظر صحابي قوزتي وقتنا هدق إليل شلم الله يتير يرى أركا خوين بطل الأزوى شيئا رقون دكيتن ومسا بكين دكيتني يعني بربيري قالور ذكي پیغمبر عليه الصلاة والسلام داودا سبب أرق أزوى يتير قد قاني صد لها حديث الوقع عنوا
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çalma alı odaytir. Çalma yani qilel alı ozoy iriş soy pekiya ada qire khar eçi patak ve çapla patak ne ühideytir ve hakane çalma qilel iriş ile aqlıqti amuq zoy khal quni ardiz qulxa awadardaytir. والهوز عبد الله بن عباس رضي الله عنه Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem آخرمجي خطبة قديلني قليل چلو چلما عليتير علم الهوزوا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم إنك تسكلونا وينلا چلما علو دايتير وحق أني تسكلو داي وختار جداي چلما على چيز ويا كي تسكلا چيز چلما علو داي وختار جداي سسفر عائشة دي رضي الله عنها پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا لا فيد لا قلوخ وينقات سقط بكر وأغقط كوزوي سقط بك أقودنا ويقي كهنة ويمخر لي بكتير. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hahibur alaz dünya la fenalana. Yani hadiste kalırız ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kesib yaz dünya la fenwa. Kesib yaz yaşamış kanvayda o kesib yaz dünya la fenwa sallallahu aleyhi ve sellem. لهوز وصحابي دي ويش مدينة دي كشدا في زواي قلو خاصة جوان إزار خكاجية لهنالدا إزار لهالي أغاق عد كيو زواي بيك لها جالة القينا تماشيتا پیغمبرية صلى الله عليه وآله وسلم وشيك لاندل يا رسول الله إم يارغي بلاشكتين بيكيه بردة ملحاء پیغمبر ديك لاندل دي چيز عليه الصلاة والسلام أما لك في أسوة والزلا چشنقة چوز كانزوشني زون بريمير قز كانزوشني زون تماش نولدا كليجيت أدان إزار يعني أغاقات پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام كأيو نوي بيك مثلا أغوص سجيب حقو نوي يعني كهب ديني ومتين أردوي لنا حذيفة ابن اليمان ولدي صحابة دي الله هدلار ذكري الهزوة پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم وچين قوچقنا متني وقوچين كلام كهب دي يقول هان الغلتين لهان ولدي وی ازار دین چیکا اینگیه هدلا آغوز کانزوتا مات سچبا غوزیه هدلا آغوز یعنی هبلا کوچینک علم دلا آغوز و چیکا اویتوشها الله آغوز و اختیار وشها لانالدی چیز صلی الله علیه و سلم وش لا حدیث راتان ویده هدلا آغوز کن جهنم دین سویس فد لهانو الله دیوچی سلامت ری و سری واحد تانی الله تعالی قیامت قوز اکتی انسان دیز کلی قیدش لهانوها یعنی شلوار ازار قمیص وش كاتني أدلا أغوز إيز اختيار ويتوش التمريز قتي قد غاية وحرامية إسلام لا أوليك عرب رجعده تويتير يعني بلوه دولة لو إنسان ري يرغي بلاش حكتين چلي قلق إز يعني چلي رافي ديوال ألوق ديتير أما تكبر لي علامات ولشانتير پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لوزو كي تكبر ولوز بكير يعني وشين كلام الله أغوز چلي را أمزو إنسان أدز جهنم دين صايل أنا حديث روا عالم الهزوة تكبر لوال أوز أورتا جزافية أو وشيز أورتا مادني حرام يا جهنم دين صايل سوزو الله دوشي سلامة رأي ويش لهاي حديث لهزوة أبو هريرة دي رضي الله عنه ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه رسول الله صلى الله عليه وسلم إير كاس وشيس أكورتش نلودا أم راغيا جنا راخيز نورا ويتير صلى الله عليه وسلم في دايلا أقوى يعني قيقى دايلا أقوى فت في دايتير چون هذا كلتو جزا قعر دايتير غلط داي وبيغمبر دين عليه الصلاة والسلام چاز هيچ فكر قدا چير يعني قلوكا نفس دل كلتو جزا قعر زوي صحابة ريز فكر قدا چير عالم الهوزو كي إما پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام يشين خاصيات تير حقا يعني لهاي جاوتوش چون يعني زوري فت فيه يعني سنة وقت اكونوم كون بطل ويك هارسك والله فت كون بطل فت فيه قصايا وهكذا روايات راتانو پیغمبر صلى الله عليه وسلم في ديلا دي شهلي ارخيز يعني غوچي قدم رل وا إيري قدم رل قوچني چلاغوز قهز وا يعني خكاجيز فت في ديتير عليه الصلاة والسلام لوزو صحابة دي پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم الله تعالى لوك هز أتوقنا أكون نوچيز
اما سوق نوي قايده پیغمبر عليه الصلاه والسلام يعني قلوخ بال چليل تسكنا كوچي يتورار رفوني قلوق ارنا غليري متر قنا وهكذا پیغمبر عليه الصلاه والسلام كوچير قوتنا سوق دايتير متر چليجان سوق دايتير قلوخ بال چليل تسكنا كوچار دمدوزا قزارنا يعني متر قنا سوق دايتير وهكذا جماد قوز قدغاتنوا سوق مير لهنوا يعني قلوخ بال چليل تسكنا كوشار دوزارنا يعني متر قنا أتسوقون وش لهيتا أما أخوار فين توري لهوز جمادي خطبة دوا كان عالم لهوز بديا علم مجلس رال أك أتسوق مير أخوار الفيزو يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام يعني أسانت رهات أتسوق دايتير والله تلدي لوك هز أتسوق داي تكبر ولوي بچه هز ولهو دايوچي زا الله تلدي لوك هز أتسوق زويديا والله تلدي لوك هز نيزويديا وهكذا صحابة دلزو پیغمبر عليه الصلاة والسلام مسكيدا دلوك انيكنا اقلت موي قوش الوهنا امام مسلم حديث دا قدغتن ويدي حق تسقون عالم الهزو كي يعني انيكا بكير الله شسكيتا عورتها وين لقت سكيتا اكوز سكيتا هاجوز اكا اتسق مير لهانو پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم اكا اقلت مير تخيتا اختيار ويدي والله اعلم وش نقول لها حديث الهزو جابر بن سمر الصحابة دي الله هدلا رزقره پیغمبر عليه الصلاة والسلام ارچي پتاخ قسو گندل استخدل اقلت ناكونا يچيز عليه الصلاة والسلام وهكذا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي سقو الصحابة رزق لهنا ألا أحدثكم أو أخبركم بأكبر الكبائر زكوز ويريد لن كبائر ويريد لن چخي گناهر كا خبر گداني صحابر لهنا بلا يا رسول الله إخ يا رسول الله پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يقولنا الإشراك بالله وعقوق الوالدين الله تلديز برانبار برغون شريك غون شرك گناه و ديدب بديز متوقتكم عبرز قسان والتوون هانجوز پیغمبر صلى الله عليه وسلم أقلت نرخز ويتير أخبا أتسوقنا يعني خكاش كان يقولنا وشهادة الزور أو قول الزور يعني وتبقف تبارل شهيد والون أو أنقف أدا تكرارنا صحابة دلزوا ليته سكت أم كيس خنايتا يعني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام تبقف تبارل شهيد والون يعني هم ويدلان چخي گناهيا يعني هذا يرغلخوك چوزا خبردار لخ گزوا يعني أقوى إنقف تكرار نكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين يزختنا صحابة رزوكي ليته سكت أم كيس خنايتا بس خنايتا وهكذا حديث راتنوا لوزو پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم أما أنا فلا آكل متكئا أما زا أقلت نفونيز ويتوش يعني دلو استول دي زيانا ديوان دي زيانا قولك دي أقلتنا إيكا أكا عالم الرهزو وال إيكا أقلتنا فوتي قدغتن ويدي يعني هذا معنى أقلتنا أرخين برا نزبيتوش پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم حركت قليخيز متير جليان سوقنا تقول وقت خنا و يعني نيزوكي أرخين أتسوزوش وأما پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم عمر قلت خون يشيشتك خبر قناس كوي لهزوا محمد بن سيرين ولدي تابعين دي رحمه الله أبو هرير دي غفارقا أرزوا أبو هرير دي رضي الله عنه لهدي وقت ويتر زوم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي قوليني من باردي أردا يعني مسكي دي يقول جليل الله بارخنا چور خنا سادتنا وشين رفونا الخرال قوچه تيگنا تماشنا لهدا يلدا فكر داي وچيك جينگلا هيز مجنون هيز دليت هيز اما زون دليت تو چروزوا زون گشلي يرخار خن ويتير امام ترمذي این حديث غنا لهوز كانزو كي يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديز هدز گودي فو اوچير هدز كمك جز وچير وچيز لهايتا ام هلينه تدشر خيردا هدز ممكن ولا ويتا صلى الله عليه وسلم يعني حق اون كسبتر پیغمبر عليه الصلاة والسلام وأصحابيار أخبا غزوة تاريخي إلى قلوخ دولة تاريخي دبرز نايت أنا برو الله ديرق خارج ورد ويري لهزو مالك بن دينار لدي صحابة دي الله دلا رزقري ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف پیغمبر صلى الله عليه وسلم فوديكاي سچ اوزن تخ خيتوش يعني تخ دل دي فو هاتورتوش
وياكي يك تخدل دندي يك هاتور تشوزوا تكسا مهمنار إسانار حالتين حبرغلت إرلا تخجديتير همني همشواء نعمان ابن بشير لصحابة الغزوة رضي الله عنه ألستم في طعام وشراب ما شئتم كنه كز كان ديوال يعني هيقون كان تحقون نيز قزوني لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يألأ بطنه زاز كي پیغمبر كناي صلى الله عليه وسلم رفون تخارجز وچير حتى ويريد لان بيس سورتوني خرمدل رفون اتورجز وچير يعني همن حدس وچير تخدل دي لهوزو پیغمبر دين يولداشتير صلى الله عليه وسلم عائشة دي مؤمن رين دي دي وارز جداي قولت آية وچيز يعني تآية هنا چرادي شعواش نزوي دي خرماني ياد تير لهنا سريواتا سشمود ورسار جداي وختار جداي پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم سيولداش دين قولت آية وچيز ادوا خبار قولو كنه وش نزل هايلا قيچ لو شعر دي يعني خرمان ياد لهاي چاليا لهوزو أبو طلحة دي رضي الله عنه چنا شكايتونا پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام گيشين زولهنا وچنا خكاجنا جيروفونار قلورناي رفونال گيشيل قوانكت انويتير پیغمبر دين خكاجنا وچين رفون قلورنا عليه الصلاة والسلام قوانكت انوي گيشيلا امام ترمذي بخاري ومسلم ومسب رواية نوي قصة پیغمبر صلى الله عليه وسلم كچه زقت نوي يعني آنچوز كچه زقت وقت تچير چمي وقتير نسين ارا ابو بكر تنانكا ووش زقت نولهايلا اقلنا پیغمبر دي سلام گوز صلى الله عليه وسلم هدان چين اكوز هاچوز انكا عمر نتنا رضي الله عنه ووش زقت نولهايلا انچوز قولا عمر لهنا گيشين خنا لنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لهنا زازني گيشين خنوي لنا شفين لنا سا چخي بغلار وي خبير حيوانار پرا وي صحابه ويتير ابو الهيثم مالك لودي الله دلار ذكري ركتنا ويرغيلا يولداش رخنا فلان كاس هنا والله هيلا ياد غزفان والهنا سارد لاختنا خوشيلا زدي دب وهم بتل قربان خو يا رسول الله الله نگردن ارقنا خوشيخنا سريوات راتن وقين قنا الله نولد والله دنيا دل زلا قسم مهما او كسوش زلا بها مهما او كسوش صحابه دي خوشيلا غنس شيء هذا الأسوقار أصحابني پیغمبر عليه الصلاة والسلام قرو خرميارني ياد غنتيجنا پیغمبر لهنا عليه الصلاة والسلام وجفنا قتل سويجي خرمر كار تماش صدر أوتا صحابة لهنا يا رسول الله زا حبر نغزوا إبر نغزوا يعني هبر كانزو تا حبر ندي والكنيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي أبو بكر وعمر بدنه خرميار تنا ياد قايل پیغمبر ديك لهنا عليه الصلاة والسلام إي نعمتك كوا خبر قدي دي قيامة تقوز قي سرينيك قتل خرميار قي ياد أخبا مالك چكول قطن خبت كوز زوريز كانز وي پیغمبر ديك لهنا عليه الصلاة والسلام كلي نيك غلي خبت كوز تخويها تكون غنا هبر أخبا يكنت إني صلى الله عليه وسلم إن حديث تقلرز وكي ويريد لن خيلو إنسانات تر پیغمبر صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر أبرين أختين ديور أركانو كي جيشيلك ولا قطنوا ولا ندي ذات وشيز وهاك أنا حديث تثبت وكي الله تلدي شزغن ويحرس النعمة قيامة تقوز خبار خز ويدها حساب إيز ويدها وش لهناي الله دلقين خوي كزغن ونعمة تاريا قيامة تقوز كوا خبار خديد لهنا يعني شنو نيز ويحرس شيء نعمة الله تلدغن وي قيامة تقوز حساب إيز ويدها حسابي يزود لهايلا عذاب جوز ولا هاي جالتوش وش لهاي قيامة تقوز حساب أجر ويده صدوا خبر قنا أدوا جواب جوز واش شكر ونوش الله تلديز عبادة ونوش دنيا دي هرس شيء جنوتني والله تلديز عذاب جون صدوا مسرما مؤمن ديز الله تلدكي واز جنا وإيك أونيني جنا إنسان دين خوي قزوه أخبا الله تلدي جناهر غلق تشوزوا يعني الله تلدي واز جن ويدي واز قلهزوا الله تعالى طلب زكي شاز قيامة يقوز ها قعد لهاي أسانت راحت حساب خويا الله وهكذا حديث ده مسافر ارتشتني يرغل رقيرة اختان وشتني بركة عند جوان سستخا كولا خوشي خنا
يعني عادت قنتونا گردن القرطة مشتوش أنك أختون كمزني وشناي پیغمبر دي گردن قناي صلى الله عليه وسلم صحابي دي خوشي خيولا يعني وش لهات أصحابي ري عادت تشير يعني پیغمبر دي وأصحابي ري عليه الصلاة والسلام هر سفر صد الحال تيلا غيلي هنا يعني سباز برا إيدا يخيز قن جلهم وياكي گردن القضية تشير أما عادت تشير أما يعني عربي يعني خوشي خنا جوان استخاب باركان خنا وياكي جيج كورلا گردن قرطة مشهد والله أوش والله أعلم يعني خريقنا هار سفر جوان قنشيست خا أكورلا سنة دتنود وشيا يعني غيلي هجدا تيني قرين واز سلام قويا إميا سنة دتنود هار سفر كورلا گردن القوا صحابري عدتير سفر دا يرغل رقاق تيلا هانج اوز گردن قديتير قجاق دا قديتير صدق هاي ستير جان لما جنتين شاد خبر قنوي عمر بن الخطاب رضي الله عنه دنيا لا في ديلا شورا دي الرقود إنسان دي كاي ستير مكة دا سفت دي قبل نوي بركا بود لهاي سريواتا إريد لهاي كاستير سعد ابن أبو وقاص دي صحابي دي الله دلار ذكري الهزوة زون الله دين رقا صد لهاي شلنا أقاينو إنسان جهاد دا صد لهاي دشمن دين إيوي إقشنو إنسان يا وزون صحابي رقلاز غزوة را سفر جديتير ندي شيء وشيز تران بشير نديتير سويز خير قتل دي ايجي لزا كاب düzgün iz başlıhoz رخز وبرقت نوا این حدیث قلرزو که اصحابي صبرونا çetin vilerel ne deyzat avşiz Allah deneki gazav taravunwa Allah rızıkı abrlay qanni pudusuz peygamber derkalas kanway aleyhissalatu vesselam alim sahabi peygamber de aleyhissalatu vesselam cennette walahana şat haber ganway Sa'd ibn Waqqas kitin sahabi de düzgün kabzosluhuz insan arakatnoy han devirdi biz çi devirdi uçkoy لهوز وعتبة ابن غزوان الله صحابي دي الله دلار ذكري سسفر شاب إريد كاسترلان پیغمبر نقلي عليه الصلاة والسلام رقاء ويتر الله دي رقاء چبيز ندي سشن نگوچيز گشلا بشير نزولان تران سويرز خير قطنا وهاگاني صدق هستير پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي جان لما جنت كاشات خبر گنوي عمر بن الخطاب رضي الله عنه دنيا دلا في ديلا يعني خليفة أخيت خكاهم بطل شورى سويت كا رجود كاست كاساتير مجد لهاي كاس دين قبل نوي عبد الرحمن ابن عوف لدي صحابي دي رضي الله عنه هذا يليك سني دوز بطنوس دوز فوني يك غيلا هم كورلا شيخنا ديرين دا شيخنا وشي شيخ يا أبا محمد لايلا إقلانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وأدان خزان مخان فودي كاي تخي تشسج اوزنانا وهاك انستخيار انترنت كوز اكوزوا بازبري پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي بكير قبار يرق ار وشين قبار قلرزوما اداز ثبوت ويتشتخيار تباراريا سند غري ثبوت دليل غري هيك حديث ري سند وتا يا بروا سند غيج ديتوش غاية هانج وشون قيدا تمشتا وتبرك إيدا يعني بركة قشودا وجلاته پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم قرار بدين هاد قلق نوي بكير يعني بدين دلق نوي بكير أبرو ويري هادلا يعني ياد ليجنا نيشاز وي أزارل دز جوجدا بركة بطلق على تزوي ديا و إما إجماع صحابر إيدا يتير و إنك والله پیغمبر ديس خاصية صلى الله عليه وسلم أما يبرز يعني دليل وش لاهيتا أصحابي راح تقول خير أورتش يعني مثلا قلتوا إلى قرار بايز ما يمكن بركة بطل ويا كتابين ري وقرار تمام وشرورة قرار قدنزات تمام كوليز تخون بركة بطل إيه تقول خير أورتش إبري يعني أشوف أشكار يعني قلورز وكي أصحابي رين فهم وشيا بركة قشون أنجاخ پیغمبر الله صلى الله عليه وسلم وش لاهيتا أدان دين ويج بركة لو إنسان تير الله دي بتاعي صلى الله عليه وسلم إن شاء الله قيد ترسلنا دوام كديشنا والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الحمد لله إمام ترمذي الشمائل المحمدي لدي كتاب كيلون دو مارزوا يعني محمد پیغمبر ديكاي صلى الله عليه وسلم أقان وشون وشني قد لهاي حديث ري وأنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم
ندای لا پوت او ندای و تر لا قلوخ تپاریز میز گودای. یعنی پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم دی تپاری نجزویت اینار تپاری ندای پوت او یعنی قود وات او و یکی یکش ایت قیلی قرتن مشتوش اما پوت او خسایا و تپوز میز گودای تیر تر لا قلوخ و میز سلهانه امرگان ویدی پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام اخبار چخیز کاهیتا چخیزوها. وهكذا أنس بن مالك الهزوة رضي الله عنه وچیزا كنا پیغمبر دی صلى الله عليه وسلم خرمانيز متر چليزي هنا دبنر السوقنا يعني إيه قايدة السوقو قالورز وكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي أرخي السوقنا نزوة چير يعني تميل نزوة حركت قلاز وويچل هدايتر پیغمبر دی عليه الصلاة والسلام زا أقالتنا نزوة توش ويشني قاني بدلا هاي حديث لهزو مؤمن ريني ديتير عايشة دي الله دلار ذكري پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين خزانار قيقوز غلاز مخان فودي كاي تخجد چير حتى دنيا دلا في دل دي صلى الله عليه وسلم ينسقز تخدل دي هاتور تقعد لاقوز هات سوچير لهزو أبو أمامة الباهل دو صحابي دي الله دلار ذكري پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي هذا خزان دي تير لاقلوخ أموق داي فوجي داشير يعني أرتوخ فو أواشير قليا لهوزو عبد الله بن عباس ولدي صحابة دي الله دلا رزق راي پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم وأدان خزان سشمود يقار جديتير نعنك ندي فو أواشيز جيشيل كسو دايتير وأبرز بيرلان برا أوي حتسوي فوني مخان فتير يعني يقوز ندي حتى نعنك حتسوي تير جيشيل كسو زويتير لهوزو أبو حازم ولدي صحابي دي الله دلار ذكري أدغوا خبر قول پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديز لطو غير شي تشني لطو فو شي تشني لهيلا وعلوزو بس كز غير مشتي سيفا وچير لهيلا لوزو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديوير دا شبيز غير مشتي سيف شي تش لهنا كنا وسوي لهيلا رغوان وي غريز لوزو يعني أغلين رغيلا قلختي أفغانا هنكا وش خكتنا يعني هناغوز فانا أموق أيد ويري يا دليجنا تيني تشاز ويتير كنا انترنت تاكليجية مخان فود كا هيقون خيرا روتا وهكاني قيل رغدايلا وياكي مخ رغدايلا وينيلي تشكالار بلار لهزواندز هابور كا وش هيقون خيرا روتا كون تماشية وهكاني كون تماشية مخان غير قصايني قيلين غير قصايني والهزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي قاقان ستول دل فوت يرتش ساچ وزني وهكاني فو ندد لاوليك نزوي اشتاح قراغارداي اشتاح كاج زوي شعر تيرتش لهنا وهكاني اداز قلج يكي لو شارخي توش لنا اورتش قتاده دو خبر قرچ اوز پیغمبر دي عليه الصلاه والسلام بس ابري كل نزوي تير لهايلا هي سفره دل نزوي تير لنا يعني خموني كيتاني بيكني كيتاني سفرة دلچلل نيز ويترا تسقنا صلى الله عليه وسلم إذا سأليم دو وانا تايدا أضواء البيان هذا تفسير كتاب دين صاحب تير عالم محمد أمين شنقيطي رحمه الله حدث توين غيد لاوليك اشتاح قرار ده بعض الشعر وليك تيجيلا يعني صلاة كتين هيك شعر إقلهنا تأكلون لتأكلوا كنا نيم بطل نيز ويدين لنا يعني إبر نزوكي توين بتا اللهنا يعني عالم دي إنكاري زوها يعني برات توين سبب تخوري لزوها يعني چي ديور ده صلاة وهنوي قلقلي اكشعر اختبار وليكي تيزوكي اشتاح قرار زويد لهوز إما زيان يا برا نيجزوها أما پیغمبر دي ديور ده عليه الصلاة والسلام هذا أكشي ارتنو اتش يعني ساشا و بيس عدة تاريا إريد جير خوري كاري ده سمهمان دي سفيلا هذا الويل سيجنا أتأدا مجيجور خركاري ده ساتوين إيزو شيء جوا ممكن ويلز إمكان ديس كليجاي يعني إذا أدز كليجاي اجتهاد تار حق إنسان رشبش بيل جوجو قديز بارانيز يعني إسراف إيزو اكتشار كاير غل خنا كانز بدي شون بيروف تاروي تريتيار إيز شيرينية تار شيرين شعر بسوق قلي قون هنوا قون زيان شعر سفرة أصوريز يعني ساشق أشياء بود شيء تيجنا سفرة أبيزات النستول ويري تو بتيجي ديشكا ماشي أتصورنا كازواني يعني إيش شعر كشون جزم قون يرغل خنا كاز وست خيار وهكذا رواية راتان وبيغمبر دي عليه الصلاة والسلام أتسوق دايلا قمش تليز يهانا دبان رال أتسوق نوا وهكذا سار روايته
Çaplak oçel kadam dal atsukna irçi met khuratuna atsukna nezva. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam atsukna agaltna arxayi nezva çir. Aleyhissalatu vesselam. وعائشة دي الله لا ذكري تيغي لا الشهد خبر قرلا لهذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا لا فنا سقز قسفر تخدل حتى تشيرلز صلى الله عليه وسلم وپیغمبر صلى الله عليه وسلم دي فو هاتورلا هم فو دي خلص ندي سشئنا حتى تشير خرمدي اكسس هاتورلا يقول هذا نعم الادام الخل اكسس وش قسا قفون تشني فو ادي وهكذا خير كتيركو إيشيا ويلان قصادي هلبت خرمدية أكسس أم برخيرو وشيء أم إشلامش يستخير وأم بازارة قشومر يستخير غليق جواياق هزورية وياكي هزور زواي يستخير وخاروا قشومي وهكذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي وشري يكتعنوا ويشني قانتي قد لها حديث لهزو صحابة دي الله دلار ذكري وشي پیغمبر دي خلاص عليه الصلاة والسلام حبار الله دي قشران يكتعنا يولده أروس جلال الدرافايا تشيركوس خير الله سبحانه وتعالى تشاز ويري قشار قولين چرون زوافي زوي چلافي زوي حلال ارنو تكسا قرمخري غرش قزوي وحشي قشار لا غيري وهكني يانقي قدغتن وي قشار كايا هبرني نيز حراميا كوكوبني سورد لهداي ورش الله استوجا يعني غشي نكتي يكيق القلي وحشي قشيا هماني نيز قدغايا چخي حيوان ارني الله سبحانه وتعالى دي ويري حلال ارنو تكسا وحشي كيريري غيرش قزوي حيوان ار كوچيز حبر كايني گيينا الله سبحانه وتعالى دي حلال ارنو گيينا كيريرا وچير ويري حيوان ار حلال يا تكسا قولي لمرلا غيري قولي لام حراميه اما چرون زبرا نيجز وها حلاليه وهكذا هلبت القرآن ده الشيخ أشكار آياترا بيان جنا حرام ارنوا وكان ياك هلبت هذا نيكني إلا خلق قدو حديث پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهزوا كل الزيت والدهن به فإنه من شجرة مباركة زيتون دي غيرين وأم ألتديا حقيقة أم بركة لترتكايا عليك كوي مصلا زيتون دي غيري بارخير وشيء أما زيتون ويش ترتني و إنا زيت غيرين لهاي يعني فوديخ قلاز وياكي مسا شعر قلاز لهاي جاليا وهكذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه الهزو حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم لهنوا كل الزيت والدهن به فإنه من شجرة مباركة زيتون دي غيرين وأم التدي حقيقة أم بركة لترسكايا والهزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم دباء بركان دي أفنيختي قبخية وياكي قبخويش يعني بران وأنس بن مالك الهزو كيب قجغاندك خليحتك خكوداز هم پیغمبر دي وليك سيكدتر ويشي عليه الصلاة والسلام يعني ويشي چيز وكي پیغمبر ديز هم بركانز ويدي والهزو أنس بن مالك ويسقوز پیغمبر دي خلاص عليه الصلاة والسلام سصحابي دي تونيز اوير نواز ويشفن ولنا چبيز سريد غنلهنا مخانفوني سريد يكون ياد غلاي هذا دباء نغلاي يعني افنيختين قبخني وهكني قرؤن ويك نغلاي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام خكوديز ها افنيختين قبخني زويلنا ها خريختكاي وانا سولزوا ها يقلا هنيخ ويشيز ها افنيختين دباء بركان خنولدا عالم الهزوا يعني پیغمبر ديز بركان ولا ها نچازني بركان خو سمشات والنوش وپیغمبر ديت انو شعر هم الله تعالى هذا وشي رسول ديز وشي الشي ديز صلى الله عليه وسلم كان وي قصات اناريا وپیغمبر دين عليه الصلاه والسلام انجا خير وي ومشي شعر نزوي دي حبر بركان خو لهي جالتوش سنيه ويك پیغمبر ديت ان تورشه مثاليا سرق ادت ان وشلهوز ام حرام لهي جالتوش وياكي چناني تورتا يرغل هيتا قصايا اختشاء ويتوش يعني پیغمبر ديز عليه الصلاه والسلام چيز بركان خنوشه لهاي جالتوش سنة وياكي وشيل دك أزوجه ولهاي جالتوش هم ترجم سنة وياكي توي مكروه وياكي حرامية أما پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام يعني كان ده شيء نزوي كان ده شيء ني تزوي وهكذا الصحابة الهزوا ويش پیغمبر بتوفيل عليه الصلاة والسلام هي أفنيختي قبخ شكول دل چليز ويلنا كتكسوي هم وش لهايلا پیغمبر لهان ولد عليه الصلاة والسلام هي دل دي جي خريك جي توينش نا ارتخارزوا يعني همين كتوزوا
ولهز وعائشة دي الله دلار ذكري حديث بخاري ومسلم رواية نوا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم شيرين شا وفيرت بركان دايتير شيرين شاني وفيرت لهاي چالتوش يعني اینچی دورد چه چیزوی قندية بسوك يا هم وهنا خنوي شيرين خنوي شعر يعني ترى الله ما ويار شيرين فيرتيا وحكتهم مشي ناتورال نه مشي شيء پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام بركان زوي إذا تا بسوكار قندر قفتار أبو كيرغل خنا كان زوي ديشون أبري زين ويدا خير ويتوش إلا أقول قزوي حديث تا صحابة رلوزوكيتش بي پیغمبر ديخ كلاس صلى الله عليه وسلم تايغا نوي يعني جارت نوي يكت يلدي مسكيدا وقراغنا تبي كاب قوني ودستمزني تي قونا تشير إيه حديث تا ثبوت وكي يعني مسكيدا تي قوني سمشات والنوش لهاي جالتوش يعني مسكي كخن ديزل قرنا كافي ديزل قرزو يعني هذا كعرب تي هذا كسمشات والنوش والله أعلم والهوز مغير بن شعبة دي صحابة دي الله لا ذكريوش مهما كان يلدي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ها جوز حيوان دي جارت نوي تايغا نوي قالغان الدا يعني قولان يك وچبي اتانا نيز وي بلالتنا وقتن کا خبرغان الدو چیز چبيز و پیغمبر صلى الله عليه وسلم زكونه كي بلالا سبيلار يكه خنوي يعني سيوزه وته والتين ها جوز اغلان الدا سيوا كتيغنا أتوت يعني سبيلار كوري أيلان oldu çipiz. Yani hadiste yani saygın ve yaktüğün peygamber diye kılaz hem kalorzuva aleyhissalatu vesselam. Ve hani spilar kuri izveyde ve çuriyar akha izveyde haka emirgan ve Allah dini ve Resul di aleyhissalatu vesselam. Yani sivak signal hayla yani spilar kini ka sivak tuna mukratal atuzwama. Ve hani peygamber di sallallahu aleyhi ve sellem hayvan di vilik için yak parakandaytir. Kul ويهود رزهم تشيرخنا توين هزور نغيدا إلى ها كل ويش كده زهر كتنا غنوي پیغمبر دين وأصحابه رز صايغن وجارت نوي يكغي وقتنا وپیغمبر دين أصحابه ري عليه الصلاة والسلام بليك سيغنا نيدا إلى الله دي بتاي پیغمبر ديز خبرتنا وپیغمبر دي سوي وجه توين وي قچنوي خبا قدرنا هادي شيء اللي ها يك غنوي رخور نوي دي شيء اللي قنا غيلا توار زينب تر نيجو چیز من الله لنا اگر اون پیغمبر تیرتا وجد کا زیان جدا چیرلنا یعنی الله دی اون خدي ازهار دی کایواز زیان جدا چیرلنا اگر اون پیغمبر توشتا چون وکا ارخین جدا یعنی اون دنیا دلا فنقنا و پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم هذا كتدنا چیر هذا دین قبول ورده ابو عبيد ولدي صحابه الهز والله دلا ذكري چ پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام توین اونا اورن لنا و چ چیز وای اداز ویلیگلای کوچ حیوان دی کول پرکان زوی دی هم خودنا ویلیگ سیگنا پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام توینا لانولده ماد کولوش و قد لهای کوچ خودنا سیگنا همن توینا اخ پودلا سفر لانه پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام کول سیگلنا یعنی کولوش حیوان دی کو ویلیگ کوچ این صحابه دیگلان یا رسول الله حیوان دی کوچ ما جز وی دی ویلیگ کولی ما پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام ها جوز قین قونیگل هنه اگر ونا زلهاي جلز كليجنا يعني سقفنا لهون تونا هنقشغان دي غيل كتونا خكودنا لنا هنا بدلهاي كلنا قتل ترلنا يعني حديث تا ثبت وكي جيق لي وقت تجهزوا إشعار سنة دقير صحيحة وتا شوقان وتا شنا قبول زوا ويعني قليو دي عقل دال دي إنكاري زوش عقل دال دي أنيك زوش وقبول زوا حتى جيق لي قط زوش تاني الله دين ورسول دلهان وتاني غور تقاضوش تانية جنا كيس خنا قبول نكانزو وإن صحابة دي وشين فكر دي وشين قليو دي الله إلا پیغمبر دي نيكتين جواب قنادز عليه الصلاة والسلام والله وعائشة دي الله دلار ذكري پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويرلن پرکان دا يك ويليك قشتلن حيوان دي وهار قزني يك حتى چير سيوغ حتور ووشي يك اتيغيلني پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام مکی یکار تخنواز قشغان دوی أنا غيل كتونا تماش دايتير وش لهيت ویلیگ لایک وش ویرید لان فجزوا أول هم خودنا ندايتير پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام وإذا أقول خزيف حديث قزوا پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام لوزو كي ویرید لان قصان يك داودين يك يوزو أما حديث زيفي والله أعلم هي مسألة ده صحيح حديث أوشتاني أما كار چیز وی سپیشالیست چیز وی ده هي قصان يتا أما پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام هلبته ویلیگ لایک وش پرکان دايتير كول والهوزو هاني والهودي صحابي دي الله دلار ذكري پیغمبر عليه الصلاة والسلام وشين قوليستان ويلهنا ونيدا شيء أوان الله هلي وشي لهنا ولدا قولي ويدي قرو فوني وأكسوسيا
Yani xurma di uksus. Ve Peygamber di aleyhissalatu vesselam aldı tsehama. Vallahan oldu yani uksus avata kwala fu'a qafu awa. ويشني يخسرني يريد لهاي حديث إمام بخاري ومسلم رواية نوا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهزوا عائشة دين درجة عائشة دين رضي الله عنها فزلت ويري ببارن وليك سرد دين درجة كيزيا ويري تنرين وليك يعني عائشة دين رضي الله عنها درجة ويري ببارن دي شهر وليك ويني أول هاي جاليا هيكا سرد تين دادلو وقصانيتا ويري تنرلاي وسريد تويني يعني عربرين ويريد لان باراكانز ويريك على توينتير فو يك غرون وي ياد وياك يكارن قلاي يعني إيه حديث دا عائشة دي مؤمنين دي رضي الله عنها درجة وفزيلات قلورزو هاك أني عربرين ويريد لان باراكانز وي يعني پیغمبر ديزني عليه الصلاة والسلام ويريد لان باراكانز وي توين قلورزو والله أبو هريرة ولد صحابة دي الله دلار ذكري وش يكون پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قروء نوي نك يعني أقد نسيختي هم توينا وهكاني حيوان دي قوين توينا دستامس قچونا چير كابناي ويشني يخسر نصد لهاي حديث لوز وأنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم مؤمن رنددا صفي دخل إبلمش هيجوز رضي الله عنها أدا صحابي ريز خرما يارني وسويق جنالدان يعني قرون وينكني وغيري لها جاليا يعني سلي وشني ويكرستيتلنا وسروايتا حيس جنالدا ولي ميز يعني مخيرين تونياز صحابي ريز حيس جنالدا وأماني خرما قرون كخنوي وهكاني غيري يعني سلي وشنيختي غيري يعني حديث ديس فكر سكوس يهقل چيز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام مخيرونوا يعني ممكن ولا وز إمكان وش أبيزات تشقوا حيوانار ملار على بارون يعني وز أوش أويدته فكرتي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يهقل چيز مخيرارونو ويشني يخسرني تصد لي حديثية پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام برا تونار حضور نوي دي شهلي سلم الله دي هذا وطلب إلى پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ندي هذا خوش قدي تون شاز أون قالور الله إلى إقلانا جان خواز قيب جيمش دش لنا مي يعني پیغمبر دي أنش وزن برا كان زويتير عليه الصلاة والسلام مخ رغونا غير قجغان دز وهنا إلا غيري وهنا واختي قصو زيل نار واستوى تختي وهنا هم هزورنا جنالنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام هم برا كان داي وهم نديتير لهوز جابر بن عبد الله الصحابي دي الله دلار ذكري ويشني يخسرني تيق الله حديث المنذر لهوزوا رضي الله عنها ويشين كوليس پیغمبر عليه الصلاة والسلام وعلي أتنا إلهنا شبيت سلكا تم تخنوي سويجي خرميار كسار نويتير خل وبيغمبر صلى الله عليه وسلم دي ها خرماركا نيز خنا وعلي دي نيز كان خيلا بيغمبر دي عليه الصلاة والسلام هذا جيكلان نولده مه يا علي فإنك ناقه تمرون يا علي و تيز نيشا خنو إنسان تير إم نمير وعلي أتسوقنا بيغمبر دي عليه الصلاة والسلام نيز خنا المنذر اللوزاوي علي ديز شغون در ديكتين بشير كاون وي مخا فوني غلاس هم غنالنا وعلي دي هم تينا پیغمبر عليه الصلاة والسلام ها خرما يار نزوي يعني إيه حديث دا دييتا قلورزو ميديسين دي قلورزوي دييتا يعني تيز إنسان عزارلو خنا نشا خنا ساخن وإنسان ديز ندي زتاروا يعني ندي وننتي دي زتاروا وش لهنا علي ديز رضي الله عنه مه يعني نمين آمتلسو يا علي فإنك ناقه وتيز نشا خن وإنسان سجره خن وإنسان يعني إم وزيان يا إبرت أمير إن تخانوي سويجي خرميار يعني ترى تام تخانوي قرو تخانوي خلت أنا كسارولا هم سارد لا قرو خيلا هذا خرما جزوي إن شات جزوي إن جاء زوي لهزو عائشة دي مؤمن ريندتير رضي الله عنها پیغمبر صلى الله عليه وسلم وشين بتو يعني وشين كوليس قديتير لوديتل دي عائشة وزني ده شأوني وشيل ده سشنا وش پیغمبر لهداي يتزسيو قنوا وسقوزتان ولدا يا عائشة أون نديس شيء وشيلهان ولد شاز سوقات يزغانوا حيس پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لنا
اكنين لازو سيو قويتير أخبهم تونيلانا عالم الهزوا فرد سيوا رمضان دين فرد سويروا سواب دين سوير قصيدا نيت يعني جيش نيت هيتاني مشا توش مثلا اكنين ساعة جداز صدلان قليزتاني كي قيزا سيو قدلهم وساشارت خانا كازو كي اكني فجر اكوني اهجلها الى قلوق اذا ساشيني توين واتشيس كيتا نسين جز مقا نية اورتاني سي دوام جز ويديه وهاكني حديثتا يعني سي جوز نية ويتير مثلا ساعتودر تصدز قصان توين هاتني داز سي اتوز غازو سمش هتولنوش وإن عايش دي الله دلار ذكر سوقات يزغن وحيس اماني خرما غيري قرؤن وينك وياكي غير ويشني يخسرني ترجلاي حديث إسلام داوليك يهوديرين يريد لان تخي عالم خنوي عبد الله بن سلام دي صحابي الله دلار ذكري هذا قدا يوسف الوزوا وش تكون پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي مخا فوق چون هدوينيل خرما تيغنا إقلهانولدا إن خرما إن فؤا قفونيا وهمتونا أنس بن مالك الوزوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أموق أي فو أموق أي توين بركان دايتير يعني خليكتين قاد فوان كسار وهكا عبد الله بن عباس الوزو الله دلا رزقه أي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام كوشين ركا اختيلا قلوخ أداز دستمز قشدي يد غيلا إقلهانا زكاب زوان هزات لنا يعني فو توين بطل دستمز قشدي تورتاني أبزات المتش زوا فو نيجيز ولا هيجالا وأما حديث بركة الطعام الوضوء قبله والوضوء بعده يعني تويني بركات فون يدد لاوليكني دستمز قشون وفوتور لاقلقني دستمز قشون إيه حديث صحيح توش زيفتيا وهاك أن پیغمبر الله عليه الصلاة والسلام اكتنسا شيء التنوش يعني فوت ندد لاوليك غلير تشخين توير لاقلق غلير تشخين هل بيت غلير غطان وسيتا تشخين قصايا أما حديث اكتن صحيح أويتوش والله أعلم وبيغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم فون يدي بسم الله الهدى تير والهدى يعني بسم الله لهون تورتا هذا خلا شيطان دي نزول دي والهدى يتر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام بسم الله لهوز يعني الله تل دين طار ركال غون ركالا فايتا فني دي يقولا ركال ختايت الله دي بسم الله أوله وآخره يعني başlamış lavlik bismillah lozwa rikal alatna fu nez başlamış orta ha yuqolani ha hin gfar lahluzo peygamber di aleyhi salatu vesselam bismillah awwalahu ve ahireh idla qulqazwa hadista Salama peygamber di aleyhi salatu vesselam yoldaş de gılsıqtan way Umar al-Huday ayala way tir hadaz iglan peygamber di aleyhi salatu vesselam udnu ya bunayya eyze goç ikhwa muqawgatiye fasamillah الله تعالى الغش يعني بسم الله الله وكل بيمينك وكل مما يليك جوا ارتغلي ونا وجوا وليغلاي دينا يعني شنا هيك اتشيرني كازو جي ايال ريز غوتشي بريز وچينتي داي خبريز يعني بسم الله لهون وليغلاي دتوين وهاغاني ارتغلي وتوين والهزو ابو سعيد الخدري دي رضي الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم فتور لا قلخ استغفار له دايتير الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من مسلمين حمد تعرف خوي حمد خوي الله تلدي تشتوين خونغاي وچكا مسور منار أور وأبو أمام الدي صحابة الهزوة رضي الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم توين توير لاقلوخ إقل هديتير الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا لهزو عائشة دي الله دلا رزقوري پیغمبر صلى الله عليه وسلم رقود أصحاب دخ قلت أتسوغنا فونيز ويتير آنكاسا بدوين دوي أرخيز ويسادتنا إن وليقلي فوديكا يعني ويرد ساكوس نيز ويتير إذا تنا قيقوس توينا پیغمبر دي إقلانا عليه الصلاة والسلام أدقير بسم الله لهانا يتشاز ويردز بيش دايتير لنا يعني بسم الله لهايلا وويريك وقت خانا سنة وطويلا بركاتيا وهكذا أدب ركايا كوسا كوس نيز وشيئتا ويريد سات نيز وتاها هناني سات قشونا كازوا والهوزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهانوا الله تعالى رزيجز وآن إنسان لا فوتر لا قلوخ الله تعالى ديز شكر حمد غزوي يعني الحمد لله لهزوي وقيلني الحمد لله لهزوي كاستلا الله تعالى رزيجز لهزو الثابت لدي صحابي دي الله تعالى رزيكري أنس ابن مالك رضي الله عنه رقون الكتان وي
قرس دين كروشك أقودنا إقلهنا هاهم رسول الله دين كروشك ترلنا صلى الله عليه وسلم وچه حدای گوده تیر پیغمبر دیز علیه الصلاة والسلام یاد نبیز ویرت نیک نبیز لحیلا قینین لا خورما یار یتیز بهنا تزوا پکه الله هم شیرین خیلا پیغمبر دیز گوزوها کامپوت خیز سوک خیز ادلاق لخزوی حدیث هر پیغمبر دیز علیه الصلاة والسلام پرکان دا میویر کار خزو الهزوا عبدالله بن جعفر پیغمبر دیز صلی الله علیه و آله و سلم سویجی رطب لدی خورمانی و افنی سنال نیز کنه چیز ابر سنال وشیز اکدار نیز لهایتا یعنی رطب لب شیرینه پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام میگوی افنی دگلاز اکا کاردو که ادن شیرین وال تقیر دیوال و هاگنا عایشه دلهوز و الله دلار ذکر پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام رطب لدی خورمانی و قرپوز سنال نیدایتیر ولهوز انس بن مالک رضی الله عنه وچیز پیغمبر علیه الصلاة والسلام یمیشنی و رطب لدی خورما سنال نیز کنه يعني هم أكاكار الناس وها مكيد برشرين لهوز لهوز أبو هريرة رضي الله عنه مدينة دا ترار السفت تمار ميوي أرخيلا هم قوزتنا پیغمبر بتو عليه الصلاة والسلام وپیغمبر دینی صلى الله عليه وسلم مغلقة شن الدعاء دي الله ديز اللهم بارك لنا في ثمارنا يا الله إن تمارا يمشر چز بركته وبارك لنا في مدينتنا جي شهر ديز بركته وبارك لنا في صاعنا وفي مدنا جي كيلويرا يعني إن تمارا بركته اللهم إن إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك وإني عبدك ونبيك وإنه دعاك لمكة وإني أدعوك للمدينة بمثل ما دعاك به لمكة ومثله معه يا الله إبراهيم وي لوك وي بركانزوي وي پیغمبر تير وظني وي لوك يا وي پیغمبر يا أدا مكة ديز دعاء أوني بركة سلهنا زا مدينة ديز دعاء إيزوا قسفر يعني مكة ديز أور جن ويدلا قد سلهنا ويا الله هو طلب وزوا وز دعاء إيزوا الهداي وبيغمبر دين عليه الصلاة والسلام دعاء قبول كان ويده وحمدك يا الله تعالى ديز خزان قال زون إريتسيز الله تعالى قسمته يشمش كان مدينة دا وزا أما أكون حسونه لهزو عائشة رضي الله عنها بيغمبر دي صلى الله عليه وسلم هارسا شيرين قي قدش بركان دايتير يعني فيرت قلي قي يعني شربتيا وياكي نق الله خورما يار وهنا شيرين خنوي وياكي مسا كليست خير إنا چي ديوردين بيسوك قلي شيرين شعر قلي شعر أدكا اختلاط في زويتوشها إنا تبيتي ناتورالني شعر كافزوها يعني شيرين ميوير هيقون قاتنية شيرين وير شيرين خورمير هيكون كانتني اما بيسوك قفتار اما غزن روق اون شيرين شيركا كليست خيا يرغلخوكا ايالار ان قفتر كا يرغليستخا ام زيان يها تماشا قاين انترنت كار چيزوي دنيا دوي عالم روش لهزوتا اما تبيتي يعني ناتورالني ميوير و شيرينيتكو شيرين شي اما بدين دي جيركس ويدي ام قسان شيء وبيغمبر دين عليه الصلاه والسلام هم بركان ديتير لهزو عبد الله بن عباس ويشني خالد ابن وليد الله رزقه يا برلا قدلانيه پیغمبر دين يولداش دين كوليس فنيلانا ميمونه تان كوليس هاجوز پیغمبر عليه الصلاه والسلام اواز و چپيز نيك خنلانا نيك پیغمبر دي قوي لاقلوخ ارچي پتا عبد الله بن عباس وي ام خوشي قدتير ايل چپلا پتا پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام خالد وي وچيز لهنلا عبد الله هز ونا اختيار جيدا ز خالد از گدا وچي لهنولدا ويقات ز صدز نگودش يعني اول زقدا ادلاقلوخ پیغمبر عليه الصلاه والسلام دي چپيز اختين دعا چيرنلانا كيسد توين جيتا إك لهلانا اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه يا الله إن كاردا إن تونه چز بركته وهدلاني خير لتون تونسه اگر كسدا قد زاد جيتا اختين دعاء لنا اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه يا الله أدا چز بركته وأم أرتو خاريچز چي لزگير الهدايدا الله دي بركت له أوري أرتو خاري يعني العرب دلرك الختون تو تشتخيل لزگيدل الله تعالى دعاء أوري إلا قلق أخبار پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام چپيز إغلا هنالده نكتين قدا شيء أويتوش يعني نك يريد لن قصان شيء قداي إن حديث ده بعض أدب باروا يعني جوا قوي لاقلق دي إرشي پتاويدو يغانا كانزو يعني إرشي پتلا باشلمش سوى شيء أجر چپلا پتاويد چخيد يز
ارچی پتا ود غچی دیس کیتا این ارچی پتا ود اختیار قچنا اخبا چپلا پتا ود زوجدا وإن حديث تكون كي عبد الله بن عباس غشي قد يز أيال يتاني خالد بن وليد أو يغنش يعني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام سيك أخكت نوي قاتيا هما بركت يعني صدوني قدش لنا أم پیغمبر پرکان زويليا عليه الصلاة والسلام وهكذا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي أصحاب ريشير نوي أدب ركايا يات صدايلا وياكي چاي قادة يزات صدايلا إرشي پتكا باشتمش سويده ويچيز أخير دا صدايده وقادة يلن ويش أخير دا قوزويده ويرد لان أخير دا لهذا يتير ساقي القوم آخرهم شربا جماعة يات صدايده ويش أخير دا قادة يده عليه الصلاة والسلام إن شاء الله أما حديث دوام دا قيدة ترسنا والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد الحمد لله الشمائل المحمدية إمام ترمذي رحمه الله المحمد پیغمبر ديكاي عليه الصلاة والسلام حديثار دوامي زوا أجان ويشون ويشني بتقاني تعرف هاي حديث وإلا وليك پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي هيكا نيك خدا يتير هذا كارخانة يشون والله هدا يتير پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام تويني قوني چكا قداي نيك تنشاء ويتوش والله زوا صحابة دي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي قشل قوزنان ياد خدا يتير وهكاني أسوقناني الله عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يجي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام زمزم غنه وأدا قشل قوزنا قنا وعلي دي رضي الله عنه قشل قوزنا سفر ياد قنا إقلهنا هاي كذا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قشل قوزنا ياد قوزا كنا إلنا بعد حديث را پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قتي قدغاون وقشل قوزنا ياد قان أتسوقنا قخله زوا بعد حديث را لهنوا وچير خنايت لهنوا رفونا وچه زوتا قشل قوزنا قايلا ونسيوت ابتنا اقش قيدي لهنا قان ويدي يعني إيه حديث را عالم الله هايوال لهزوا أتسوقنا قان سنة قصايا سلامة واليا أما جريكتنا قشل قوزنا قايتاني مشات ولواش حرام توش گناه توش لهزوا والله أعلم ولهزوا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويچين خشون لا تصدي سيز قنلوغ نوي أنس ابن مالك لدي صحابي دي الله الله رزي كوري پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم قدايلا بود سفر نفس قچو ديتير يعني سنفستل قوز وچير بود نفستل سري واحدة قعي نفستل يعني نفس جوز أرا جوز يعني ها قوز قبين قنيز نفس وا قچيكتي وش لا قدغتان ويدي قبينيز نفس كون نفس يعني أف كون قاديلا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يعني نفس ياز قوز وكي ولوزو ههكا هذا أبرأ وأمرأ وأروى يعني ههكا بود نفس تلقون سلامة واليا قنخ والرق إداي قادي ويريد لا نقصان سلامة قيدايا ههما والهوزو أنس بن مالك رضي الله عنه جبينك وليزتاني لنا تسلكاي يدوي خميني تل كسارنوي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم هانسي وتيغن قويلا وچين دي سليمة الله دلار ذكري هانسي وتيغن قويچكا اتانا قاتن لنا يعني بركة بطلق عليه تزويدها الله تترسلن شن لهنا إما پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام خاص عملية يعني هدلا بركة قچون تبرك أو يعني هذا شرور قلين جراريا بداية وبداية قلقنا بكيريا إبل ويري بركة وبركة قچون إجماعية سحابري عملية الله تلدع ما أدان دي أدان عمر قلتخون وحقا بداني ويري بركة لأونوي كاستير ما صلى الله عليه وآله وسلم وأما پیغمبر لا غيري مسا صالح قصان إنسان لا بركة قچون إما سلف رو عملتوش صحابيري أورتوش يعني أبو بكر صديقة يوشي مثلا شرور أجارة لما إن وز بركة بطلعنا غنا وياكي تابعين دي صحابر ويقلين جرار طويل ذات سما وياكي والله بك زيادة لجنا خستدز قون شفاكم بطل احتعمالار أورتوش إما پیغمبر ديس خاصي عليه الصلاة والسلام يعني چي ديور دوز أكون ممكن بعض بريش بين شيء خير لا بركة قشوز إما سلفرون رقتوش دزجون رقتوش والله تعالى أعلم ويشني قد قاني واد لهاي حديث الله بشلمشنا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم ديز اتير پرکان ديتير وأدا
para itir işlemiş deytir. Ve lohu deytir Peygamber di aleyhissalatu vesselam putçe el-qür deşetuş. Kusuga asuk day ve keklik taday. Etirar ve hakani nek. Input el-qür deşetuş. جدا أحتي نقول حواس هيت مثلا أحتي إتيرار وكي نيهانس هوي وز بيس تحسير زوا إتير قتشوج زوش القير جدا مش هتوش وبيغمبر صلى الله عليه وآله وسلم له داي إتمرين إتير نيقدي أما بليرز تقوى ديا بابارين إتير نيقين تيدي بليرز تقوى ديا يعني إتمر عنبر مسك وإتيرار ما يرغلا نيقدي قولين قناة وكجدا أما باباري البتة كجدا قد غاية حرامية وش لهذا ديش الدكا مسورما مؤمن ديش الدكا بطا جرا اتمريز اتير دي ني اتنا كازوش قدغايا اسلام دا حرامية قولين قنا خاص بكير وشين كاست وليك ايالر وليك قولين قنا محرم دوليك اتير دي ني اتو مشاتوش واما كشورك في ديلا مشوال ايزوا زعفران كتن شعر يازوا فينيل ني قتي ديوال مسا اتمريز يرغلا هستي ديوال يعني فتنة دي رخ يوم بطلها این حدیث ریچاز هر وقتنا اتیر دینی میشیوال و پاک خوند علابازوا و پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم لغده این که دنیا دا از پوچی پراکانده اتیر دیش اهلیار پاپار و هاگانی زویلین اشیخ ریک شاد خون کپنا والده این پوچی پراکانده تیر پیغمبر دی صلی الله علیه و آله وسلم پاپار لحال يعني نكاح هنا حلال بابار ما ويشني قد قاني تصد لهي حديث پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم هيك رخديتر لوز وعائشة دي الله دلار ذكر يدا بدلاني پیغمبر صلى الله عليه وسلم إن كون رخدي كيز رخز بيتو چير أم رخدي لا أتوز رخدي حتى بتاقة سقن وإنسان دي هاد لهي اختل ترويري خرلاهي دا ريك الخدي يعني يا غور دقانتي دي وال كوريل در خدا شير يا يرغي دا شير يا فت نرخدا شير أتوز سكيم لا رخداي بتاو سقن يبغز ويدا أدا غفار قلاقيز خرلا أونا رجال خدي وال وأنس بن مالك رضي الله عنه الغداي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم سكلمة لهايلا بوت سفر تكرار داي يعني هميشه تخيتني يعني جيرك تيجكدل يعني رجال خيم بطل پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهاي سقف بوت سفر تكرار دايتر هذا رجال الله توون بطل ويشني قد قاني تيبود لهاي حديثي وقعنوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي قرينير كار خزوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم برا وخترا كيس خنا رخداي تشير يرغل فكر داي انسان تير والله داي تير پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام والله زاز چيز ويقوان شعر كوي چير خنايتا كنا تميل قرداي برا شك داي رو داي تير صلى الله عليه وسلم الله ديكا برا كچ ازوي برا شك داي انسان تير صلى الله عليه وسلم ساعات رال دي يفتي كفنا لقواز داي تير وهاگانی پیغمبر صلى الله عليه وسلم أصحاب يا ركولا چين قرينا ويتر همشا وسيوا قاين قريدا شير لهزوا جابر بن سمر ولدي صحابي دي الله دلار ذكري پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين قچير مثلا أغوض سمار شكبرتير و چين همشا قرينا ويتر سيوا قاين قريدا شير وزوان دز كليغايلا چلو ويليروي إيرتير صلى الله عليه وسلم والهزوا عبد الله بن حارس ولدي صحابي دي الله دلار ذكري ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر دلاي عليه الصلاة والسلام چين قرين وي إنسان زازا كورتوش والهزوا أدان قريني يعني سيوا قاين قريدي تشير صلى الله عليه وسلم لهزوا أبو ذر ولدي صحابي دي الله دلار ذكري پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهانوا حقيقة زاد چيزوا أولا جنة فيز وكاسني و آخر مجي جهنم دا أقتنا جنة تسفيز وكاس نزا چيزوا يعني الله تلدز خبر غنوا لهذا قيامة قز الله تلدي إنسان دين چخي گناهار چوني خارنا غوچي گناهار وينه لقدنا إنسان دز لهذا ويريك الله ما هنا إكنا اختغفار لهنا إكنا إنسان دي خوي قزول دي إنكار يزوش وكيش أزول دي وچي آكني الله تلدي وينه لقد تونوي چخي گناهار كا كيشلا والله دلهزوا يوناون ويغوتي گناهار زويري ثواب رزق قرزوا هانچوز انسان دلهزوا يا الله زز مادني گناهار ويد يعني چخي گناهار كالزوا زز مادني گناهار ويد زز كوز وشكي لهزوا ابو ذر دي صحابه دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم هانچوز اق قرينول دا سوي اوتق لوي سرار كدايوال يعني سيوا قاين قرينول دا پیغمبر عليه الصلاه والسلام
علي بر لحظة پیغمبر علیه الصلاة والسلام قلخان اكو ديوال سوين اطوق ليوال لحب اطوق ليوال سرار اكو ديوال قريدي واختار خانوا اما هميشه وا جرير بن عبد الله ده صحابة ده الله دلار ذكر الغزوة پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده پتو فعلا سج وزنزون القريتش يعني زاز وقت واش زو پتو قمير لهاي تشلوزوا هميشه وش قبول ورده وهر سفر وش كله چين قرين ويترول ده پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم which is like حديث تتنوي ده استخدين چين قرين صدق ايه وبيغمبر صلى الله عليه وآله وسلم أصحابي هم كورتاني چين قرين ويتير يعني هار أكور صد فكر زويكي وشي غلز حق قصان خيز أما رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غلز حق قصان تير سفر عبد الله بن عمرو العاص ده صحابي الله دلار ذكره هذا سكار تبشير مشورلا بيور مشورلا فين اختي لاقلوخ چين قرين وي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام اك فكر نكي ويش يريد لن پركاز ويكيز اقلهنا يا رسول الله وز يريد لن پركاز ودوجيا پیغمبر علیه الصلاة والسلام دیگلهنا عائشة صحابة الوزوا بس اتمركا هذا بابا لنا يعني أبو بكر أخبوش عمر لهنا أخبوش لهايلا عثمان لهنا صحابة الوزوا وش كيس خنا صحابة الكشيخنا كي وش ورد لن أخير دالهم أما عبد الله بن عمرو العاص ده صحابي الله دلار ذكره جوان صحابة تير أما ورد لن ذهن ديرين ورد لن پر حديث أركنوي صحابية أبو هريرة الهدى الله دلار ذكره إنسان الهزوا يريد لان پر حديث رجعان ويدا أبو هريرة يا أما عبد الله بن عمرو العاص ده حدث پر حديث أرشيز ويدا زلا أدا كده يتير زكيز وشير الله رزقه يا برلا يريد لاي الهزوا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم لهنوا حقيقة تزاز جهنم ده آخر مجي أقصى إنسان كده وأم خرق جلا وزقته والله سبحانه وتعالى داد الهدى واج جنة تزحكيه ام جنة تزحكته الأكواز وكي إنسان رهاردا يعني جنة أهل دي هاردا وشي چكا خقنا چكا أما چيز أتصان ويكيز القين اختن الهزوة يا رب إنسان رهاردا وشي چكا يرقنا زا چكا أوشير جنة أتصان وا ها جوز الله سبحانه وتعالى دا إنسان ديز الهدى ومراد طلبيه أدن وشي مراد طلب الله سبحانه وتعالى الهدى زواج جنة دنيا قوم صد يكي چكا قدا هنجوز إنسان دل هزوا أي ملك أي رب أي بچه ونزل قريز وني هنجوز پیغمبر صلى الله عليه وسلم أكسي وقاين قرين ولدا وتقلي ويسرار كديوال خشيك يولا صلى الله عليه وسلم لهزوا علي ابن ربيعة دي علي ابن أبي طالب رضي الله عنه دي ودليان بلقان دلي أقاخ دايلا إقلهان ولدا بسم الله أقاخ إلا أقلق دي إقلهنا الحمد لله أخبر لنا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت إقلهنا قرنولدا يا أمير المؤمنين ومشيس قرن الهيلة إقلهنا زاد پیغمبر علیه الصلاة والسلام هاهیک دیودلیان پلکند الاقح دایلا هاهیک قرنا کنا وچلهانل یا رسول الله ووشس قرنا پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام اقلهنا وچلهانل دا حقیقت وی رب دی عجائب والیزوا لقركا بنددكا رب اغفر لي ذنوبي ايز رب زلا غلقة چوز گناه لا غلقة چول هزوي چیز والدا يچين گناه لا غلقة چوداي ربي اويدي وادلا غير ادلا غلقة چوداي كاس او چردي عجائب والزولدا الله تعالى دي يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام خشيكي لقرنوا هاكا رواية إيدايلا عمل إيدايلا علي رضي الله عنه هذا كيس قرنوا سعد ابن أبي وقاص ده صحابة الهزوة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خندق غزوتا خندق دل أكا قرنول ده سوين تقلي سرارة كده يوال أم هيك كان قرنوي ده يعني قصة الله لهايلا سعد الهزوة شاب خندق دل أقوز نويتر لن آبتا دشمان ويتر مشركار إغلي شي تواز يعجز وشير لن سعدوا يعني هر سفر كيلا قدر لا جينا شيتوز يعجز وشير لنا سأرد قيل خكاجون كمزني سعدا خيلنا يعان كمزني قشار تول خنا الله باركن لنا إما كل پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده أغا قرنول ده سوين تقلي وي سرار كده يوال صلى الله عليه وآله وسلم قويش له حديث پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام زرافة ركايا لوزوا أنس بن مالك رضي الله عنه وشيز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إقل هدى يترول ده يا ذا الأذنين أي قياب قليدي
وهكذا رواية رتنوا يرغي غير قلي صحابة يقول ده تلده إن قيل قلي دي حق لزر خد صلى الله عليه وسلم لهذا أنس بن مالك رضي الله عنه وشيس استخويتر ديت بتاعي هذا قوز قش قويتر سقوز كنيمة پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده أيال كله يقول ده يا أبا عمير ما فعل النغير يا أبو عمير نغير ده قشرز وشناي نوشناي يعني قنا لزوما إن حديث تقلور زكي يعني أيال رجلاز زرفت عيدة تير پیغمبر عليه الصلاة والسلام وهكذا حديث تقلور زكي أيال أوشير أيال رزني يعني كون يقون اختياره وسنية كون يلهل يعني يا فلان كاستي بابا يا أبو فلان يا أبو محمد أبو عمير أبو نمير أبو زيد أبو عمر أبو عبد الله أبو عبد الرحمن وهكذا يعني قوام بطل وياكي حكم إنسان رز خوش قزول هنا قوش خوين كليت كدتو أما هالبتا يا توينجوز خيت أني سمشات والنوش والله أعلم وهكذا زرف تارج وشين قيدا ويدا وشين إيدا تشكا ويدا وإيدا إنسان را ويدا يعني قيل قدي وأدا حديث شسبار لا يعني أرتوخ أو إما إسلام دا قدغتن ويدا وبيغمبر عليه الصلاة والسلام إن قيدا أرشير ديلا صحابة دي إقلانما أبو هريرة دي يا رسول الله مسؤولاني تشكلز زرفت إيزو خير پیغمبر عليه الصلاة والسلام إقلانا زرفت إيزو دين أما حق لهوز ويده يعني زرفت إيديلا أنجخ حق لهن كانزو تابوا لهوز أنس بن مالك رضي الله عنه سا أيل دي پیغمبر دوات الابنكي عليه الصلاة والسلام مش ديويد الأقدار لهنا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم إقلانا زو ديويد دين بلد الأقدار دلنا أكا غور دقون كأيل ساغوشي بلد أقدار دكيز وأدواني بيويش زلان يز قشو تجدكيز إقلانا زبلت كاوش تلان زاندا هيك قاخي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إقلانا ها ويريد ديويار مسا ديويرين بلا يار توشلانا يعني تشخي ديويد القدار لها جالي رواية راتنوا ظاهر لدي صحابة ويتير مدينة كايرغال ديويار غوز چونلر اويتير هنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام سوقات شعر غدايتير مدينة ديز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام پرکان دا إنسان تير ويش قصا صالح مؤمنيتاني أما چينا إير ولا ويتو چير سقوز بازار دل شين شعر گزويچ كدل پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم قلو خاچنه بتنا قنيمه وإن صحابة دي إموجيا أخيزون لهوز كنا القينا أكورتا پیغمبر عليه الصلاة والسلام پشما كنا كي يعني فتق خين لهانا كنا كي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام برج أول دي وش قنا وبازار دل پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام زرافتيس كنا إن لوك نيقچو دا لهوز هانج وصحابة دي لهنا يا رسول الله إذن والله تجدني كاسدا والله يا رسول الله يتزون صدن خشون تيزوي وجوز توار يموز الله عنه پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم وپیغمبر دين عليه الصلاة والسلام جواب يقول هداي أنت عند الله غال أما الله ديوليك بهايا صلى الله عليه وسلم لهذا الحسن رضي الله عنه سقوز پیغمبر بتو عليه الصلاة والسلام سا يشلو دي شهلة سا عجوز دي شهلة تنقلان يا رسول الله دعاء مازون جنتس فين بتو پیغمبر صلى الله عليه وسلم قال يا فلان كاست دي عزوبر جنتس فيز بيتوش إنقف وانا تايلا إن دي شهلة شيخنا قفنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قال صحابة رز عدد خبار سلانا إنسان عزيش فيز بيتوش وإمام ترمذي حديث ويدا عزي إنسان الدنيا لا فيلا جنتس الله تعالى جوانا أرقونا قان نتيبو دياش ياز قايد ودي جنتس يعني ويريد يشار قان نتيبو دياشيا إيه حديث ري قالور زكي عن پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام زرفتار أو نتني أما هميشا حق لهن ويدا هلبت زرفتار هميشا يريد خلاص أو نويتوش يقول ريت كي هتي اختيار وي كل خاريا پیغمبر دي قالور زويتشاز عليه الصلاة والسلام قويش نيرقول هاي حديث ري پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي شعر عن الهدى يتروزوا عائشة رضي الله عنها خبر قلا الهدى يتر لهيلا لوزوا ابن رواحة دي صحابي دي شعر على الهدى يتر لنا صلى الله عليه وسلم لهزوا أبو هريرة الله دلار ذكري يريد لنا صدق كلمة الله دي لبيب الله يقفل ده الله تعالى غير يري باطلية يعني إن غفار وانا تايلا وعماي ابن أبي سلطل دي دين قبول ستأميل ما يترول ده لبيب دي صحابي رضي الله عنه دين قبول ده لوليك حرمته وإنسان تير أرابرن أردا وميزوي بلاغات قصارى خدي شعر له ده شاعر تير دي قبول الأقل قرآن لا غير شعر دخل لهنا وأنجح قرآن تكرار ده رضي الله عنه علم الله يعني خير وي معنى وي حكمة وي إماخ كاش داي قصارى قلور داي غفار شعر له مشات ويتوش يعني هم هذا المشغول توش
حديث تكرار ده شيء قرآن ده آيات تكرار ده شيء ذكري زو شيء يعني عربي حكت شيء لهوني سماشات والنوش پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده سسفر تبا قنا إيوي أتايلي إغلانا هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي والله درقة يعني قنا إيوي أوكنو يحاسد أبتش لهنا وهكذا رواية راوة حنين غزاوة دشمن دي هجوم رولا أصحابي زيف شيل پیغمبر عليه الصلاة والسلام محكم يز ديفيد الله ميتير هانج او اختين شير لهنا دا أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب زون پیغمبر يا تابتش زون عبد المطلب خويا يعني هذا خطوليا صلى الله عليه وسلم وپیغمبر عليه الصلاة والسلام عمر إز مكدز حق تايلا هذا ولي غلاز ابن رواحة في زوي شئر لهوز خلوا بين الكفار عن سبيله اليوم نضربكم عن تنزيله ضربا يزيل الهام عن مقيله يذهل الخليل عن خليله انتوز عمر إقلنا يا ابن رواحة پیغمبر دوليك حرم دا يعني مكة دا شئر على الهدانية هقلها البيغمبر دي عليه الصلاة والسلام لنا كامر يدك يا عمر لنا أدلوز بغفار أقوان تحسير لنا شلين لنا فد يعني دشمن دي بيس تحسير زوها لهوزوا جابر بن سمر دي صحابي دي الله دلار ذكري بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي مجلس را ويش سفرات سؤنا لنا وأصحابي ري دنيا كان خدايتير الله تاي تاريخ چبين عمر دكاني رخدايتير جاهليت دكاي وشئران له دايتير لنا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام كيس خنا ياب قدايتير حبر قرية دايلا حبر قلص قرية دايلنا صلى الله عليه وسلم لهوزوا عمر ابن الشريد دي صحابي دي بيشي ببالوا رواية يزوا لهوزوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين قلوخ تسوق لنا يعني دي دين وياك بلقان دين قلوخ بيشي ويش بيت شئر لنا بيشي لهودا إلى هار سفر شيز پیغمبر لهودا يترلن عليه الصلاة والسلام هيه يعني الله مادني الله والهوزوا عائشة دي الله دلار ذكر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قعد لهاي من بارة تيغنو الان مسكدا حسان بن ثابتز شئر اللهم بطل أدا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين بات قديتير جزيل غفار شئر الله ديتير إمام بخار دي رواية پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي وأنا أصحابي دي خندق غزوة خندق أغديلا شتين خيل اختشير الله ديتير ده اللهم إن العيش عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة يا الله حقيقي عمر آخرة عمر يا أنصار ومهاجر لو نغيل خشو وعبد الله بن رواحة دي صحابي دي رضي الله عنه هذا شعر لديتير اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا بخار دي روايتنا يا الله ونشد هداية قنت ونادي چون دوز رقل جدچير يا صداق قدچير يا كاب دچير جيوينيل سكين وال سكينة رقرية وجي قدمار محكماري دشمن دي أخرى أبور دشمنار شوينيل قزوا اگر أبري چون فتنة دكتنا دين دا أقوديز إيمانسوز بلد أبر ورتا چنا قبول داش لان هراي دل دا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أبينا الهز يعني إيمان حكمة عقيدة وإنسان دين هوس هرس والخكاش دي غفار الله ديتير صلى الله عليه وآله وسلم كوريل دي رهات وخير وي كلمير يعني شنلهانا خير وي حكمة وي إيمان خكاش دي إنسان دي هوس خكاش دي هرس والأرتو خار دي düzgün صدق غفار شعر لهون سمشات والنوش وهذا كابيشة قزوش أساس كله قرآن يا ذكر يا عبادة يا حديث تكرار يا خير وي علم يا و عربي الشعر دلنا مشغول خون كي قصان غفار له ديك هسه مشات والنوش وبيغمبر صلى الله عليه وسلم له إن من البيان لسحرا أو كما قال صلى الله عليه وسلم يعني بلاغته كرسنريشي دلدي سحروا يعني أما سحر كزيا إنسان دي تحسير زويده هكيله چنا چون سلامت خونه كانزوا چورو ريخ گوي يعني مزوي رخداي بلاغت كرسنريشي و إنسان ركا يعني يوتيوبر انترنت تر شعر كا يرغل خونه كانزوا ده هذا بيس تحسير زويده هيق اون خزانار چورنا هيق اون انسانار düzgün رقلا aludna cehennem deriqiz tuxanwa hakila جو نيخلص اصوغز قراز ودا چوز كليك زودا چوز يابغز ودا فكر غنا كانزو ادك تحسير ويدها ان شاء الله جيل قزو حديث القيد ترسنا دوامي ده والله اعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد
Elhamdülillah İmam Tirmizi Eşşemâil Muhammediyye yani Muhammed Peygamber dikay aleyhissalatu vesselam hadis arkelon قويشني تصود لهاي حديثي وقعنوا إمام بخاري دي حديث يا أم المؤمنين مؤمن ري دي دتر عائشة دي الله دلار ذكري لوزوا تصد دي شهلي أتسوقنا قفقنول ده قيتشنا شي تيمر كار خدا وصدني شوني خاردش وش وتر خدا لوزوا صد لهاي دا زو اتم يخون ديودين يكوزو خشاريا düzen tuçir dağ din tepedallay rahat ni tuş ampelez akaxiz ya üç kük ni tuş se insan de tuxday wal yani rikiz xoş tuçir pis axlaq away xiyir qaçu tejday riki wagah teyday xizan de xiyir tuguday ya masa insan ruani xiyir qaçu tejday yani menfaata wachir misqi gilk evi takabbur wal waydiya قد لهيد لهنا زو اتم دين اي بارزه وين القدش ادا چينبا واشكر اي بركار خز باشلمي شورتا بارا وكتهجدش بود لهيد لهنا زي اتم بيس يخون دي رخيت از طلع قديده كيس كتن زون سوا مقدا يا غلي قلي دلهجدش يا غلي كاخكات ما دلهجدش يعني رخيت زون چرايدا اما زاد چراجز نكانزوش قد لهيد لهنا زي اتم تهام دين يفتين دي سكين يا بارا چيمي كوز بيدتوش يا قيدتوش يا خطالو دتوش يا زهلفي دتوش يعني خير قداي قصا انسان زيان زرار وچير واد لهيد لهنا زو اتم كويليس ختايلا وحشي لأوبارد خيزيا يعني مقالة قيار كيلا لأوبارد خيزوك اهيا قشيكا قتايلا اصلان خيزوك اه وهاقاني هارسا شيء خبار قديتوش يعني فلان شيء ودخنا هينز رس خودنا ودنا يعني كيش از وچير ويك اهتميه قصاي سايا رغود لهيد لهنا زي اتم دي ندايلا هارسا شيء ندايده قدايلا ساشن تدايتوش قصايلاني سقريختا ويچيكا يرغال كلچوتخنا كسودا ويچيكاني خبار قداش يعني قصاي سانتوش يريد لهيد لهنا زي اتم فرسيز اخمايا يا بدين ديس كتن زرار غدا يا ويقيل خدا يا قعدنيده يعني اخلاقسız فرسيز ساشن الله تيزوي زيان غدا انسان موجود لهيد لهنا زي اتم قيركتين قتل زرنابكتين اتيري يعني ركيز خوش خير قدي انسان قتل كود لهيد لهنا زي اتم قاقام بدنوي ويكه غيلة شوخ مهمان برا قبول داي قصا انسان صد لهيد لهنا زي اتم مالك وز مالك وجه جدني مالك زلوز وغفار تعريف لان وينه ويدا Adas para deveyar wayda deveyar asuqarola temile koda tolan wana tayla deveri chirzoki chaptu kodaydi yani haqon ghile chokhi qsan isaya mahman ri deveyar koday tsasad lahayd lozwa zi etem abu zar'ya wasjidan abu zar'a wajyata توار ما صديتني ابو زرع لهنوا يعني بستان د شهر پارت سازويلي وياكي اردل ايلا پارا غزويلي هذا زيوبار زينت ري قزيدري وصرنوا بدين دين قربارني يكو وصرنوا وزوريك شادرنوا هذا زون ستميل خبيره وي خزاندا سوس يزغانا para deveyar balkanar و مشي قل كتدا سوسونوا يعني زون دولتلونا كسب خزاندا غانا دولتلونا هذا بتاو هيك رخيتني قفله دشتاز كسايلاني قرغار دشتو اخور کا توختكنواز خدايلاني سويكا يادو ددش يعني سپتكاني زيان زرار و انسانتوش إطلاقلق وچين اتم دين تعريف أورلاقلق اتم دين دين تعريف زلوزوا أبو زرع ديده چدن الزوجيتا أدس جهيش قوالا وي بارا قاب تورا وي ديا يعني وار دولتا وي ديا أخبا إطلاقلق قد دين تعريف زوا لوزوا أدن كسود مس خورما ترتين طوال ختين ديا وچيني زهرين بلا بيزي دين كوش غايلن تخشز وي ديا أخبا روشان تعريف زلوزوا ديده بدز متوغ بكيرت آي يعني كوك قونشي دكاي قلوي أجوغ دوي ديا يعني بچين كاستين قعد لا يولدش دكاي إدلاوليك عرب رين عدتير بابار كوك هيلا قصان خصاب زويتير أخبا إدلاقلوخ قلوي روش قنلوخ چدين تعريفي زولوزوا قلي خيسا اختلات كچير لهوديتوش سير خوزوي ديا هور توين إدز آدز پايز ويتوش مال دولت پاي ديتوش وقوالني زبيلري وطورز ويتوش ميشي والغوي ديا إدلاقلوخ وچين اتمتير أبو زرع قصان إنسانيت أني وچيز طلاق جيوال وچي كاچرك يوال لهوزوا سقوز أبو زرع ولا كشدز أقطع جهوز إدز لأوبارد كتين قواز ويقوي أيال قلي سديش لحالتنا ديش أهلدي نرار القواز وي أيالار وچيز طلاق غنا هم قچون لنا شركان وچي كاي هم قچونو أخبا هاد لاقلوخ حرمت هواي سا ويكه اتم دس فنغليز صايكيز بالكاندلس فيداي ووار دولت هواي حيوان ركا هاردكا صدقان وچيز لهانولدا يا زرع جوان نيجوا مقابرز نسه
اگر هد از گنو قوم بر ویری سنل قوت نیتا زو صد لها کاستیر ابو زرع ویرید لان غچی قپن و قوم جدا چیر يعني حق وانت اميل جنوي إلا قلخ عائشة الهزوة الله دلار ذكرى پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم ياب جنا ويشيز إكل هنولدا كنت لك كأبي زرع لأم زرع زوز أبو زرع خزيا أم زرعز يعني أبو زرع طلع قدل دي هيك قسان ترتا أم زرع قلاز زني وخ قلاز هاكا قسان كاسيا وحقيقة پیغمبر عليه الصلاة والسلام حقتي إنسان تر هذا يشلو داي زون كلا يريد لنا خيرو إنسان يا جوان خزان دخ قلاز والله تعالى دن القرآن دلهان ويدا وإنك لعلى خلق عظيم حقيقة و شيخي أخلاق صاحبية صلى الله عليه وسلم إن حديث بخاري مسلم نسائي ومسب رواية نوى حافظ بن حجر اسقلاني رحمه الله لوزوى إن حديث تا من فاتا روى صد هيدي يفيز يعني كاستي نيوشن يلدشني أردا حلال تير يعني قيبت أو شير جناه غلا شير اختيل تارو وبيغمبر دين عليه الصلاة والسلام هداز ياب جوزا سقون وچیز لهای تا پپاریز خوش قیز بدی اختی احوالات تار قصیار اقیز يعني پیغمبر دین صلی الله علیه وسلم چیز قلورز بکی يعني عربی اختشار یابگون اختلاط کن اختی احوالات تار قصیار قیو مشات ولا وش وهكذا هذا كلا زرفتارو هلبته هيبت أغوج جدي شت زرفتار وا شيء قاعدة دلدي عربي مشات ولا وش وهكذا نسا مشات ولا نوش دي شهلي اتم دي تعرفه هذا قسام ولي دين دار ولي كارخا هذا مال دولت كارخو كسب ولي كارخا وهكذا شريعة اختيار ويدا اگر ظلم زوج كيتا زرار جزوز كيتا إمام ديز شكاية داي وهكذا قالور زوكي اختيار وزوا مكو يلدش ريليك قسان خسيتر كارخان تعرفه وهكذا هذا حقار وحكوز ويدي هذا كارخان وهكذا قسان وزوا قسان اتم ديز بارك الله والغون شكر الله ديز عالم الغزوة عائشة رضي الله عنها إن القيبترز يابجوز أتسوق نواش أم خنا الله مسامية وشيز لهايتا اتمار الله يعني ذاتا قصة يسكيتا إن وقتني مسألة يسكيتا قيبتيا وحرام إسلام دا يعني وشكاية توتا فاني إمام دي شكايتية هذا نسيه قد يسا إنسان دي الهدى شيء تخايتا أدخلها رخا هلبت حرامية اتم خيتن ومساد خيتني وهك أني حديث تقلور زوكي صد لا اتم دي قسام لركا رخا مشات ولا وش وعلا سفر غلوز خفايتني هلبت صد لا كاستيز خيل قوز وش يسكيتا وعلي قال جاز وش يسكيتا يعني هملهوني مقصد مثال خوري إنسان رزلهنا جدا البته إن وانا تايدني يعني قصة تيم دكار خيلا خير دا إيدا شيء ويلي قنتهم بطل وهاغاني إسلام دا قتي قدا غيها حرم يها ولين سير كجدا الأقيون إتم دي هيتني مسين على قيار اختلتار إبرا شوخش كارخا حرم يها إسلام دا يعني وين لا أم زيف دي توش ويك أهدية لهايتني أما هارس شيء رخدا شيء توش ويلني حقيا كتشيز ويدي الله دوشي سلامت ري والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله مكي حديث قاعدة ترسل دوام ده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد الحمد لله إمام ترمذي الشمائل المحمدية بركة الكتاب قالون دوام أرزو يعني محمد پیغمبر دكاي عليه الصلاة والسلام حديث هار قالون دوام يزوى قويش ني تصور قد لهاي حديثي وقعنوا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام كسون كايا لهزوى البراء ابن عازبة پیغمبر عليه الصلاة والسلام كسو دايلا إرشي كباش إرشي قينك إني كتونا إقله داي رب قني عذابك يوم تبعث عبادك أيز ربي ونزو عذاب دكا قطار مشي عذاب دكا خيخ وي لقار قيامت قصركا قرغار قيديلا يعني أخيرتا الله حزيفة دي پیغمبر دي صلى الله عليه وآله وسلم كسوديلا احتي دعاك يلدي اللهم باسمك أموت وأحيا يا الله ويترسل دي رقيزوا وچانخ كزوا وأخرى قرغيل الهديتير الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور حمد خي الله تلديز قيلا قلوخ چلچان قغاي وچون ويري القنا هذا بتوخ كزوا دي الله دي يعني بخاري ومسلم حديثيا لهزو مؤمن رين دي دتير عائشة دي الله دلار ذكر پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم هار يفيز كسودايلا كبشار قنا يعني دعايز ويخيز أفغنا
قل هو فلاق وناس سورة كالنا قلي لا باشلمشنا چين لا باشلمشنا بدين لا التد ديتير وهاهيك بود سفر تكرار ديتير عالم الهزوة اولا افقنا كال ورطن جدا وقصايا والله أعلم قل هو كالنا يعني قل هو فلاق ناس كالنا افقنا أخبا قلي لا وبدين لا التدون ماد هكا قل هو فلا ناس كلنا أفكنا بدين لالتدو ماد هكا قل هو فلا ناس كلنا أفكنا ورواية يعني أولا أفكن تنوى وآخر دان هيك النجاز وهك أنجز والله أعلم لوزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم كسد إيدي دعاتير الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوية لهزو أبو قتادة دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سفر دويلا يفينق إلا كسدايلا إرتي قولك كسدايتير أكوني كبونيز مقالخنا كسدايلا انتيانا كباشتل قيلتيغنا كسدايتير يعني أكوني كبونيز أخواركم أطوري لهوز أخوارا أواتايوال يعني حديث قلورز وكي أخوارا أواتاي سبب هرقونا كانزو چنا يعني بدلنك يا وياك فتقراز ويساندس يعني زنكم أنس خوي أخوارا كليزنا أخوارا أودية وحكا وأما پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي عبادتك خبار قرطة لهزو أصحابي دي مغير بن شعبة أبو هريرة ومصبري رضي الله عنهم پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي أقون يرغي كباري ديتير قوشير تقوى ديوال عدد أصحابي له ديتير يا رسول الله قرآن دا چز خبرتن و وی خی گناهار و قیز وی گناهار نغیل قچونو لهنا ونا ایقون زحمت وچز قچوزوا لهاي للهداي أفلا أكون عبدا شكورا بزون شكر إزوي لوك جدشني يعني پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام صدز نقون تور علم قرآن و پیغمبر والغنوة يعني إن درجة غنوة الله تعالى دي شكر إزوها يقوز فارد كبار إمام يز مسكيدا سنة يار قوليز قفيلة و يفزني ساعات رالدي قوشالا قوزنك هبدايتير صلى الله عليه وسلم ونشازوز وقشلا قوت خيلا أسوق نكاب ديتير وهكذا سفر دويلا يفينك بار سنة يار ديوه دلز إي ديتير يعني ديوه هنك القيتاني فرق وشا سنة يار إيز في ديتير يفينك بار صلى الله عليه وسلم وهالبت فارس كاب خيلا أقوزارنا قبلتك القينا أويج نشلل إي ديتير صلى الله عليه وسلم مؤمن رين ديتير عايشة وخبار قرتير رضي الله عنهما پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم يفين كبنكا لهداي پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم يفين قلاي يعني عيشد لا قلوخ كسو ديتير أخبا قراغنا يفين كبار ديتير اكوني كبونيز مقال خيلا ويترقي ديتير وويتريني يعني قيدونا صدقون وياكي بودونا أخير دا سلام قون برا وقتارا قيدونا سلام غنا صدقونا سلام غديتير صلى الله عليه وسلم هم ويرلان قصا جريه ويتري اور لا قلوخ خزان ديو اغاتون گيركيتا اغاتيتير اخبا ازان وانا تايلا جنوبيس كيتا بدين چخنا جنوبيس توچيس كيتا دستامس قچونا فت بسكدس فيديتير صلى الله عليه وسلم لهذو عبد الله بن عباس ولد صحابه دي الله دلار ذكري ويچي خلاتير ميمونة قولا يفوني يعني پیغمبر دين يولدشني عليه الصلاة والسلام پیغمبرني أوز صلى الله عليه وسلم ويشني يعني عبد الله بن عباسني وپیغمبر صلى الله عليه وسلم سقطي جندل قيلتيغنا كسنا إلانا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام سبيلتيغنو يرغبتك ويشي يقال قيلتيغنا كسنا ويلانا يفين يؤخيلا وياك هدلا سكوس وليك وياك سكوس هدلا قلوخ يفين يؤخيلا قرارنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قسان دستمز قچونا كابز باشلمشنا لوزو عبد الله بن عباسا ويچيني قرارنا دستمز قچونا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام پتوا اقوزنا و پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويچين قيل قنا اخبا ارچي ياب قنا يزور نولدا يعني اخورا اوتري لهن تم وياكي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام دي زمحق بركانز وي اشارة تيرني سا روايتا بخاري دي ومسلم روايتيا ويش چبلا پتا اقواز ميتير لانا ويش قونا قلوكا قغانا ارچي پتاز قغانا يعني امام ني
وسط بتوا قوز وسكيتام إرشي بتا قوز وشيء يعني ونا تك كابزوز أتانا سا جينتيز وآيال مثلا شبلا بتا قوز ورتا هاكفون الله قونا إرشي بتاز قيجاز وبيغمبر دي عليه الصلاة والسلام أور خيز والهوز وبيغمبر دي صلى الله عليه وسلم قريكاتوني أخبامات قريكاتوني أخبامات قريكات أخبامات قريكات مات قريكات مات قريكات يعني تيق قريكات خنا أخبا سركات قوني صلى الله عليه وسلم أخبا بيغمبر عليه الصلاة والسلام سقولكتي أقالتني يعني كساني كسانا كي خوخ دين وان قدي وال ومؤذن دي أذان يهيلا قرارنا قزيل قريكات سنة أونا يكوني فارد كبون ويليغلي ومسكيدس فانا فارد كاب إمام ياز أوناي صلى الله عليه وسلم عالم الهزوة إن الكلي حديث توش لهناي كسانا خوخيانا قرارنا دستمس قشون تونا كابنوا يعني خوخيان لهايلا وانا قطنوات أني لهاي جلدش أما ديرين ديز أخوارز فانوا وعدد يعني يواشتك أوير جيتا وان قزويدي وياك مثلا غلي تليفون غلي وزنا خارل فنس خوي نوان قزو تليفون وطن كمزني خبر جزو وياك وزد غلي وتليفون قدس كان كيتا هسات قزو خبر جزو يعني ام تم ديرين ديز اخارز فن ويتوش دستمزني چور خن ويتوش اما ديرين ديز اخارز فيتا البته دستما چور جزويده وهاگن چیز حدیث را چیز و پیغمبر دی صلی الله علیه و آله و سلم الهزو کی پیغمبرار ویلیر کسایتانی ریک سوز ویتوش اما پیغمبرین عادتیه الله دین پتا ویلیر کسایتانی ریک سوز ویتوشیر خون اون و بعض وقتارا انسان خیز کسانو اخوار کموق ایسا وقت نخواهید پیغمبر علیه الصلاة والسلام اما وقتار همیشه ریک کسوز ویتوش ویلیر کسوز ویدی پیغمبر دین صلی الله علیه و سلم پیغمبر خاص عملية إنسان ريز البته ريك نكسوز ويديا يعني وساتشون كان خبره موزويتوش تقوز ويديا يعني ريك كسوز ويتوش لهالي يعني وياغيا صلى الله عليه وسلم سأسفركتي قصة كانوا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم وعد أصحابي رقي وزغلط نوز غزوة تحقيز ويتير خيبر ديم كوني كابجة ستميل وقتار ماز الله بغلط نوز پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم وأصحابي كسو داي والخنا والله هنكي بلالز وهون كسو مير كوني وقت كل شو خراو دي بلال رضي الله عنه إنسان سقدار يفين كبار أونا قوزنا أخبار ما تسوغنا دي براريز أقالتنا أتسوغ أيش كدل أخوارو فينا راغ قتنا چميخنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام أول أخوراوتنا لانك يا بلال وينك سنكي يعني وشيز كسنا الله يا رسول الله زن أخوار الفن لان هاون كيز صلى الله عليه وسلم أخبا أزانغنا ويليغل سنة ونا إقامة ونا وجماعة كابا ونا بري إمام دقوزنا جماعة كابا ونا يعني أخواركم غايتا هاكا سنة يعني إزويدي أزان إقامة بري إزويدي وسري ويتا أصحاب لهنا مچنا تخسير كار خانا چون اكوني كابا قاينا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لانه که اخوار کوی انسانی تقصیر کار توش همی گناه جزوی دی اخوار گلاشید کاب گجارو ورلا البته لهای جلتوش انسان دی کسون تیز یفتی و اکنی کپونی وقت تایل ها ارد کسوز سبب ارقان تیز و ام لیتمر دی منافق دی صفتی الله دوشی سلامت رای اما رد که جزوی ممتر غلطنا اخوار الفنا و یکی چیز خبرسوز اخوار الفی ممکنه حکت وقتون البته ام پتلا انسان دی اخوار عود نکاز ویده يعني يلدش دكميك نكاز أخرى عود نكاز ويده وأكسر لهن جدش يعني وقتون دكسنا وسبب أرقنا بدلني كتيجنا زون أخرى عود تورتا بتوجو يلدش رزويده أخرى عودية ويش قراورتا أم أخرى عودون إنكار دل يجي خنا كاز ويده يعني إنسان يا ريت كأخوار كمغنا إحسا كلا خيتا جناح ويتوش والله أعلم ويشني قنوات لهاي حديث عبد الله بن عباس الوزوا الله لا رزقه پیغمبر صلى الله عليه وسلم يفيك بار تيبو دركاتي ديتير والهوز وعائشة دي الله دلار ذكري پیغمبر صلى الله عليه وسلم عادت يعني يفينك باريز ويده أخوارك مغنا احتق الله خنا يفينك بتور يفيز اكونيك يقوز تيق ادركات قيديتير عالم الهوزوا في عادت وچيتا هدل سركات ارتوخ قيزو شيئة يعني وهار يفيز بدركات عادت يتا أخوارك مغنا تخنس خوي يقوز قضاء قيزوا قضاء قيزوا نيفينك بار قود وعادت هميشه يريديتا مجيد واديتا رقود وهكا انفارتوش شاز يعني عادتها وسكيتا قورت قصاني والله أعلم وبيغمبر صلى الله عليه وسلم إيز ويدي تيبو دركات وسريواتات صدركات يتاني أما يرغي سوريار ساعات رالدي برا أم دايتير ولو دايتير إيز باشلمشتا ليفين كاب ازيل قركات يلدي ازيل قركات إمسونية أخبا وجا يرغي كبار
لوز وسا صحابه دي وشي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يفين كابي كونتا زكس قلور تلان لوزوا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم اولا ازيل قركاتي ديتير اخبا لاب يرغي قركاتي ديتير اخبا هدلا اغوز قركات اخبا هدلا اغوز قركات هدلا اغوز قركات هدلا اغوز قركات واخير داني سا ويتر قديتير تيبو دركات ويري مؤمن رين ديتر عائشة رضي الله عنها خبر قول پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم يفين كبنكا لو ديتر پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم رمضان وترا وياكي اما يقرا صدرني صدركات لا ارتخ اورتش يعني عائشة ديت حق اكونوا رضي الله عنها ويشيز اقول ويشيز دي خبر جوزودا البته دات ابو دركات اور وختار كان ودي مكي صحابه رز كونوا والهزو عائشة دي پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام يفين كاب ايديلا قدركات ايديتير نخبار قمر ادا يرول ويرغيول اخبامات قدركات ايديتير نخبار قمر ادا يرغيول ويرول يعني يرغي يعني برك الديتير اخبا قدركات ايديتير أخبر عائشة الوزوة ويشلهان ولد پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام يا رسول الله أتنام قبل أن توتر ويتر تونوس كسان وني ويشلهان ولد يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي زويلير كسوز وطني ريك كسوز بيتوش ومسا رواية الوزوة پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم يفيز صدركات ديتير ويتري سركات قيديتير أخير ده و ارچی قلقتی اقلت تیر کسوده تیر اکنی کاب جدالده ازان دی وان قدالده و اثر روایت عایشه دوزو که پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام قدرکات نیده تیر یعنی فیز قدرکات نیده تیر و امام مسلم حدیثیا حذیفه ابن یمان دوزو که رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی یفین کاب دایلا کپونیز هاکون کموزنی الله اکبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمه لهاي لاقلوخ الفاتحة سورة الأخبار البقرة سورة الدي يعني يخسرني تصجيه هذا لاقلوخ ركوعي دي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم يقغزن سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم أقوان تكرار ديل دا هاق أتشل أقوزر قوان ويك هاد لا سكوست إميل هاقوان يقغزن قوز ديل دا أخبخ كجدي لربي الحمد له تكرار ديل دا ها ركوع حيقوان يرغي كانتا پشتي حاقوان يرغي أخبر سجدة دس في داي سجدة سبحان ربي الأعلى له تكرار داي كوتشل أقوزنا البقرة كيل داي قوان وقت قضاي سجدة داق إلخ كجنا رب اغفر لي له تكرار داي ها سجدة دي قوان خنتا ها قوان أتسوغنا تا أدا البقرة آل إمران نساء سورة المائدة وياكي أنعام سورة كيل داي قوان يعني هبر ويرك إلنا يعني قرآن دي ويش نقاط جي صلى الله عليه وسلم لهز عائشة دي الله هدلا رزقوري پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيفيز فاتحة كيلنا هدلا قلوخ سآيات تكراريز خانا لنا هان يفتي يعني يفين كبار ويري هان سآيات تكراريز خانا يعني چنا يرغي سورة يرخر الله چيز وچيز كيتا غوچي سورة يرك إليز تكرار جدا يعني مثلا قل هو هيقون كاتن تكرار جدا ومكي سورة ير تكرار جدا هان سآيات تكرار جدا إذا كهدت قنوا يعني هيك أني جاز والله هاي عليه لهزو عبد الله بن عباس صحابي دي الله لا رزقه سقط پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي يفين كاب إيديلا ويش نقل كانوا لنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام أقوان قتشل أقوازنك عيلز ويلنا ويش بيسك والله ويش ينقلزتن له هذا خبر قنما وش تروي قلزتن ويدي يعني أقواز تكنا غلطنا پیغمبر قتشلتنا أتسوق كان لنشيز رضي الله عنه لهزو حذيفة دي الله لا رزقه سقط پیغمبر صلى الله عليه وسلم يفين كاب دايلا ويش بتاو قويلنا يعني هذا قال سنة الكاب زوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي سركاتا فاتحة كالنا أخبار البقرة آل إمران نساء سورة يعني بتقان نتسيري تشينش كتاب دين حقون كالنا لنا سركاتا أخبار ركوع ديس فيلا حقون أقوزنا خكاش خيلا حقون أقوزنا سجدة ديس فيلا حقون أقوز قوننا عالم الهزوء پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي تعمل كالر وقتار خنوا يرغي أور وقتار نخنوا هلبته إما جماعة تقل فات كبنا يقون يرغي يرز وشتوش إما تك جوازي وهيقون قاتني يرغي هيقون الله عزوة والله أعلم الهزوء عائشة دي رضي الله عنها پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم أتسوقنا كعب دايتير وقرآن أتسوقنا كال دايتير كبنا قانصد يخسر آيات هماز قراغنا قتشل أقوزنا كال قونا
أخبا ركوع دس في داي سجدة دس في داي وهاقا قعد لا ركعتني. عبد الله بن شقيق دي تابعين دي رحمه الله عايشة دوا خبر قناي رضي الله عنها پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام سواب دين كبار كايلو دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي يرغي ال ديلان قچل قوزنا يفين كبار وأخبا ماد يرغي يرغل ديك ال دي أتسوقنا وأجر قچل قوزنا كلنا كابز وسيتا ركوع سجدة هان قچل قوزنا واز düz iday. Eğer atsuqnak elzvas hita ruku' sajda ni ha atsuq iç kadal iday. Yani ruku' emil qila gozwa sajda hadla sakus para qila goziz. Wal huzwa Aisha di Allah adlar zikre Peygamber di sallallahu aleyhi ve sellem para waqtara dünya da fiz muqal atsuq ni detir kpar. Alim Allah huzwa farz kap eğer nichaz was hita yani insan azarluya qoçala qojez was tazwa ha joz atsuqna jeda. Amma الله عز فرض كاب اگر اتسوق نورت كاب قبول جز بيتوش ها قچل اقوزنا اون شرطيه اما سنتار الله عز وجل اتسوقنا جز ويدي ها اما الله عز وجل اتسوقنا اون اسكوي سنه ياري فين كبار قچل قوزنا اون ويدا سپاي ثواب جز ويدي زور جز ويدي واگر نيشازوز الله عز وجل غلطنا قچل قوز جز وچيز عذر اواز оправдание اواز اتسوقنا اورت سنتار قچل اقوزنا اورختني ثوابوا واما فرض يزويدا الله عز وجل نيشاز وز ازارلويز اتسوقنا اورتا هلبتا قچل قوزنا اورختي ثوابوا ويدا وبيغمبر صلى الله عليه واله وسلم يفيك بار حتى ديوي دلقاخنا ديوي فيس ايديتير قبلدك القن وطني القن وشتني هينك القن وطني فيتريار يفيك بار ديوي ديوينل ايديتير هلبتا فرض كاب وقت تايلا ويچن ديوي دلا قبل ذلك القينا قشلا قوزنا دوزي يديتي صلى الله عليه وسلم يعني شواني أفتوبس تا ماشين دا أتسوقنا يفين رخفيزوا يفين كبار جزويده أتسوق أيش كده وفارس كابني جدا أتسوق أيش كده مثلا سمولات تا إيشيل أيربورتل إيش قيدل دي كبون وقت فيزوا جيد جزوا راقة ولا هاك تجوز أتسوق أيش كده فارس جدا إيجر سمولات تا قرانا قشل دوز جزوا شيسكيت والله أعلم إدلا أقلق قدوة حديثة صحابي ري هارد شبيز چيداي والأكور والبيغمبر دي عليه الصلاة والسلام أون واي سنة ركارة خازوا شو مدركات أون وتا عبد الله ابن عمر رضي الله عنه وزوا وچي بيغمبر دي قلد عليه الصلاة والسلام نسيان كبون وليك قيركاتناي هاد لا قلخني قيركاتناي مغرب لا قلخ قيركاتناي وعشاد لا قلخني قيركاتوناي قولين قناع يعني السنة يارك عليه زويدي فارد جماعة تخقلد مسكدا ومؤمن رنديتير عمر رشتير حفصة دي الله دار ذكري لوزو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قزيل قيركات سنة ديتير فرض كبون وليك كوني كبون وليك وهكذا عبد الله بن عمر وعائشة دي رضي الله عنها وحفصة پیغمبر دي يولد شارية يبر لوزو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام نسيان كبون وليك قيد قلوخ قيد مغرب لا قلوخ قيد إشاد لا قلوخ قيد وهكذا كوني كبون وليك قيركات ديتير وهكذا رواية تروى راغدون كبون وليك قيد ديتير سا رواية قود وحديث هو پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم راغدون كبون وليك قدركات سنة ني أورتا الله داد رحم أوري لهنا دعاء ونوا وسا رواية تانية نسيان كبون وليك قدركات سنة قلوخني قيد سا رواية يعني اختين سوا بارا ولوزوا نسيان كبون قلوخاني قدركات أورتا يعني قد وليك قد قلوخ وحديث ويدا تسيق قدركات سنة ني أورتا جنة تقال اتقد لهن والله تعالى دي وأبرني أكين كبون وليغلاي قيد نسيان وليغلاي قود قلوخ قيد مغرب لا قلوخ قيد إشاد لا قلوخ قيد وبيغمبر دي صلى الله عليه وسلم قولي ويلا وياك سفر دا ويلاني ساج وزني مكي سنة تارتورتاني يرغل رقير ويلا فيتريني أكين كبون وليغلاي سنة ساج وزني تاغن ويتوش والله دا يتر بيغمبر دي عليه الصلاة والسلام أكين كبون وليغلاي سنة دنيا ودنيا دا وقونشي إرلاني خير ليا بس فرض نمات هيك هوي أكين كبون وليغلاي سنة دنيا ودنيا دا وقونشي إرلاني خير ليا سكيلا فرض هيك هوري بس أدان ثواب أدان خيرار هيك وانكوي وهكذا حديث راتان ويدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم كي هار أذان دين إقامة دين أراد كابوا يعني أكين كبون وليك البت قلا نسيان كبون وليك قلا زوا رادون كبون وليك نقعد نجدا قود نجدا يعني صد نتورتن سقناهنا وشها مغرب دين وليك نقعد جدا أورتا إيشا دين وليك نورتن جدا أذان دين إقامة دين أراد أويد إيز كانز ويدس حديث الله هايوال نافلة كبارية يعني ثواب دين
او رواتب پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام عادت یز همیشه اونوای يعني برا وقت را اونوای ابر نسيان كب أملي قود قلوخ قيد مغرب لا قلوخ قيد عشاء لا قلوخ قيد وكين كب أملي قلي قيد وهكذا يفين فيتريني أدا ساج وزنش نالهاي تير ترجورتوش يعني شو الله غلط نوز يفين كبار مثلا بدركات ودركات جز واش تاني هيش تخاي سركات أو نكسوس فيتر تونوز كسوس ويتوشها وهكذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ضحى كاب إيديتير يعني راخ كاتنا بريمير ناس تصوات قاد من تلاتونكم مزني باشلامش سويده تا نسيان كاب جيسا تصوات قاد من تماز أقواس قيزوا يعني هي أردا سريواترا قدركات و چیز كان دايقون ارتو خار دايتير بعض رواياترا مجد ركات بعض رواياترا رقود ركات ضحى كاب دايتير وحديث تلهان ويدا بودويش نبتقات صدا أغانا كانزو هارسي إنسان دي وشيز لهايدا حديث تنويدا هارسي إنسان ديس بودويش نبتقات جلغا أوا هارسا جلغا دل يعني سستوار هارسا جلغا دل صدقة هالسوا ولوزو كي ضحى دي قيركات سنة أورلا هم بودويش نبتقات صدقة جي هجزوا لوزو أبو سعيد الخدري دي صحابي دي الله دلار ذكره پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم ضحى كاب إيدي تير يعني هاري قوز صدرني ترقي دا چير اخت وقتاج داي ترق داي هيش وقيزة كودا چير دا يعني إيداي أقوزار تونا أقوزار داي يعني وبشي قيز ما چير قيز أقو داي اخت وقتار نجا داي بعض روايات راتنو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام دواملويز يعني بستيانا زهر دي بلي قدر كات سنة إيدي هذا خبار قول الله يا رسول الله هنا دواملويز يعني هار قز ها أرد قدر كات سنة إز والله هايلا پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام لهنا ها أردا تصوري ركرار أقايجزوا زكان دا ها جوز صالح عمل خير عبادة خكاش كانوا يچين لوز وصحابي دي وچي پیغمبر دو علیه الصلاة والسلام خبر قنا يلدا پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام قولي إزوي ومسكيد إزوي كباركا پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام لهنا وزكواز وزكوال يريد لاني مقالي مسكيديز يريد قالر لا أما زاز سنة يار قولي إز باركان دا مسكيد لايني فارز كاب هلبتا مسكيدا ريت كوختار خانو سنة يعني مسكيدة أونو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يعني قالورون بطلها صحابي يعني إكنا كان دا إقوامونا كان دا أما حديث دا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لو داي الله تلزويري لان پرکانز بكبار قولي إيزوي سنة ياريا البته صدن تكو ديوال تيك فرز كبون لا غيري فرز كاب مسكيدة جماعة تقل إيزوي دا البته يعني ميكروفون غلا چيز أزان ياي وقتن وان قويز بتا حبرين خباء ويد فرز يا واتسفر مسكيدة أون يرغل الله يبرد البته فرز توش أما أتايته البته سوباريا قدم ويري سوبار و درجة يارخ كارج ويد جونا هرميشز ويد هار قدم ديز في دلين خ كدلين قويشني يحصل نتيجة لا حديث إن شاء الله قيد يترسل دوامي دا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام سواب دي سوير قروال عليه الصلاة والسلام والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الحمد لله الشمائل محمدي ولدي كتاب إمام ترمذي رحمه الله كالون دوام إزوا يعني محمد پیغمبر ديكاي عليه الصلاة والسلام حديثار أقان وچون بدوش لهاي حديث ريو پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين سيقون كا حديثار كيد الله بليك سيقون لهاي لا يعني فجر لا اكوني لازلوق إلا راق في دل دي نده شيء كيرغل كن الله جليا نية توز يعني الله تلديز عبادتي زو هذا أمر إلى قدوم وياكي ثواب دين سوير ثواب كانز وهكذا سيو تكسر تنركوا حرام ركا يرغل كن مز خين فيلر خين يبار خين هماني سيو قنيا وها سيو قن كا يزوا البته سا رمضان وزرسا يعني نده شيء كا يرغل خنا سيو قن ها وقتنا أما هار وقتنا قاز وسيوية حرام ركا يرغلكم وسيوقون إجخي عبادة ركايا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي پرا قدايتير صد لهاي قد لهاي هار وسرا بوديو اكتي ورصار جداي ها وسرا پرا پيقار قدايتير مثل شعبان رمضان لا غيري قلاق الدي ها وارز قلاق الدي سوار نقورتشا صلى الله عليه وآله وسلم رمضان وسران سيو هلبتا إسلام دين ودستكتك ركن كاس ركن يا الله سبحانه وتعالى القرآن دلهن يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ومكو أيتاني حد لاقلوخ قيزوي أي إما غن ويبور كيسيو قان كيان وفارزيا كلا وليق لايبريز
هيك فارز ونويتا خويت ونويتا بلكو كين الله دكا كشتي تقوالو برجدا يقول قزوي حديث را عائشة دوا رضي الله عنها وأنس ابن مالك وخبار قول پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام سيوقونك لهداي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام سواب دين يعني رمضان لا غيره سواب دين سوار قدايتير نلهدا إذا أتودش يعني حقا غلط قدايتير و أتودايتير سوار نلهدا أدا صدرن سيو قدش إلا خلق يعني حقا غلط أتودايتير أنس ابن مالك الهزوة الله رزقه پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده أقوى سوير قدايتير نفكر دي أدا أتودش لهنا أخبا أتودايل ده يعني سوير أقوى زار دي نفكر دايل ده أدا سوير قدايتوش يعني حق أون يقار قايدي وحق أني وزكان كيدا أما كفونال أكون كان كيدا كفونال أكو دا يفيز أجر وزام كسنا أكوز كازوتا كسو دايتير يعني كسوني دايتير يعني كفارني دايتير سويرنا قدايتير أقايني دايتير صلى الله عليه وسلم يعني الله تلدز عبادتني إزوا وبيدين دزني راحت وال ودخ نجوزوا والهزوا عائشة دي الله لا رزقه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي رمضان وتسر الله غيري تم يعني كامل ويري هوار قلاق الدي سوار نقرتش وأم سلمة الهزوا رضي الله عنها پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام شعبان وار پرپای قدایتیر سری وقتا ویری قدایتیر یعنی پرپای لهج عليه ستمیل يخار قلا چیز ها شعبان وار پشتی ویری قدایتیر الهوز صحابي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي هار وسران قلاب بديو قدایتیر و تمیل وقتار جدای جمادی يقوز قنطور يعني برا وقتارا جمادی قوزني سيو جدایتیر و حديث الهان ويدا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام تك جمادي يغ سيو قمير جدا سايوغ وليك وياكي سايوغ قلوغ قرطا يعني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إن بديو قدا إلى جمادي يغ واتسويها يعني تك قازواتشرها قلدي وشذات حديث توشلانوا لا يصومن أحدكم يوم الجمعة كليس سادني جمادي يغ قلدي قاز تخويها وياكي سايوغ وليك وياكي سايوغ قلوغ يعني سايوغ القرزو هذاك ها جوز قاجز والله أعلم والهوز وعائشة دي الله دلار ذكره پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي هار وسر بوديو سيو قدايتير هذا خبر قولا هي قار قدايتير الهوز فكر قدايتشران هي قار خنا قلا خنا يقلا خنا أخير دا خنا وارز أتصاي وقت خنا أتصنتور وقت خنا فكر قدايتشير هي قوز خنا أما بوديو قدايتير هار وسر صلى الله عليه وسلم وهكذا الصحابة الرسول پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام صدلها وقود لها يقارج فكر قدايتير وسوير قدايتير هذا حكمة سبب وشل هيدا حديث راتان وزوا تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم صدلها وقود لها هفتدي يقرا إنسان ري عملار خكجز والله تعالى يعني الله تعالى كليكزوا وزكاندا هاجوز زو سيوغوز تعرض الأعمال يعني الله تعالى ديز قلورز الله تعالى هر شيء چیز وطنيه أما الله تعالى ديز هذا الخكاج دو وقلورز وهكذا إمام مسلم حديثيا بندين لكتس سيوقني سبب پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي جواب قال لنا هفتدين صد لا يقوز زون دي ديز كان ويوغي لنا يعني إيه قي سبب وز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام هفتدين صد لها يوغ بهمشة قازويتير ويري ورصارا يعني ويري هفتيرا وهك أنا قد لها يغني يعني يسقطنا هار هفتدا قيوغ يعني بندين نشتويب سيوقا سنة سوابيا الله تلدز بركان زوي يقاريا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قدايتير وسر رواية عائشة دي الله دلار ذكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم لهزوا هار وسر بوديو قدايتير سا وسر سبوتا وخدنوي بندين لك جداي هاد لاقلوخ قزوي وسر فتورنيك سريدا چتوير جدتي يعني الله سو يقاريا بيل دني لهز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قدايتير يعني كه إن يقارز وسوا كه يقارز وسوا فكر سا إن رواية ترويرك وتقول پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام بجور قنوة سا رواية هار وسران قليا قدايتير بديوغ سا رواية فكر قدا چيري قليا خنا يقولا خنا أخير دا سا رواية أنا عايشة الوزوا لطو يقار قدايتير وارز أتصاي بود يغيا
وهكذا حديث دليل وكي سبوت دين سيو قاجزوا أما البت هدلا سيوغ وليك وياك سيوغ قلوك قنوس هيتا وشلاتا پیغمبر الله عليه الصلاة والسلام قدغة ويدا لان ويدا لا تصوموا يوم السبت رقود لهاي يعني سبوتا قيل دي تك قمير سيو قمير لهن ويدا سيوغ وليك وياك سيوغ قلوك قورتا مشات والله واش وياك نها بودي قار قدايلا غلز قدايلا اوت نسكوي عاشورا دي يقوز اوت نسكوي عرفة دي يقوز اوت نسكوي سمشات والنوش والله اعلم وياكي جماني سبات قورتا والله هدايت البيغمبر عليه الصلاة والسلام رمضان وارد قنا وأمي وارد سارة هار وسرا بوديو نقورلا يعني يس إسان إلى القدر دي كامل يس سيو قركيت يعني ويش نسيو قزوي هي ثواب جزوة which is لهايتا ساقان سيو تسقط سيو هيت كيز بيد الله دي سبحانه وتعالى وش هاد سايز وي ثواب الله ديز تسقط قات كيز بيد ويرلان تميل هذا أرتو خارج بيد يريد وشل قام ويريد وشلان برا أرتو خارج بيد الله تعالى دي نيز كان هيتا يعني هيتي نية القنوة وهيتي إيمان القنوة إدلا قلوخ عاشورا يقا سيوقا كار خزوة لهزو عايشة دي الله دلا رزقرا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دي ومكي أهل دي عاشورا دين سيوقا زويتير وشلايت يقوز الله سبحانه وتعالى دي موسى وأدن خلق سلامتنا قطار مشنوي يغيا فرعونك وفرعون وأدن قشنار هلكنا ويغيا شكر يز الله تعالى قزويتير وبيغمبر عليه الصلاة والسلام مدينة دي سختايلا امرغان ويتير ها يقوز سيو يقلهنا يهودر نقزا كون ويما پیغمبر عليه الصلاة والسلام يقلا هيدا فأنا أحق بموسى منكم زوم موسى ديان كلان مقاليا وشلاد پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين ستخيما پیغمبريا يهودر لان البتة ومدينة دو أصحاب امرغان ها يغسيو يقلهنا أخبا الله سبحانه وتعالى دي رمضان فارز أور لا قلوختي نيز كان هيتا سيو يقلهنا عاشورا دين نيز كان هيتا أقاي يعني صوابيا وهالبت پیغمبر عليه الصلاة والسلام له ديتير أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله زأمدي يزوى الله تعالى دل عاشورا دين سيو قورت السيوغ الله تيسان قناهار ويري غيل قشد لهنا علم رلهاي والهالبتة غوچي گناهار وش لا چخي گناهار توبه كان ويد الله دوچي سلامت ري عاشور دين يوغ هي غلايتا مصور ما ورسارل صدلاي وارديا يسا صدلاي محرم وتران صدلاي يوغيا وبيغمبر دي صلى الله عليه وسلم اصحابي رقاديتير صدلاي يوغ عاشور دين يوغ ويهودرين ها قزا كورلا بيغمبر صلى الله عليه وسلم لنا قيد هيسيز زو امو قايتا إن شاء الله زكود لها يغني قدا يعني يهود رز أخشار تجد يوال يعني قيو قازوها سيغ ويكتنا عالم رلا هايوال عاشور دين يقاز قجر وقداي صدوير لان تميل سواب دين سيغيا وسيغ ويكواز يمقيوغ وياكي تصد لهاي وتصد لهاي يعني عاشور دين يغني وحد لها قلوخ قازوي سيغ إيمان قيوغيا يعني ويليخ قاجز واشتا قلوخ خايخ يهود رز أخشار تكون بطل وياكي ويليك نصاد أرتوخ ياخ قلوخ نصاد ياخ ويش نياخ بود يغجد يوال يعني سيوغ خيتاني ها سواب ديكا كات سويدها قصايا هشتخاي سيوغ ويليخ قاح حديث تلا هايوال زو أموق أي تقيد يسير زا كود لهاي دي قدلهانا يعني كود لهاي ديني تصد لهاي ديني أخبا كليكس تخيار شنا عاشورا دين يوغ سيو قاز ويدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي يقلهن چز قلورنوا الله تعالى دي شكر يز عبادت يز وهكني فرعون وأدا قشون هلكن ويغيا الله تعالى دي موسى وأدا خلق مصور منار سلامتنا قطار مشنو يغيا الهز أما كيزو كدا إيران دي رافزيري شيا الهز وي أبر شيتا توش رافزي ياريا ها يقوز چپيچب كتاز چرار چخوز چلو بكرولوغنا يعني شريعتا أوچير يا حسين الهز يعني تاريخ تكان ويدا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام ريك الله يختول تير حسين ظالم ري يهن ويوغيا يعني الله دي قدار ياز ها يقوزواتنوا يعني ويرد سيو قدا إلى الله دي شكر ياز إبري چبي كتاز ويدا رقارل نيوتا زنجيرل إما تاريخ دين بداية حرام وشركين ولا خاريا وهكذا بعض برهين هي يوغ سوار خيز ايزوا قصا يير بكار ولقنا ايالرال سوار زل قرزوا يعني يا إكتوش يا أكتوش سيو قازوي ديشنا وهكذا نشير خست خيار
اگر وا سیو قاج زوشتا هم قد ایده خاص عبادت تراویتش ها يعني اللهم مثلا هار عاشور ده زا اختين صداع جوزويده وش لا زواسي وقاج زوش وياك هار عاشور ده يقتل زا يقون ارتخ اختين عبادة تاريز ويده و اما عادي يخيش في زو سي وقاج زوش الحمد لله الله نوجه بدوش نتصل هاي حديث مؤمن رديتي عائشة دوا رضي الله عنها خبر قول پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي الصوبي قيل دي سي وقاد يوها ويتين لهايلا يقول هداي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام عملار ويري دواملية أخبروا داي كوكا نيوا الله دا أدا إيز ويقوم عبادتار صلى الله عليه وسلم يعني سوير قاس كيتاني وأما عبادتار كيتاني پیغمبر دي صدوان أقا أركيتوش صلى الله عليه وسلم يعني مثلا كل فكر سه يفين كبار أقوى إيدي تير ساعات رل دي قوتشل قوزنا قوتشر تقوى دي وهاغاني فكر سه سوير قادا تير ان الهدى إذا سوير سقوزنا أقوزار زوش يعني غلز قزوها يعني من نيوا الله ده بعض صحابي الكيدا زلا الله ده زهاري خود قد الله هاي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي أك أقومر لهنا داود پیغمبر دي سويق لهنا يعني والله حق الله عز وجل سيوقاز لهنا قالور أورتي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم وهاغني تشيركو استخيار سيوقا يعني رمضان وياكي سواب دي ام اقوى الله تلديز بركان زويس عبادت يكي لهن ويدي سي زوم بتل قاز ويدي ادان خير اويز ادان صوبار زاقود لهن ويدي يعني حقوى الله تلديز بركان زويدي وسقان سيقولا بتقان نتصدي سان جهنم دي كايرغاليز والله دي سبحانه وتعالى إنش خي عبادت برا إنسان أريد كايرغالي سواب دين سيوار قازوش بعض إنسان روا جازوش قاجزوش يعني كي صحابي بعض بروا قاجزوي برا بعض بروا قاجزوش يعني ووش عمل برا جدتا هدل هرس خوك ودوام لخوك بعض بر قرآن برا كالدي سيوار تميل قدي ذكر برا يزوا سيوار تميل قدا ويك سيوار قاجزوش وهكا يعني الله تعالى حمد خوي إسلام دين ده يعني ووجد ده هم هدل هرس خوكم بدويش نتصل الله الحديث لوز عائشة دي الله دلار ذكره پیغمبر عليه الصلاة والسلام قوليس خطاي لو يشي بتاو حولا له ده سديش هلقوي خديجة دي الله دلار ذكره مقابر كايا يشي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قال له ده زبتاو سديش هلتنوا أدا يفتي كابز ويدا قوستونا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يقول لنا عليكم من الأعمال ما تطيقون كلا الله أعطيك ولا خار يمين يعني كسرنا يا كابنا يا الهجلة فوالله لا يمل الله حتى تملوا والله كين درخ مش جدل دي الله تعالى درخ مش جزوش يعني كين درخ مش كيل الله تعالى درخ مش جزوه درخ مش جزوه هايلا إما الله سبحانه وتعالى دي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم تشاو هيك قاعد نتشنا حق الهزوي ده وش البخاري مسلم دين حديثية پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام حق لهنا يوتشيت هيك الله يخيتا الله دي سبحانه وتعالى لهاي جالتش أداز يعني ناقص صفتها ندستاتك وهك أنشنا مخلوقات ريز وخشار زوش يعني الله تلدين درخ مش هني إنسان رين درخ مش وال صد يعني الله سبحانه وتعالى وش لهنا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الله تلز أخشار وي سشيني ويكسكاسنا ويتوش وأم هارت شيء وانقذ هارت شيء أكوز ويدي سبحانه وتعالى يعني إيه حديث يعني كل مسألة بعض آيات الله سبحانه وتعالى كي كافيري الله تعالى دين دل قرينار ولا زرفتار ولا پیغمبر القرينار مؤمن القرآن دل حديث القرينار ولا الله تعالى حبرزني بلاغوزوا حق أكونتي دوال برقي إزويلير عمر قتنا سجدة قسمتي زوش لا إله إلا الله كلمة قسمتي زوش الله تعالى كي حبر جواب قنا الله يستهزئ بهم حبر قرينار ولا الله تعالى حبر القرزو حبر كقرينار زو مسا آيات الله يوال سخر الله منهم الله تعالى حبر القرينو يعني حبر حق إزو الله تعالى نهيك إزو كل فكرة سماسا آيات تيز حبر خطريت سوا الله تعالى خطريت سوا يعني الله تعالى حكتي صفته وني صفته أما نقصان والله تعالى شنا مخلوقات أخشار إزواني ويشيز هيك الله يختا ويشي حق خبر جنوا يعني الله تعالى يريد حق إزواني يعني خطريت سواني ألدت عمل دار والي إزواني مثلا كافر مثلا شبي واحد مسلمان شبي واحد الله تعالى ألدت مشارز الله تعالى دي حبر ألدت مشارز ويدا بروسشن الله عزوج أبر خطريت سوا الله تعالى خطريت سوا
والله تعالى دبريز بلا جزوة وهكذا تشيرهوس خير الله سبحانه وتعالى ديز ناقص نقصانوي يعني ندستاتك كاتشستوا أويتوش الله تعالى دين ويري صفتار كاملية وجزالية جرشكية النقصان لهايلا مثلا غلطهم زيفهم كسون يبر إنسان رين زيف صفتارية أما الله تعالى ديز أكتين صفتار أويتوش يعني مثلا هي سوشت أن رجال على و سوشت أن شيرتكون و سوشت أن الله عطوه و إختي نقصانار الله تعالى ديز أويتش سبحانه وتعالى فاكتير وويني أوي ما تكرار الهزوة الله تعالى دي قرآن ده ويكي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام حديث را الله تعالى دكا خبار جيلا هذا صفت ركا چنا هيكتن وتا حق قبول زويده يعني عدد ارتوخ معنا يار وياكي هذا معنا چورنا إيكا أكا و هيك وتا حقا وهكذا الهزويده هيك وچيز لايخيتا سبحانه وتعالى باكتير ويني أوي رب ديز و ليس كمثله شيء ويش الهايول الله تعالى زخشاره وي سشني سكاسني أويتوش وهو السميع البصير وأم هارس شيء وانقذ وي أكوز وي ديا والله على كل شيء قدير والله تعالى هارس شيء إن القادر يا قدرة ليا يعني الله تعالى صفتار چنا ويشل وهزو ويشيز هيك الله يختار حقا چنا فكر زوش فكره ده أخشار جزوها وشلات الله تعالى مخلوق أخشار وي سشن ويتش مخلوق قطرك سبحانه وتعالى باكتير ويني أوي ربي وهكذا چنا سؤالار جزوشها هيش تيندي يعني هيك أكوزوا هيك وان قزوا و حرام يا اختي سؤالار نجوز اختيار ويتش يعني هو چيز لهايتا الله سبحانه وتعالى چاز أدكا خبر جنوش چاز أدان طرار وصفتار كاتشستوير قرآن وحديث را التنوى جي خوي أويدي تصديق أرونيا حق قبولونيا إيمانونيا و ويشيز هيك لايخيتا وچنا سؤال أرجوزواش هيك تنديا وشلا چاز خبر جنوش الله سبحانه وتعالى دادكاي هاي دل درس قازارزو إن شاء الله قيد حديث هر پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام قرآن كلونكا رخدا والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد الحمد لله الشمائل المحمدية محمد پیغمبر دكاي عليه الصلاة والسلام حديثار كالون دوام إزواء إمام ترمذي كتاب أجا أنو چون پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام قرآن كالون كا يعني هذا قرآن هيك كال ديتر بدوش نتيقظ الله حديثيا مؤمن رين ديتر سلمة دوا الله رزقري پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام قرآن كالون كا خبر قرلا أديك لهنا تفسير جزويكيز حرف كال ديتر يعني أقوز نكان وشكتل أقوزون يليز أتوز غور دق أديوال حرف حقا أتشوخشكار كيل ديتر صلى الله عليه وسلم أنس ابن مالك رضي الله عنه خبر قرلا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام قرآن كيلون كاي أدا سقفنا لدي إقلهنا أدا كيلون مد لنا مدن يعني يرغيز يليز كيل ديتر يعني هنا الجركت يالو هنا اليالزوا هنا الأقوزوا هنا الأقوزوا سلمة دي الله دلار ذكر اللوزو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام كيل ديلا قاتيز كيل ديتر أخبر مثال غنوزوا الحمد لله رب العالمين لهنا أقوز ديتر الرحمن الرحيم لهنا أقوز ديتر مالك يوم الدين لهنا أقوز ديتر يعني يليز أقوزيز حقا ومؤمن ديتر عايشة دوا الله دلار ذكر خبر قل يفين كابي ديلا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قرآن ونالز كيل ديتيني تخيتا ونالچيز لهنا هكاني كيل ديتير هيكاني يعني ونالز كيل دي چز وان قدي وقت جدي و ونالچيزني كيل دي چز وان قنتي دي وال صلى الله عليه وسلم وأما پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يقان فرض كاب إمام ياز اكوني قركات هلبتا ونالز كيل زويدا قلق ليبرز وان قدي وال نسيني كاب ونالچيز عصر كاب راودني ونالچيز ناني مغرب كاب قركات ونالز سركات ونالچيز وعيشاني قركات ونالز أما قركاتني ونالچيز كالو سنة يعني إنسان دي امتحار نسكوي جناح والله جالتوش أما صوابر كاخكاتسو
لهزوا عبد الله ابن مغفل ده صحابي دي بشيء كنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ديفيد الله حديبية دي يقوز كالزوي إنا فتحنا لك فتحا مبينا لوز إير وانسل وانقدي وال صلى الله عليه وسلم. والهزو عبد الله بن عباس الله دلار ذكر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يفينك باري ديلا كال ديلا هانك عليه وي إنسان ديز وانقدي وال كال دي يعني برا ونارخ كجز وشير لقشك وانقدي وال وهك أني الله تي حديث توش لاني يعني وانخ كجزو اختارنا خنوا وانخ كجتونا يوتيوب تشيز كاليز كابزو اختارنا خنوا أما وانخ كجور تاني هاك عليه وي بريز مقال يبريز وانقدي وال تير إدلاق لخ إمام ترمذي رحمه الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين شيخون كا حديث قارزوا پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم يريد لن الله تلز برا عبادتي زوي ويريد لن الله تلز كاكش ازوي إنسان تير وهذا شيخون ني قرين ستر يعني وان الله يا قريدة تشير يا وان الله يا شيخ ده تشير يعني قريدة لاني يعني قه لن قريدة تشير هكا تشينا قرين جدي صلى الله عليه وسلم شيخ داي لا ويليرت أنا شيخ داي وخرا وانج داي قجغان غزوي خيز بعض وقتار يوتشي رحيم لي ولاي يعني سفيل خنق ان ويدك شيخ داي بعض وقتار امتك فكر الله شيخ داي صلى الله عليه وسلم بعض وقتار الله تعالى باراكانز هذا امدونا و كچز شيخ داي بعض وقتار القرآن دي يبقى إلى شيخ داي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين قد دنيا دلا فيلا إبراهيم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي بلير الشيخ الله صحابر لنا يا رسول الله وني شيخ سوني وجلات عام وكه اجيت انسان ما عليه الصلاة والسلام پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يقول لنا تدمع العين ويحزن القلب ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإن بك يا إبراهيم لمحزونون فيلير شيكسوا ريك سفيليا غم جوزوا أما چنا الله تعالى رزيجز وكلمة لا غير مسا كلمة الهزوش يا إبراهيم چون وك سفيليا غم جوز والله لهزو صحابة دي وچيزا كون الدو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي كابزوي قرآن كالزوي خورا گرگزوي قجغان ديهتي ونوز شيكسوي پیغمبر عليه الصلاة والسلام عالم الهزوة أما الله دكا كش أزويلي باراكان زويلي أميدي إزوي شيخين يوزودان صلى الله عليه وسلم يعني وانا الله سواها حالتنا شيخ سوچير لهزو عبد الله بن مسعود الصحابي دي الله دلار ذكري سقوزو چيز پیغمبر عليه الصلاة والسلام لهانل دا اقرأ علي أزاز كالي قرآن وچلان يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل زاوز قرآن كالدني قرآن وزر قرن والله دي هاج وز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يقولنا إني أحب أن أسمعه من غيري حقيقة تزاز مسدوا واقس بركان ده قرآن هاج وز وشي بشلامش نولده النساء سورة بابار سورة كاليز تا أقع نولده وجئنا بك على هؤلاء شهيدا هار سا أمتا يوشي پیغمبر شاهد يزغيلا ووني إبرل شاهد يزغيلا قيامة تقوز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لهنا حسبك الآن يقول بيسيا ولير خكجنا پیغمبر دز كلي قيتا عليه الصلاة والسلام ولير شخص ويلنا الغضو عبد الله بن عباس رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي خطول تير يعني زينب روش تير دنيا دلا في جانگو دايله پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام كمي ويتير هاج اوز ايما هراين شكنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام اقلانا اتبكين عند رسول الله الله دين رسول دي ولك إيك الشيخ دني هانج وز أديك لان يا رسول الله زازا كواز وني شخص وخير پیغمبر عليه الصلاة والسلام ديك لهنا إني لست أبكي إنما هي رحمة زون شخص ويتوش أم رحمتي لنرك أوي يعني ولير شخص وطن ولير تسان وطني أخبرك لهنا إن المؤمن بكل خير على كل حال حقيقة مؤمن هار سهلنا الخير دويدا إن نفسه تنزع من بين جنبيه وهو يحمد الله مؤمن دين رحقة جانغو دايلن الله تلدز حمد غزوي ديا يعني الله دي كاكش مؤمن دي عزار له خيلا طلار خيلا جانغو دايلا همشة الله تلدز حمد وشكر غزوي ديا قدار دل رزي غزوي ديا فكر قزوان پیغمبر عليه الصلاة والسلام ولير شخص ولير تسانا
أما يعني هريار إزواج هريار إزواج داز يعني أكيمير لهنا عليه الصلاة والسلام يعني عم إسلام دق اعتقاد غيما يعني هريارو الله تلدز خلق دي غفار له رزيتو كون قدار دل وإما كفر يا حديث راتي وال يعني ويد لنشخ جناح ركاية توبة ونكانز ويا الله دوشي سلامة ري يعني حديث قلورز وكي شيخ وموليرت مش هتوش أم رحمتيها إن اختيار وشير حرام قلاق هريارو ونار قدوم بدويش نقان رقود لهي حديث عائشة دي الله دلار ذكر الهزوة عثمان ابن مذعون دي صحابة الدنيا دلا فيلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده هذا ميت تمين غنا والهزوة پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام وليرت أنا شخص وي يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام يشين رحم له ولا شخص وي وش لا تعم يريد لنا رحم له إنسان والله ده يترى الراحمون يرحمهم الرحمن رحم له بروز الرحمن در رحمي ده صلى الله عليه وسلم الهزوة أنس بن مالك ده صحابي دي الله دلار ذكره شب شاهد كان لنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي روش كلثوم دنيا دلا في وقتنا عثمان ابن عفان رضي الله عنهما عمر دين يلاشتر دنيا دلا في وقتنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام سرون قلي وسوقنا يفليرت أنا شخص ويلنا ها وقتنا چپيز إقلانا لدا سنفيز يفيز يلداشتز مقاطع كانوا كاسواني هانج وز أبو طالح حد زوني لهايلا إقلانا سروز إيوج لنا وأم سروز إيوجنا ميت كتنانيك وهكذا حديث تقلر زكي سروز إيوج وإنسان هاي يفيز يلداشتز مقال تخان وإنسان كان كانزوا وهكذا سمشات والنواش عندي شهل ديز محرم توشيز كيتن چرا إنسان يسكيتاني إيوج ورتاني سمشات والنواش وشيز لهايتا أبو طلحة ولد صحابي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام رشاز مقال محرم تشير بدويش نقان الله حديث يا إمام بخاري دن روايات نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديور دا راقوني هانج اوز پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي يرغي كابوني يعني الله يرغي كالني أخبار كعد سوينا هانج وچل أقوزني كالور قوان ركوع دا أقوزنا أخبار خكاش كنا ها ركوع دا أقوز رقوان خكاجنا أقوز كنامي ماد ركوع دا قفنا يرغي ركوع قونق إلا سفر ماد خكاش كنا أخبار سجدة دي سوينا يرغل سجدة اونا خكاش كنا ما سجدة قفنا يعني قيركات اونا اما قد ركوع اونا قد ركوع ني قد سجدة اما پیغمبر الله عليه الصلاة والسلام تنوي جريا راغ وارز قرلا حق ايزويديا اما يكبرا قير ركوع ني قد سجدة جزويديا ركعتي سكيلا هانج وز الهزوة عبد الله بن عمرو الصحابي الله دلار ذكري سجدة دويلا خلقه الشخص وي والهزوي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام سجدة دا ربي ألم تعدني ألا تعذبهم وأنا فيهم أيز ربي ونزاز قف قنا چرني زون إبري يقوى أما يقوى ونأبرز عذاب قداش لهنا ربي ألم تعدني ألا تعذبهم وهم يستغفرون أيز ربي ونزاز قف قنا چرني أبر الله تلدوا باغش لي مش طلاب زما يقوى استغفار باغش لي مش طلاب يقوى أبرز عذاب قداش لهنا ونحن نستغفرك چنوا باغش لي مش طلاب زوا ها هيك طلبيز دعاء يارز يرغي كلنا يرغي كابونا تاراغ اقاي جدل دي ها هم يا سنة دتنوي دي راغ وارز قرلا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام راغ وارز قرلا كچلا اقيلا غوزنا توبة صداقة يزوي شيئا ذكر الله تعالى باغش لي مش طلب زوي شيئا وكاب زوي شيئا دعاء زوي شيئا إم يا پیغمبر الله عليه الصلاة والسلام التنوي دي وش لهيتا راغ وارز الله تعالى لشناريا أبر قول الله تعالى كچ اخنا كانزوا إدلا قلوخ إمام ترمذي رحمه الله بدوش نقان مجلة حديث ياز پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي كسوزوي مسكارا خزوا مسحش ندير لوزو عائشة دي الله دلار ذكري پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام مس خمين كاتير وخمين قنوي يعني يسارين چكدل خرما دين ترتين دي بلا قچوزوي يعني كارستين غلار كتين شئرتير ليف لهداي يعني پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي مسير چي مسير كيس يعني قتل پارچا دين دي توچير خميني قتل توچير سشاتير وهذا قنوي ديني يعني پمبا گيستوشها خرما دين ترتلا قچوزوي غلار كتين شئري كارستين و پیغمبر عليه الصلاة والسلام دين يلداش مؤمن رين ديدتير
حفصد و خبر قرلا پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام مسیکای ادیک لهنا یسی پرچه قطعونه هدل کسوز ویتر لهنا سقوز ویچی قط قطعون لان قتلی خوري لهنا کنی پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام لهنا کنی ادزوجنا ویچی لهنا يا رسول الله وز قتل خي لهنا شنو قط قطعون ويتر انت وز پیغمبر صلى الله عليه وسلم لهنا هم هيك اوقات حقيقيه ام مس قتل خنا يفين كفون كازون يرغل خنا يعني هم هيك اوقات حق مقري لنا قتل تخري يعني فرق قتل خيلا اخر الفنا يفين كفون قراج داش هم يحالوز ودي صلى الله عليه وسلم هيدا اللي بيسرد ان شاء الله قيد ترس بدوشني قنصل حديث لا başlamışta پیغمبر دين عليه الصلاه والسلام تواضع كاردك سكرم نستك ان شاء الله والله اعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله إنش للقنوي يريد لنا خيلو إنسان دكار خام بدوا مارزوشنا شمائل محمدية كتاب كالزوشنا محمد پیغمبر دكار كيانو عليه الصلاة والسلام إمام ترمذي دي بدويش نقانز الله حديث يوغانو چون توازو كار دكاي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام توازو كار لهايلا يعني سكرم نست جوجو أغوز قان إنسان الله جوجو وين قانتوون إنسان القسام والقون جوك أوي مال دولت ودرجة دل ماسا إنسان الله ويناقونا دماخيز فرسيان تونيا جو القروخن كا يرغلكم وإنسان الله جو ويناقانتون بعد علم رزقي توازو كار يعني سكرم نسوش لهايلا حق قبولون وبيغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهان ويدارك زرقون تكبر ولا ويدي جنة تسفيدش وتكبر والنوشيا إنسان الله جو ويناقا حق قبولتون بعد علم رزقي توازو كار لهايلا يعني الله تعالى وزقن ويشكدل رزقهم الله سبحانه وتعالى القرآن الهزوى ولا تساعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور إنسان ركا تين القرمير حبر أغزقنا جو بناقنا وشلل تكبر ولوز دماخز فرس قزق قمير حقيقة الله تعالى ديز براكانز ويتوش هارس تكبر ولوي فرس يعزوي دي وهذا الهزوى الله سبحانه وتعالى دي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما الرحمن دين بن ديار جلال سكين توازو كاروز تكبر لطشيز قيقوز ويدي وجاهل رقف له الله قسان قف لحنا في زويدي يعني هبرين جاهل وليز جاهل والزوش وهك أنا إذا متكاي سلامتيا حتى زيان قيتني زيان خقوزوش إمام مسلم حديث پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام زكي إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حقيقة الله تلدزاز وحي دل دي أمر جنوا كوز خبار سلهنا كوين توازو كار كوك لهنا سكرامنا كوك لهنا حتى لا يبغى أحد على أحد سدا زيان قنت إيدي وال حد تشبار لعلتنا مكيدا حقين ساكت إيدي وال ولا يفخر أحد على أحد سدا دماخيز فرسياز بناء قلت إيدي وال صدنيست خير توازو كار لهيلا جو الشخارو أغوزو مسدا وزرافة تزيقون هيبت تكون قيمت كنتون يعني جو الله دي وليك أتود الله وينا قمير وزم تشيزوش بالك مكيد الله تعالى ديز ولا أنا مقالية ولا يكشور يارلت أني وزي علم براوت أني ليك إيه عملار تشيز ويدس الله يا سبحانه وتعالى يعني مسور ما ديوشين قيل خكاجنا إزت هوز كان كان زويده يعني ومسور ما يقيل خكاجنا كان زويده جاهل ريو أقول سوز ريو إليم سوز ريو يعني يرغلا ديستانت يخزو شيء زرافة تلوي هدا شيء توش وز هيبت جدي وال ويقفينز قيمت كدي وال وشيز لات ومسور مايا محمد پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إنش خيد دين قوو وهارز شيء إنل قيل خكاجنا ويليك خنا كانزوي ده وهارز شيء إنلني ويك خنا جير ولا وز خنا كانزو هوام خنا كانزوي توش وإن آيات ريز حديث ريز يريد لن قصا عملي زوي تشنت دير رسول الله صلى الله عليه وسلم دي حديث لا باشتمشين لهوز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله خش فريري مريم أخوة عيسى پیغمبر قدر سوز تعرف هونا خكاج ورخيز زون أك أخكاج مير زون أنجخ الله تلدين لوكيا كن الله تلدين لوك وعدا إلشي رسوليا
يعني هزو ها كنشتي الله تلدين بندية لوكيا ورسوليا صلى الله عليه وسلم وأصحابي لين أوير ديلا يا رسول الله لهز أوير ديتير صلى الله عليه وسلم پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم هنگف لهان وطن حديث بخاري ومسلم دوها يتأني قي وزكودكي شئيرل مولدرل كتابرا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام اكا تعريفي زوا الله تعالى تعريفي زوا كيز وإيمانية شرك كفرية إيك يمر لها اللهز وچبس پیغمبر پرکان زولد عليه الصلاة والسلام اگر وز پیغمبر پرکان زولد چلاس كليما وزدوش لنا خش پراري كيز خكاج مير تعريفي مير زو انجخ الله تعالى دين لوك و پیغمبريا إلا أخلق قدوة حديثة أنس بن مالك الهزوة پیغمبر دي پتو عليه الصلاة والسلام سدي شهلي دي أتانا أدا عقل دس شيء ويتر أتانا الهان يا رسول الله زازون جريكسوا پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم شويش بنا قنت ونا إقلهنا يا فلان كاست دي ده محلر هنا الكاتنا أقواز يزون جزات هي زون أخبا قيدا وفي احتياج قليز قدا هذا پتو فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم والهزوة أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام نیچاز و انسان دلق الله دیتیر جنازه دی اشتراکی دیتیر لمرال قحن فی دیتیر لک هیتانی اویرگن دعوت ورلا جواب گو دیتیر و رسول الله صلی الله علیه وسلم بنی قرائز دین پتو فی وقتنا یهود پتو خورما دین ترتین چکل دیکا چرار کا دوزار نو یب و لمرا من البهن و الوخار هذا كاتير يعني این حدیث تا پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام توازو کار سکرم نسقلور زوا الله دين رسول وحكومة تنشخدية صلى الله عليه وسلم لمرالق احنا فيزوا الله يبرارني فرشا دين برتوش لهزو أنس مالك رضي الله عنه پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام اويرگي وقتنا فوني واموق نوي في صرصرار نوي غيري كهنة هماني قبولنا نيز في ديتير عليه الصلاة والسلام بخاري دين حديثي لهزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قدي پول هاتو ورلا ويش دعوه في دل اللغز بكاريه هما زالوغ تيغنا يهوديد ومخقچنو عليه الصلاة والسلام لهزو أنس بن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي رج بريد لان پرکانز و انسان تير و چه بتسوق نوز آنکا پیغمبر تایل عليه الصلاة والسلام صد نقراغ دايتو شير ابر چیز ویلی پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام آنکار كاز و چير يعني ويچه تایلا صد نقراغ نکانده چير دز عليه الصلاة والسلام يعني فكرته أصحابي رين قلوال پیغمبر پرکانزوا و پیغمبر دی لهاوی ولیزوا و حدث کاندای ولیزوا يعني سبعد انسان ركيز هادنچ الله كليك زوش هذا يمير لهاي وال يزوا لوزو كي چاس پیغمبر پرکانزوا اما تابعه لهزو حسن ابن علي دي رضي الله عنه پیغمبر دی عليه الصلاة والسلام خطول دي وچي خلوت تير هند و خبر قومد پیغمبر دی كاي عليه الصلاة والسلام أدلان ولدا پیغمبر عليه الصلاة والسلام إيريك رابرين إنسان تير جين النور واي أتصاي وارجتين إيرد تير صلى الله عليه وسلم لهزو حسين رضي الله عنه وچين ببا علي دو خبر قنده وچي پیغمبر دي كاي عليه الصلاة والسلام علي دلهزو رسول الله صلى الله عليه وسلم قوليس قفايلا وقت بوچ قدل پايدي تير سپاي الله تعالى ديز يعني سنة يار ويفينك بارج عبادتيز سپاي خزان ديز سپاي ني ويچيز يعني كسون استراحته وهماني وهانج وزن أدن أصحابير بتاقوز ويتير أدن لب خاص مقالي أصحابير قديتير وهذا سؤالار قوز دين خبرار قديتير وفيغمبر دين عليه الصلاة والسلام سشن چوني خارتون ويري لهديتير وأدن لب مقالي أصحابيريني ويري أصحابيري وأغا عرقيز ويتير وفيغمبر دي صلى الله عليه وسلم خير وي يري شعر كا خبر قديتير وزيان دكا خبر دار له قديتير أصحابي رز هارس علين دكا خبر قديتير عليه الصلاة والسلام لهزو حسين پیغمبر دين خطولتير رضي الله عنه يچين بدو خبر قنال دي كشد فلوش ديتير پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لهزو يچيز تعلق تشير شعر كا مز خديتير رسول الله دي عليه الصلاة والسلام إنسان ريرك ارو قديتير صدقا قد تشير قصا إنسان ديز قصا والديتير وچخيدز حرمتونا وچين خال دي چخيد يزتي قديتير مجلس لو فلان كاس اكواز وش لهوز وچين اصحابر كا خبر قديتير فلان كاس هنا والهوز هيختين ولا خار هيختين انسان رخيتاني حقين لا سچرچي اني خاني خلات تشير ادز يريد لان مقبور يريد لان خيرلو انساناتير ابو بكر عمر عثمان علي رضي الله عنهم وفيغمبر دي عليه الصلاة والسلام يريد لان پر حرمتز و انسان يريد لان خيرلو انسان تير اصحابر كا لهوز حسين پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام أسوق إنك خبر قل هزوا أتسوق دشير قراغ دشير ذكر تونوز عليه الصلاة والسلام أصحابي مجلس الفديلة فينا هنا بوشك وتهو تقلي أتسوق ديتر وويشل هو ديتر إني خناق عدا يقوى أسوق ميرو دي
وياكي سهمت ان قراغان هدش كدل سوق ميرلو داي پیغمبر صلى الله عليه وسلم نيغل از رخايتا ها انسان دي فكر داي انجخ ويش بركان زويكيز يعني ويريد يعني نيغل از رخاس كيتاني چين قرينج داي عليه الصلاة والسلام وويشلو دايتير مسور منستخد چين قرين يعني چين اچوخكون صداق يول داي أصحابي رز پیغمبر عليه الصلاة والسلام جيركي لا اختلت أولا قلق القاني ويش قفيدة شير أول قفيز ويدي أصحابتر يعني هم تكتون قفيدة شير وياكي غيلي هاي لا مكيد غيلة قايدة دي پیغمبر دي غيلة قايدة شير عليه الصلاة والسلام أصحابي رز شيء جيركي لا سشن القرد شير پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أقوان خير قداي أخلاق لا إنسان تري أصحابي غلز بوبكيز أما حقار إلى الله دي وليك ويرستر ادم مجلسار علم دين حياة امانت و صبر دين تير و نارخ کردشر اصحابي ري صدر خدايلا يريد يبغداي و پیغمبر صلى الله عليه وسلم رخدايلا اصحابي ار كيس كان ابقازداي نالهدا برقليل قشت سقنوا و سؤال قز كان خيلاني پیغمبر دين وانسلا وانخ کردشر ادم مجلس تل اصحابي رقا يريد دان حرمته ويدي يريد دان برا الله دكاكش از ويدي تير هذا مجلس برا توازو كارتير چخيد از حرمتي زوي غوچي از رحمي زوي وس انسان دز گيرك هيلا كمك داي برتير و پتكا اتاي قريب انسان نخديتير مهمان دز حرمتي ديتير پیغمبر دين اصحاب يار هيلا جد بركا خير چيرخنه كانز بيدها يعني اصحاب الهمش دا تاريخ تا ادم پیغمبر لا قيامتي خلق دلدي پیغمبر لا خلق ويلان خيرلو انسان اريا الله بالله رزقري ابو ترات شخص قصا چيرخنه كانز بيده سبا چي تار سوز و اصحاب كا كنوي اما كهنش رخنا كازو چون چير خنا كازو انترنت تيرو وزو مثلا مكه ده صد لهي اسلام اچو خشكار رخنا خكاج نويبور ايريديا رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو بكر عمار هذا دي سميه سهيب بلال مقداد رسول الله دي عليه الصلاه والسلام صد لهي دين قبول نو كمهغن ويدي خديجه ايالركا علي بن ابي طالب رضي الله عنه يا امتي امير المؤمنين يا امتي عالم وإجيت أزاد نوي لوكاركا زيد بن حارثة پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويريدن باركان زو إنسان تير همان هذا قدا أسامة حب الرسول الله زوات ردس يعني ويريد لن ريك الله دي خباب بلال پیغمبر دي معزية عبد الله بن مسعود أمتي عالم أبو سلمة الأرقم ابن أرقم مصعب ابن عمير إسلام دين صد لهي باسوليا إسلام دين قدر قرنوي تير مدينة ديس أها جوان قدا دي مصعب رضي الله عنه ساقوال نتورتوش مدينة دا دين توتور مدينة دين سباي مسلمانار خيلا قلوق أخبفين ودي پیغمبر عليه الصلاة والسلام هنا يريد لن پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام پاراكان زوي بور أبو بكر عمر عثمان علي أخبارك الخيخ طلحة ابن عبيد الله الزبير ابن عوام سعد ابن أبي وقاص سعيد بن زيد عامر أبو عبيد بن جراح يوم مهتي أمين خالد بن وليد عمرو بن العاص داهية الإسلام لهنويده يعني يريد لن حملدار بوليتيك إنسان رضي الله عنه حمزة ابن عبد المطلب الله تلدي أصلا أبو هريرة إن إسلام دين حافظ حديثرين عبد الله بن عمرو العاص يريد لن برا حديث هركشين وإنسانية معاوية پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام كاتب تير بيسر پیغمبر دين إمي عباس عبد الله ابن عباس قرآن دين ترجمان ترسير چه وحبر الأمة الزويدة أمتي عالم فقهية أنس بن مالك پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام بشين خشون الله صدي سيز قنلوغ نوي وحافظ حديثرين صبرلو وجوزل صحابتي عمار بن ياسر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام شعر الله داي حسان بن ثابت كسبر ببله زوي جعفر بن أبي طالب پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام اميد خويا حقوم بركان دي ترمدس قرآن يريد لن قصان چيزو بركايا عبيد بن كعب وزيد بن ثابت ومسبور اگر ابرين اجيتو لكارا خناس كي ابر يري اجيتاريا براء بن مالك فرسرخ قلز پرسرین پهلیوان ارگلز تک تک قطورلا ویش پهلیوان دوینیل غالب خنویده سفر مدینه دا پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام دویار چنی خورلا ویرید لان کنکه سلمة ابن اکوال دی صحابه کوچی پلکن رگلتوگن اگا ارنا خبر که صحیح قوانتن یعنا دویار قخشون گوستنو قلوخا پیغمبر و اصحابه رگا عدل دی رضی الله عنه هانچ اوز لحن ویتیر ویرید دان بلکان دل قسان فیز ویدی که سلمة ابن اکوالان رضی الله عنه كلتوجن بلقان دي قعرض ويتير حذيفة ابن يمان پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام سير ويتير أبو زاريا عباد بن صامت عكاش بن محسن ومس صحابيار بدر أهلية أحد أهلية حديبية دل أنظر نقدويش صحابي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام بيعت كنوي مهاجرار أنصرار الله بالله ذكري پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام
عمر دين يلدا شاريا حتى عالم الهزوكي فيري أمتين دي شهلرين علم سبت تقول لا عايشة دين علم هدلان برايلز رضي الله عنها حسن حسين جنتين جوانرين تخديا بابارين تخد لهايتا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام بدين دي كسك استير فاطمة جنتين شهيدرين تخدني حمزة وكان پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام آيلاريا قاسم عبد الله إبراهيم رشار زينب رقية أم كلثوم فاطمة دين ودا يليا وأماي بتختولني ويري مجي تختول چاز این اصحاب یار ایبور جیر خانه کاز وست خیار این güzel insan artır پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام مجلس الله ایبور دارس اصحاب ركاتوش إن شاء الله دوامي حديثار رسول الله صلى الله عليه وسلم بتول إنسان كانوا ولي توازو كارس كرم نستوي أصحاب يار يريد لنا حقولو إنسان أرتي لبور يعني هذا واقشنا هذا دين قبولنا يريد دنيا دزشير نوخ بدين توازو كارس كرم نخي ولي يريد دنيا د أصحاب روا قبولنا الله تعالى القرآن دلان وكي پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام اگر وان ريق قوان ختين وقيت تير توزوا او يبتاو قوي بور ويري قاعد تيتر لزو أما الله تعالى رحمتي كتنا وان بتول كنلزو لهزوا أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام لهزوا ازاز خبين كوش جيت انزام قبول ده يعني سغو تشي هدية جيت اني سوقات جيتا قبول زويتر صلى الله عليه وسلم لهزو جابر رضي الله عنه ويتني شاخي وقتنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام كوشي كوشي ويشل زيارة هيس قلها هستيتر ده يعني پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام غليه بلقان لاما واش صدوان سشن طلبتونا كوشي كوشي في ديتر عليه الصلاة والسلام يعني مثلا قلزوت ماشين قلزوت وليسبيت زون إماميا زون إيكيا زون أكيا وچيز أواش كوشي في ديتر صدوا سشن طلبتونا عليه الصلاة والسلام إن يهودرين أراد ويريدن حرمته وي عالم تشير ولا وي ومحمد صلى الله عليه وسلم مدينة دستايلا محق پیغمبر تشير خيله دين قبول ورتير هذا قدا ويتير يوسف لوزوا رسول الله عليه الصلاة والسلام ويش قجحت قنا إلا كباشا وهنا ويش يوسف توارغنا لنا يعني سيد كان وعيال تير قنا قجحت هما إلا كباشا وهيز هذا توارغنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام لهوزوا أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر عليه الصلاة والسلام حاجي دي وقتنا دي بدل سيجنو برارا لوزوا قد درهم دي قلت تشير يعني حق وجوز كهنه برار بكير وهنا هذا الزون ويلده ودي بدل خكاش كان إغلا هنولده لبيك بحجة لا سمعة فيها ولا رياء يا الله ويلي الله حاجي زوزا إنسان رز وانا تري لهوز إنسان رز أكوري لهوز وبكزوخ غلطشيز يعني لهوز أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر عليه الصلاة والسلام دز أبيرغن ويتير توين جوز وليك سيريد تيجيلا يعني ياك يكون ياد غلطين توين هابر أردا دباءنا ويتير يعني أفنيختي قباخيا رسول الله صلى الله عليه وسلم ها دباء قشوز هم ندي هم بركان دي تردس سريد توين جوز أبيرن ويدي بكير توز وسائتمتير يعني تخي قلق دلاي غشي قلق دلاي يريد أبير الفيز ويتير عليه الصلاة والسلام أنس بن مالك رضي الله عنه زوج ويش هميشة توين ريك دباء كتدا يترول دي وشيز هم بركان خنا پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام بركان خنا لهوس يعني پیغمبر دز بركان زوج توين يعني هم بركان خو هم توين سنة لهجلتوش پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام اجتهد تخانو شعري ما يعني هذه اجتهد تخانو لهوس وي اجتهد تخزوتا لقصا مثلا پیغمبر دز عليه الصلاة والسلام سوي كان يقعز لهوس أدز هميشة قصان يتنا كان ديتير بكير كا بدين دي كا سوي كا سقل سشمود سفر يعني أخورا قراغا إلى هار كابدا إلى هار دستموت قشودا إلى هار قوليس قفيلا سرار سي وقت المحي ديتير يعني باك محي إنسان تير صلى الله عليه وسلم همشي جرارز إتير ياز ويتير وغيري ياز ويتير جرارز هكتين خسيتها ويولي صلى الله عليه وسلم سير نيقو ديزتار نديت شردا لهاج ألتش حرامية وحلالية ويشني صلى الله عليه وسلم تصار قد غيري يعني جرار وشريار يرغي جرار وشوب چلو جريار ويتمتير لسسرار وي صلى الله عليه وسلم چي قرده إلى أتصاي وارخيز نور قدي بس حابر الهدي ويش أتصاي وصراز كليجيز پیغمبر دس كليجنا لنا والله پیغمبر عليه الصلاة والسلام وصرا لنا إيرتر لنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديز ويدلن براكان زواي عمر دنيا لشتير عايشة وخبار قر وقتنا أدك عليه وش تيتر لها إلى جواب قال لنا كي كان بشرا من البشر ها يري إنسان أركتي إنسان تير ويشي بكير ويشي جغور ديتير خبطة ديتير ويشي قنلوغي ديسا إنسان تير صلى الله عليه وسلم هيدل دي تارسا قدر دي إن شاء الله قيدي ترسنا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أخلاق وهيا دكار خدا والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الحمد لله شمائل محمدي يولد كتاب داي إمام ترمذي دي يعني محمد پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أقعن وچون رسول الله دين صلى الله عليه وسلم أخلاق دي، ورسول الله صلى الله عليه وسلم دين أخلاق يريد لاني مشي، يريد لاني تششني مثال يز، ويريد لاني كامل أخلاق يا الله سبحانه وتعالى القرآن دلهنوا وإنك لعلى خلق عظيم حقيقة شيخي أخلاق صاحبيا لهذا يتر پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم إن من خياركم أحسنكم أخلاقا كوكا يريد لاني خير لدي يريد لان قصا أخلاق وديا وهكذا لهذا يتر إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا كوكا زاز يريد لاني بركان زويدي يريد لان قصا أخلاق وديا وهكذا يشل هذا يتر خيركم لأهله وأنا خيركم لأهله كوكا يريد لاني خير لدي ويشين خزان دي غلط خير لديا وزون كوكا يريد لاني خير لديا جوان خزان دي غلط صلى الله عليه وسلم حديث البخاري ترمذي ومصب رواية نوا وهكذا حديث الله پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام وخالق الناس بخلق حسن إنسان رجلاز قسان أخلاق دخوخ يعني حبر وحكل هيك خنا كان زوات أواز جون حبر رجلاز حق أخوخ اگر كوريل ده خبر قرط قسان أخلاق وشيا بعض عالم الله وال الله تلدك إمامه أدك قسان فكره قسان زنه وقليل قدر بلاء إلى الصبر أو الله تلد الشكر ورزقه وهكذا إنسان رخكلا تشين قرين جد قسان ولو إنسان زيان زرار قنتو ومصور من دين صد لهاي علامات هاريا قسان أخلاق أول هاي أم يشين رب دخلاص يعني توحيد محكم خو كاب وقتون داوم پیغمبر دي قلوري وال عليه الصلاة والسلام وهكذا إنسان رخكلاص قسان أخلاق دخون هلبت أول نوال دي با جوان خزان جو أخكلاص أدبار وويري إنسان رخكلاص وحمد خوي الله تعالى ديز إن واد ضرورو شيء خوين بطلچاز إن güzel دين رقرنوي وأماني دين جنار عقل غيرت ناموس ومال دولت وپیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لهداي الله تعالى زون رقرنوي دي قصان أخلاق أر تمام مروون بطل وهك أنا عالم الهزوة قد حديث تقنوي دوزوا ويري أخلاق أر وأدبر وأبرني صد هيدي بخاري مسلم رواية نوع حديث پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت وج الله تلدك وآخر مجيقك إما غنوتا يخير رخوري يكس خوري قعد لهيدي ترمذي حديث پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام إن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه حقيقة إنسان دين إسلام دين güzel bilikaya وچiz تعلق توچير هر سشة ترگون يرغلخون بود لهاي حديثني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام بتوتنس صحابة لانك زاز وسيته پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لانك لا تغضب قجبلي أجغلو جمير يعني نيروي جمير صحابة دي بود سفر تكرار نكي يا رسول الله زاز وسيته بود سفر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لا تغضب يعني نيروي جمير لهنا حديث بخاري دي روايته خود لهاي حديثني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لهنا لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه كنا إما غدايتوش تا جوان استخديز جواز وش برا كانزوتا هداز نيهم كان جدل دي فكر تين قد حديثتيز عالم الهايوال أدبار أخلاق أرويري هاي قد حديثتي قناة ولدا صد لا حديثتي يعني مسيز فكر قون وش لهزوتا وش رخدتا فكر قون أنجاخ خيرا وتر خوخلان تخيتا كيس خوخلاناي يعني خيرا وشي شيء رخانسكو يعني زيان يوز قد لهاي تشخي حديثتي وش لهناي وز تعلق تشير هر تشي ونا ترگزو غفار عملار يپوز وان قز وشعر ويليز قز وشعر كلون رخان ويري تي قون كسون ويري حد قنيو يعني وز اخير التخير وشي شعر كا يرغليو بود لهاي حديثتي جوا نفسي فكر توزو بدين نيروي خنا جوجوا قتي ديول البته انسان نيروي جذب شيء اما حديثتي معناه يعني حديث شسبارد لعلتنا جناح زوات مير وشل خوز نوت أسوق يسوق نوت أقلتيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا سچين زيادة قتيك قتي سهوت يعني جو تقين خيري والنير بخير دا
فتوقع مسلمان دي في مهدي شيء صبرية لهنا وقضى حديث ديني ريك سلامتكم قلور زوا مسلمان رخلاص قساكم أبرخلاص حسدتهم بخيل والتهم هبر دقاتهم يعني ريك إيه حارسا مرز ديكا يرغلكم سلامتكم صد الله حديث بدويشني يخسرني بدله حديثيا لهزوا خارجة زيد بن ثابت قدايا وشي ببات بتو بعض إنسان أرتنا لهنا ولدا شاز پیغمبر صلى الله عليه وسلم دكا حديث له زيد بن ثابت لهنا زكز وچلهم زون پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام قنشي خان ويدا هر سفر جبرائيل ملائكة تين آيات هر واحد دل دي غاي وقتنا وچيز اوير ديتير ووچيني آيات هر قرآن دي كي ديتير ورسول الله صلى الله عليه وسلم اكتي انسان تير چون دنيات كار خدايلا همن شخص دنيات كار خداي تير اخرت كار خيلا همن اخرت كار خداي توني كار خيلا همن توني كار خداي يعني دنيادك الله هيلا إن دنيا فاني دنيايا إذا الأضت مش تكون إن دنيادك برجلك أنتو آخرتك هزوركم آخرتك الله هيلا يعني جنتك جهنم دك جناهك يرغلكم الله تلد متوخم تعاتوا تونرك الله هيلا يعني تونري أدبار وهكا والهزوة عمرو ابن العاص دي صحابي دي الله حد لا ذكره پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين أخلاق دكاتير حتى ويريد لان بيس إنسان كتاني اختلاف تيلا چين حدك القرنا وچيكا قحتي دي والي تير وچيكا وزر خداي لاني يعني عمرو بن العاص قلص وچيكا القرنا چين قرين وزر خداي حتى وچي فكر نويلدا وچ أقوم بركانزوا حتى وچي فكر نويلدا صحابر أرد وچ ويد لاني خيرو إنسان يتلهنا وچي خبار خنولد پیغمبر دو عليه الصلاة والسلام وچي خبار خنولد رسول الله دو عليه الصلاة والسلام يا رسول الله ويريد لان قصان دي زون يا أبو بكر لنا أخبر وش لانولد ويريد لان قصان زون يا عمر لانولد أخبر ماد خبار قنولد ويريد لان قصان زون يا عثمان لهيلا عثمان لهنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم هيك أوت حق لهنا زاد ويم خبار قنتون التقصان تير يعني حديث تقدرزو كي پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم أخلاق أقوان جزل ليكي نيخ كلا خيط أيني چين قرين ويتير وعد فكر دي كي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام ويريد لان پركانز ويدي هم خيز يعني عامر بن العاص دي صحابي دي قلز أقوان قصان تير كي أم ويريد قلز حقيقة يعني عامر فكر نو كي ويريد لان پركانز ويدي ويش خيز وخبار نقنو پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام كي وهو صد لهايدي أبو بكر أخبر عمر يا أخبر عثمان فكر قزوان حتى الصحابي ديني أول أبو بكر أخبر عمر أخبر عثمان طارقنو رضي الله عنهم أجمعين بخاري دي حديث يا عبد الله بن عمر وزوكي پیغمبر دي ورد عليه الصلاة والسلام چنا يريد لان خيلو إنسان أبو بكر أخبر عمر أخبر عثمان خصاب زويترول ده رضي الله عنهم لوزو أنس ابن مالك رضي الله عنه وچي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم تصدي سيز قنلوغن وإنسان پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم سچ وزني وچيز أفلهايتوش سشيء أورلا وشيز أونا لهايتوش سشيء تورلا وشيز أونش لهايتوش والهزو وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا أما يريد لن جزل أخلاق وإنسان تر صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم دين غيل دنيا دوي قتل بكير إبك وشولك لاني قتل تير وذا يمسك يمسا إتير پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين بدين دين حقيقت كاقوز وي ني إدلا قصا ني دنيا دل زهي سورتش يعني الله دي بتا پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم بدين دي كاقوز وي حقيقت ني ويري دنيا دوي إتير لاني ساتير حديث ديس فكر قنا أنس ابن مالك رضي الله عنه صد يسيز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويچين خشون الله قنلوغنو صد سوا أيلتير پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا لا في دايلا قد سوا قدتير خطا يركم ممكن أما پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم سچ اوزني سسفر صد سانقين الهانوش كي ونا إنك الله إيجا وچيز أوناش وياكي وچيز أونا وياكي أفلهانش ولدوچيز صلى الله عليه وسلم دنيا دا إختي güzel terbiyesi avani هويتوش چچيزوا عائشة رضي الله عنها مؤمنين دي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم كüt söz يشمش كان ويده هذا وخبر قول پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم أخلاق ديكا أديك لهنا ونا قرآن كي أزويدان لنا ون لهيلا پیغمبر دين أخلاق قرآن تر لنا يعني قرآن ده وش الله تل دي أمر جن وتا وش أدب وش أخلاق وتا هم يا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام أخلاق روز أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي مجلس تسا صحابه وي بدين دل ويك بكرل قبيل لك الله پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام خوش تنوش ويچي لهنش هدز
قرار إلى إغلانا هذا زلهلنا قبي لكيار لودري وشلي يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم ده أخلاق دكايكي جين القوزنا لهنشكي يفلان كاس إيكيا أكيا ولكن زعفران دين قبي لكيا ببار ويا حاجز وشيء ني وين لقصو توش أما رانج وين لقصو أصحاب دل لكيا على الأسكيل پیغمبر خوشتن تو الله عليه الصلاة والسلام مس صحاب دل لهنكي هذا زلاه لكيا لودري حديث پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام güzel أخلاق قلورزوا لهوز عائشة دي الله دلار جوكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم فاحشة غفار عمل روي يعني أخلاق سوز هيا سوز أدب سوز خستار غفار عمل روي وهكذا بازار الهرايز ونارخ كاش دي إنسان تشير بيس وليس بيس ولا يدشير غلقة ديتير عفي ديتير يعني إسلام ده أور بيس وليس كليجي ها ساتكتين بيس وال خيز اختيار وات أني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام عفي ديتير غلقة ديتير وش لهيت الله سبحانه وتعالى القرآن دلهنوا فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ني غلقة عفونا إصلاح ورتا يعني عمل قصا ورتا أدان سواب الله دي وشلقة حقيقة الله تعالى دي الظالمار كازويتوش عالم الهزوة غلقة قصايا أجر خيرة وسهيتا وأونا عفونا غلقة سهيتا وأدان زيان مادن دوام مصبرزنها إيسكيتا وغلقة شمير أدا يليك باتقونا كازويدي ونا حلال والونا عفو ونا غلقة شنا قصا والنيزيز و قصا والچي دايدز و قصا جز ويدز باشما خيدز قصا مسورمان دي حلال والغوز ويدي غلقة شوز ويدي وشي حقين لا غلقة شوز و قيامة تقوز الله تعالى دي وشين گناهر لان غلقة شو دايوال وشيز لهايتا قصا والآخريز قصا عويز غوز ويدي الله دي سبحانه وتعالى الرحمن سورة الله هايوال والهوز وعائشة دي الله دلار ذكر پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم وچين نفسينز كليگنا قصاص قاقچو داي تشير وچي زيان غيبري انجاق الله تعالى دي حقار چورورلا شريعت چورورلا هانچوز خلق دايتير و پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديز گناه وچير اك والله خوليك تايلا راحت تغلق چو دايتير الهوز وعائشة دي الله دلار ذكر وچ پیغمبر صلى الله عليه وسلم پتو گو سايسا اتانا پیغمبر دي كوليس قيز كان خنا اختيار قچنا هاج وز پیغمبر صلى الله عليه وسلم لنا این کس وچ پیس کس توش لنا اپاک ولیز تنی پیغمبر دیگل در خدا ایلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم قتل در خنا دگلز ام قفيل اقلوخ عائشة رضي الله عنها عجائب كان خبر قن يا رسول الله من الله يتير ام وچ پیس انسان توشنه اما ولیز تن در خدا ایلا ون قتل در خنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لنا يا عائشة ويريد لن الشر انسان ام يا ميتيكا غليكا سلامت توش ارخين توش يعني مسور مندكا امي خنكازو ارخي خنكازو كي ميتيكا غليكا زيان قدش لهنا يعني مسور ما خالد اردا حق خنكازو وخالد فكر نكازو كي مسور مندكا ايدكا زيان قدتش يعني حق قصا اخلاق اوز خنكازو مسور ما وبيغمبر صلى الله عليه وسلم ام بيس انسان لهنا اخبق صار خن مقصد هذا اخلاق لنا هم دين دعوتي وحق اني هذا غلط قتل رخان وكي هم پیس انسان دی مدن زین ارخگون تیده وال لولو پیغمبر دین صلی الله علیه وسلم دین خطول تیر حسین وچین بابا علی ابن ابی طالب و خبر قنول دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجلس تا هیچ انسان تیر لهنا لولو پیغمبر علیه الصلاة والسلام همیشه چین اچوخ قرین و انسان تیر راحت اخلاق اوای قتول قلیز قانختی وقیرک اوای دی تو چیر هرایاریز و نارخ کش دی انسان تو چیر فاحشة أدب سوز أخلاق سوز غفار عملار قوي تشير إنسان غلط خيلا إنسان يريك عيباريز ما صبر رسوينا بيابري دشير البت قلنا كل أخو كورلا أدا لهو يزويده يا يريد السنة الله دا يا تشني قريختك لهو زويده وجلات ويشلهن ودي پیغمبر صلى الله عليه وسلم قلنا كل أخو كورلا غليو دي أقوزارية جزوش سكيتي متسيو دي جزوش سكيتا ريكيو دي يعني ريكيز كان جزوش يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي يعني عيب باردشي رسوي دشير لها يعني قساق ولا خار بيسي له دشير البته بيس ولا خار بيسي لهنا له زويدير ويا غلق اوي مسقي انسان تشير صلى الله عليه وسلم which is اشتحت خودي ده شيء تكور قصار ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم gerekata ila sadani adikay ümidut odashir putşe ada tergi deytir höje tar sporar gereksiz mal devlet para harcımı و ويچيز تعلق تشير هر سقف هر سعمل دكا دنيا واخرتي قاعد تيتر
İnsan ri puçi terk deyda. İnsan ri tehne ona rüsvayna ayıp barda çir. Yani günah kolak av kurta lohuz vaha ayıp da çir. Ve masa insan ri günahar vinele kuddet çir. Yani ashabir ve haber kada çir. Falan kasti vuşna, adı vuşna lohuz. ورخدا إلني أنجح وشيز خير وي ثواب وشيء رخديتير ومجلس تل پیغمبر صلى الله عليه وسلم رخدا إلى أصحاب يرويري كيس جديتير نلهو دابر قليل قشت سقنوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم أقزر لا أصحاب أخبار خداي وپیغمبر صلى الله عليه وسلم سشاء الله إلى هذا يليك بدي هانا چپين غفار له دشر أصحابيري وأدا مجلس تل صدر خدا إلى ويريد هذا جاب قدي تا اختلاط كتهدل دي واختلاط ني başlamış nuvata hada اختلاط كتهج دلدي مكبر ياب قدي يعني ذات تشازا كوزوي وال صدر خزر خاز مكدر خاز ويدي اختلاط كتهت ونوج بي اختلاط قاص ويدي پیغمبر صلى الله عليه وسلم شي اصحابي ريز اختين تربيه غنوي كي صد حرمت سويتر حتى رخد الينا مجلس اصحابي قريده الى پیغمبر قريده تير عليه الصلاه والسلام هبر عجائب خيل پیغمبر عجائب والدي أصحابي ري پیغمبر دیز علیه الصلاة والسلام اختین حرمت و پیغمبر دیز علیه الصلاة والسلام مجلس تل اختین هیبت ویتیر دنیا دوی پچهرلن پر حرمت ویتیر و أصحابي ري سؤال گوز نکش از ویتیر وش القرآن دایات ویدیا يعني سؤال ارگن اخبا عمل تونز خوی قیامت خود جواب گن کانزو ایک پیغمبر دیز علیه الصلاة والسلام هیبت ویتیر و اداز حرمت هیز ویتیر بطلع قریب انسان تایلا هدا ایک چخیز ادب و حرمت واز ایده چیر اما پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام صبر دی هدا گوزوی جوره سوالار و صحابه ریزنی قریختا حکتین دا اتانا کانج دی چپی و سوالار گوجز واش این پتک اتان ویدا گودای تیر و چپینی یاب گودای خیر قشو دی يعني مثال بطل سفر پیغمبر علیه الصلاة والسلام فیز بچ کدو قنو قزارنو يعني اما پتو گوی چخی صحابه ریز بی کلاختوش مدینه دوی اب قریختا اتان ویدیا چین تیزوی اده بارا وشما قلنا پیغمبر دلکی وز الله دیگن و علم دیکا زازن چیریه و پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام کورل دی حدث بیازش چیرزو يعني این وش ادب سوز والی لهنا لهودا شیر پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام و الحجرات سوره دا قرآن دی آیات ویدیا پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام وانسلا کنکی وان خکاجمیر لهن ویدیا کی عملار کز هیچ خبر نو چیز ویری پوچدا و اصحابی پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام وانسلا وان خکاج ویتو چیر والله هو يتر پیغمبر علیه الصلاة والسلام مجلس تل سدس شيء gerek ile ihtiyaç ile hadis kömek hildi و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ancak قسان والزویدن تعریف دیتر البته yani veriden tarifi izwaş bazı ashabirin tarif harabun ve da çiz ve ki hem tarif dika ada ziyan jizwaş ama takayta çinne tarif edeşetoş adan dalu khanul hayçala da ziyan jizwaydi yani insan di biçi kısa hisna biçi Allah tkakçe amalar para veyse insan his kana qul khiyada şeye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vilik sadra khadayla saç uzni ada ihtilat qatay toçir eğer günah rakhaz vaskita aqozarna am günah ilan khabar gudaytir eğer aqozar tejez ve insan iskita qaragna fidaytir yani ana qozda çirema sallallahu aleyhi ve sellem Ozu Abdullah bin Abbas oldu sahabe de Allah adla rizkuru Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem virid lani gila çok insan tirlozo ve Ramazan diz laf gila çok jadaytir Cebrail malaik qadaytir ve Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem de hadas Kur'an keldaytir hada ham prever korelhoz Cebrail malaik atana qifayla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem laf gila çok jadaytir aqayn ve garsalan gila çoktir sallallahu aleyhi ve sellem İşte hadis laqa şuna alim rulhoz vaydi Ramazan atana qeşiniz gızah fikir gene kanzwa Kur'an parak alon ve sadaqat uygun kesibriz uyngaytani sivgoybriz iftarar gaytani pul sadaqa gaytani zakata qudaytani ilim payis gaytani ve nasihe kan gaytani hadalni misqi walzwash Abdullah bin Abbas qulhanay Allah talda aqaynu ve garsalani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadan gil haqa aqaytir açuqtir Gerçi misal ganwa ki yani Allah subhanahu wa ta'ala ingara qurz waydi ki tsawara ve tifer ini khaniqfana marf qadi wal marfata ila har sashi aqas ve bereketar parajez ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadlan gil açuq ve bereketli insan tir aleyhi salatu vesselam Loz ve Anas ibn Malik radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem in pakahan qoza muqailahana wiç patal sashini taday çurulda Ama xazan diz ayalar elbette tazvaydı Peygamber de aleyhissalatu vesselam sayısan produkt tadaytir. Bukhari'de hadis ya. Lozu Umar ibn Khattab radıyallahu anhu
پیغمبر پتو علیه الصلاة والسلام سا انسان دتنا وچی سشت سلانه پیغمبر لانی کی علیه الصلاة والسلام سا گوش اما بازار دا فن قچو زوخ کدام يعني برجون قچو ادم برج بازار دال زوخ کدلنا اینچ وز عمر بن خطاب يقولنا يا رسول الله تعالى بي خويتو نوش قول انا وز او چرشه این قفله هاي پیغمبر علیه الصلاة والسلام خوشتنش بتوا انصار صحابي لهنا يا رسول الله وز كش جميل ونا خارجيه عرش دين ربي دي وز خقودي دي تعمل جديتوش اي انصار دين غفارك خوشتنا قران اكلهنا بهذا امرت ها هيك از امر گنويد الله دي سبحانه وتعالى يعني جدي وال قسان والو دي شيء صحابه لوزوا پیغمبر دي عليه الصلاه والسلام شي سوقات يز هديه يز خرما يرغيلا قبلنا وويشي سكا باشاي زينت وقزيل ارغنلان ويشيز عليه الصلاه والسلام بخاري دي حديث يا عائشة دي الله دلار ذكر الله هو پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم ساشي بشكي شورلا سوقات يز قبل ديتير و سوقات قايده سوقات حقوق ديتير يا ويشتي يا هدلانيكه وشلات حديث تلهان ويدا تهابو سد هدية سوقات سد بركان جدي وال الحمد لله إلا خلق شون قانوا بدويشني يحصل نسمج له حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي حياة دكا أي حديث يا ويدي حياة أخي درجة أوي سخسيتيا مصور منري والله تلديس بركان زوي خسيتيا أم إيمان دين سخاليا حديث تتايوال حياة ويري خيريا باراوت أنت إميليتاني أنجا خيريا حياة دي مصور من ديز الله تلديس طاعتز كميك سويده وهك أني حرام ركا شركين فاحشة عمل ركا يرغلكم ها كارديز كميك سوا ها حياة كوك نسخوي إنسانار گناه رزوات سويده وبيس أخلاق رزوات سوا بخاري ومسلم حديث يا أبو سعيد الخدري لدي صحابة الهزوة رسول الله صلى الله عليه وسلم أقوى حيالوتير ويشيك أليوي رشلاني پیغمبر دیز علیه الصلاة والسلام سشی کانت خیلا چین لا چرجه دیتیر رنگار دیگش خیلا عربی غیده مثال تیر فلان کس یعنی پاره یالو انسان یلوز کان خیلا قوله وای جوان یعنی ایز غلیز گودهشتی جوان روشلانی هیالو یلدی و عربی زاده تویتیر سقدار چخی خنوی روشار قوله پاره اقود دیتو شربری قولين قناة غوتشي وشين كوم نتدجدات حتى محمد عرتايلاني روشار أكواز ويتوشير أبور رغيلة هنا حقنا شو نخجدتير يعني جوان روشاريز حتى ديشه اللي رغي جذبيديا أما تشي ديور دوزا كودا روشار اتمرين جينا غوزا قفز يا هيا أما يتش يا حرمت عالم الهزو وال إذا تشين سبب بارا ويدها دين ديكا يرغلكم اتمر غلس غدار غلس أكاكم حجاب الله تلدي امير جي وال الوقتو و يوروبا اسلام دين دشمن ري هدت رزق ليغون حبر خسات هرقا حبر مثال ششنقا ومسا سببار الله دوشي سلامت ري صدني استخير اختي حديث هربرو ما حياة قصان عمل اخلاقي لهنا وحياة هيقوان براكيت حقوان قصان لهنا صحابه ويتير برا هيالو ادان استخا ادكا فيسر خزوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لهنا كي كامل حياة ويري خيرية لهاي جلتشها گناهارا كورلا يعني وون حيالو ديا رخونتون اقوزون ورخانا كانزوي دي فارزية غليو دا اقوزانا كانزو گناه وزا كورلا جزوش اسكيتي مثال دي تخيطا ركيو دي وهكاني تشير خوخ عكاستوا شريعتي علم قدشوش ديتوش تكبرلو ولا ويدي وهياء أولهوز سوال قنتيز ويدي عائشة دي الله دلار رزقري الله داي الله دي رحمري أنصار دي شهليار مدينة أهلي حقون هيالوية أني دين دو فقيه كانول ده سوال أرغوز پیغمبر دو علم چيرنو عليه الصلاة والسلام يعني حديث راوير دا چا چيرز وكي حياة دي أساس معنى علامات أدن لشان وچيا حرام ركا يرغلخون والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله شمائل محمدية محمد پیغمبر دکای علیه الصلاة والسلام قوت نوی حدیث هر امام ترمذی دین اگا انو چون پدویشن پد قدل حدیث ریو پیغمبر دین صلی الله علیه وسلم حجام دیو الله تعالی حمد خو چکا مسور منار اون محمد پیغمبر دین علیه الصلاة والسلام امت کاونوی و هکنی
روحینیم بدین دی هر سا ازار نچادی دوا درمان شفاره قرنوی قرآن و سنة دا حمد خوی الله تعالی دیز ویری ازار شفاء دوا درما أوا الله سبحانه وتعالى القرآن دلهنوا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين چنا این قرآن دا شفاء ورحمة رقرن مؤمن رز وعزرارني شمجريا ارك این عزراريا بدين دين روحني كفريا شكيا منافق واليا چخي شرك غوچي شرك كبائر گناهار انسان رد قلرون پتاو انسان رد وانا ترای لحوز پکازوخا تکبر لوال فرسی از دماغو مصبر اغوز قام ویچل قروخو ویچل رزی خو الله تعالی دین رحمتك امودتو الله تعالی دین عذاب دکای ارخاین خو انسان رکا فیس فکرو مسق ایوال انسان اردک آخو غلق ایوی خو ابراهیم ویردن دوا درما شفاعتان و قرآن و سنة ده قليل طيب بلاير الله طيب والآخر كا فكرو غام چوغان ازيت فينك ايز سفيل خون ابور ويري توحيد دي الله تلدل توكلون إيمانغون آخرتك إيمانغون إما دوا درما يركين قرآن كالون دوا درما يشفايا روحني وبدن دي حسد وي مسقي والوي إنسان رين شار زرار دكاي ويلي كاخوين سحر دكا سحر بازر كاخوين ذكر وقرآن شفايا جدل دو وكيلا قلقني إن شاء الله الله دز حمد خوي إنش خيد دين الله سبحانه وتعالى دي ضروري وات شيء خوين بطل تنويله دين خوين بطل بدنار چنار خوين بطل يعني صد زيان گونتون صد رقين تون قصتون ازيات ظلم گونتون إبر ويري إي قيدار ويري تنو قرآن وسنة دا عقل چورت خون بطل مثلا بيان عرضو شعر كا يرغل خون وحكا اسل نسل چورت خون بطل غيرت ناموس خوين بطل حجاب نكاح وطلاق خيت أنا أطلق له جزاتهم قيدار وواد لهايدي مال دولت خوين بطل يعني آدم مال دولت حقصوص بليل صد قاقوت توم بطل صد ظلم توم بطل مساقون قشون بطل يعني تجارات حلال خون بطل قيدار وشريعتا ربا قمار كا يرغل خو خلان ويدي ما صد مال دولت حقصوص بليل دي نيتي ديوال وإن بدين خوني كايا إن حجامة أوني حمد خوي الله تعالى ديز هذا كان پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس قدر رخنوا حديث وضوكي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام ويش معراج ديز في وقتنا هار سفر ملايكر حال تورلا أبرلو دايتير جوا أمهتز أمر سحجامة أوراي إمام مسلم حديث پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لهزوا إن أمثل ما تداويتم به الحجامة والقسط البحري يريد لنقصان دوا درمان كوي حجامة وقسط البحري يعني قسط الهندي لهجله إمام الطبراني رواية من شيخ الباني دي صحيح لأنه حديث پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم لهزوا إذا هاج بأحدكم الدم فليحتجم فإن الدم إذا تبيغ بصاحبه يقتله كبدن دوي يويدك هيجان أكتر لا حجام أيا هيجان كان كالتات خان يعني جيجال دوليني كان خكاج هيلا هذا إنسان رقيز ويديا وهكذا السنة دو برشيرتان وحمد خوي الله تلديز دوا درمان قلرنوي مثلا زيتون دي ألف كوي غيري همنه و بدين دا ألتا دي مساج لانو أما بركتلو ترتكايا حديث نزوكي الشفاء في ثلاثة شفاء بوتشي إنويدا فيرت قنا حجامة دا و تصايل لسنا يعني يويا وكس ويكي إيرين دا قنوشكا هني تصايل لسون وأنهى أمتي عن الكي أما زجوان أمتي قد غايز وأن تصايل لسون يعني ضروري حال دو مشاتا وش تخيط عدكا يرغلكم قصايا الله سبحانه وتعالى دي النحل سورة دين بطقاني كإلا يحتا ويرتدي كار خزوة لوزوة فيه شفاء للناس أدا إنسان الشفاء بخاري ومسلم حديث يا پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام أتن لهانكي يا رسول الله زو استخدين رفون تزوى پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام كي ويرت قري فانا اختنا لانكي قوان وخير خنوش پیغمبر لانكي عليه الصلاة والسلام وش ويرت سادز ما تختار لانكي خير خنوش ما تزوى بود لا سفر لهنا وش ويرت سادز اختنا لانكي قود لا سفر يا رسول الله قان ومادني تزوى پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام يقول لهنا صدق الله وكذب بطن أخيك الله تل دوز لهنوا ويستخدين رفوني تابز ويدي وأمر قان قود لا سفر مادني ويرت لهنا أخبا ساخنا يعني إنكار يعني سبيشاليست الكال چیز و إنسان رال يعني ويرت هيك موس هيك أقودا أدو چين دوزوا يعني إن حديث تسكلي يعني بود سفر قود لا سفر أخبا السا سفرت إن الدي وز هسيات ساخنا كازو بياز بريز وأو چين قايدة ويدا چين إم علمية
وهكذا البخاري ومسلم حديث يا پیغمبر عليه الصلاة والسلام وزكي الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام چلو تمين دين تمنا شفاء أو حارس عزار ديك حارس نشاغلين شفاء أو نقدلا غيري عالم رلوزكي يعني حارس عزار دين شفاء لهايلا يريدن وها أما بعض عزار زيا وبروفيلاكتيك هيز يعني إيمونيتيت خكاجو سشيء هيز إشلمي جزوة أما سهين تاني عزار ديز هيقو موس هيك إما كارتشز وإنسان رو خبر قنا كان زويده وهكذا فكرة بخاري ومسلم حديث تيس پیغمبر عليه الصلاة والسلام وزكي عليكم بهذا العود الهندي فإن فيه 7 أشفية كنا عود الهندي نا هم إشلامي شيا أدا يريد جر شفاء أوا هيدا مشين قاعدة ويديا كارتشز وسبيشاليست رو خباريخ يعني هنا صفر واتسفر بلك سوارز إشلاميش نكازوا مشين قدارة ويديا فكرة ابن ماجد حديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام وزكي عليكم بالسنا والسنوت فإن فيها شفاء من كل داء إلا السام سنا مكل ودي بشريا سنا هذا هارس عزار ديز شفاء ووزوا يعني إضلا غيره هما نوچين كارجز وإنسان را خبار قلنا كان زويديا هيك إشلاميش زويدتا وهكذا البخاري ومسلم حديثه پیغمبر عليه الصلاة والسلام وزكي الكمأة من المن وماؤها شفاء للعين كمأة من دكاية أدان ياد فيلين شفايا يعني قبلك يا ترفيلو دي هدان ياد فيلين شفايا لزوا جاز خير إبرويري شفايا سنة تنوي وأما يقول خير هالبتة ميديتين قصان چيزوي ويشين كار چيزوي عالي مار سبيساليست روي دي الله دكاك ازوي امي انسان را خبر قنا ليل سكولا خطا الى الله دي بتا سبب قنا دعاء ازوي دي الله ديز يفيق دعاء ازوي دي امدت ازوي توش الله تلدكا قصان فكر زوي دي وإن سنة التنوي وأتنتونوي قوان شعر إبور يعني خالدي مثلا بغير قلار وزيبرز جداي وكار جداي إنسان رقلور منكوين أبرويري سبب يا شفاء الله دغلي ويدي سبحانه وتعالى مصور من دنويليك همشا إن آيات خوري وإذا مريضت فهو يشفين زوني چاخيلا ز الشفاء هذا جوز ويدي الله دي وبيغمبر دي صلى الله عليه وسلم له ديتير تداووا عباد الله فإن الله سبحانه لم يضع داء إلا وضع معه شفاء إلا الهرم أي الله دين بن ديار دوادر ما أيا حقيقة الله تعالى دي ساعة زار نرقورن وشكي أدخ قلاز شفاء رقورتور ساري واحدة چیز ويدا چیز و چين تيز ويدا چيز وش يعني هار ساعة زار ديز وچين دوادر ما رقورن ويدا الله دي سبحانه وتعالى چيز ويدا چيز و چيز و چيز وش حديث هارك الون دوامي ينشنا أنس بن مالك رضي الله عنه حجامة دين كسبت كخبار قرلا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام حجامة اونا أبو طيب الله دي صحابة دي وچين حق دين كيترول دا قعساء توين كيترول دا يعني قدوات كيلو قوان اكتين غير خرماي شعرية كيترول دا أدو بود لهان ويتر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام صد أغوز قونق عد جيته أخبر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام الله يدول دا إن أفضل ما تداويتم به الحجامة وياكي إن من أمثل دوائكم الحجامة يريد أن أفضل يريد أن قسام كوي دوادر ما حجامة يا وحجامة وش لهايتي يعني قبارة سيجنا يالنا أخبا ليز بدل خمطوز ويده غزيل دكاك بين الله أخباها إيوي فتينزو وإذا نمشين كارج دا إنسان كانز ويده وموسي دا هي توشكي ياروا أبو إن شاء الله قبل حديث را چی صد له حدیث توش لهنا حجامه از و کاست میشین حق گن و پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام یعنی ام حرام تیرتا گوده چرقو وش لا بعض حديث و پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام لهنا شر الكسب مهر البغي وثمن الكلب وكسب الحجام يريد لن الشر كسبي زناكار دي شهل دين بول كيت مساغن وي بول وهك اني حجامه دين كسبيه امام مسلم حديثه سريواته پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام حجامه و نپل قچومیر ایدکا کسبی قمیر لهنا قدغونوا امام احمد نسادي حديثه صح حديثا لهنا كي پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام كسب الحجام خبيث حجام دين كسبي يعني حجامه او نهدكا بشقنا پل او هما شركي مردار خبيث اعلان خبيث امام ترمذي دين حديث لهنا كي حجامه او نپل خيله پیغمبر دی علیه الصلاه والسلام كي جوا ديود سيامه وياكي جوان لقرا الخارجية يعني جوان بدين الخارجية من لهنو يعني ألفار وغير قشونا حيوان رتسي وياك مثلا جي ديور دا بنزين دل شرخار قشو وهيكا
جوا بدن دل يعني برودكت قشنا خارج يمير لهزوا این حدیث يعني پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام ویچیز حجام اور کاستی حق گانو ایبری ویری قوت نا عالم رلوزو کی يعني إما بشقة ده يختيم ولا اختشوز ويرغل كي تقصايا أما حرمتوش بعد عالم مكروه لهنو قد له حديث علي بن أبي طالب الهزوكي پیغمبر ديز عليه الصلاة والسلام حجامة أو كاس ديز حق سفايد سشت سلهان وشيز أمر جيتير وشي نجانا يلدا بود له حديث فكر سستخيار حجامة دي توش كيار قلورزو هي أرد لا أو نكانزو لوزو عبد الله بن عباس رضي الله عنه پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أخدعين دلني وقني أرد حجامة أوناي وحجامة وركاستو وشي حق جناي أخبار لوزو وشي غفار ولو كان حراما لم يعطيه أبول حرام تيرته پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قد چيره دز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام هي أرد لاونوا أخدعين يعني يبونك أناريا گردان دلا قبتكا يبونك أنار قوي دمل إشكايا تقل وها وهكذا قنية أرى لهنوا يعني دودين ويني قاتلها جلا قمل سكوس أغوز إن توشكا كاهلوز ودز إما زلطوي توشكلوز ويدز إما ويريد لان خير باراوي شكايا نقطة يوزوا كار چيز ويدين وهكذا حديث تاني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام هنالونو وما سچكار لنا أونو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قيل تارخيلا قيلين كوكولونو وهكذا پیغمبر عليه الصلاة والسلام رقي أواز قدم دين وينيل يعني كوچين چين لونوا صدني يتورد لا وينيز بدرو ها أردل هاي رجوج كيا پیغمبر لا تنوي عليه الصلاة والسلام قد لها حديث عبد الله بن عمر پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام حجام يزوي كاست زيوان لهنولده وي حق حقوايا أدل لهنولده بوتسه سا يريد مجيد كيلو قوان اختين توين لها جله پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام بود كاسا باي أغزنا يعني تميل قد لها الأمن رزيخنا قيسا اغانا يولددز واد لها حديث استمشت خيار واختار قلورزوا حجامة موس أو نكانزوا لوزو أنس بن مالك رضي الله عنه پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إنقعي يبونك أني إنقعي توشكدلا وهاك أني دلودي وينقل قيقوني أرى دل إيداي تير مصور ما ورسارين تسيري تسكويد وقاني صد لهاي يقار إيداي تير حديث ابن ماجه تيرمزي ومسب الروايات حديث زيف لهنو بارا عالم ري پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام وقت قلور نوي سا حديثنا أويت شولدا چخي محدث روت أدي وردي إمام أحمد بخاري تي خبر حق لهنو أما أصحاب الله هاهين وقتارا يعني تسيري تسكويد وقانسات أتانو والله أعلم يعني وسران يقلا على تيلق سايل ده وهاك يعني كارشيز وبرلهوزوا قد توزني قد توزني قد فارق زلوق قصايا يويدك هيجان كسوي واختار يلده والله أعلم وأما هفتدين يقارك الله هيدا صحيح سشنا ويتوش مسكتا جزوي جيريك التايتا مسكتا جزوي دها يف يوغ فرق ويتوش رقود لها حديث أنس بن مالك رضي الله عنه الهزوة پیغمبر صلى الله عليه وسلم إحرام دواز محرم ياز كوش تارخيلا كوشين وينيل بتاز حجامة ونوا يعني كوشين چين قدم دي وينيل بتاز حجامة وناي حديث تقلور زكي يعني جيركتنا زروخنا كوش تازوز احتكولا خيتا قيل كوش فرقواش حجامة جزوا إحرام دواز وحاج عمره إحرام نيشور جزواش أما بعض عالم رلهنوا اگر جيركتنا قليلا حجامي ديلش أرارت أيتا بدين لاج أرارتونا حجامي دي والخيتا ها وقتنا أداز فيديو لهوش تراف قرزوا تخيط حجامة دزگره و إنكار دا اختيار والهنا إجماع والوزوا إمام النووي دي ومصبري رحمهم الله جانس خير ما تكرار زو حجامة پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قلورنو شيئا وبعض توش كيارنيشنا حديث الله يوال قلورنو بعض برو يعني قانت يخسر بانك يا رسيكزوا چیز وای دكتور وعالم رو خبر اخ اگر اختشي اوي توشتا حق بيزنسيتا يرغل خنا كاندا پیغمبر الله عليه الصلاة والسلام اقوم بانك يا رسيكون اتنوي توش بعض برو وسرسا سفر اون كاندا يعني بيزنس تزال قرنا احتكال خارجوا سنة يلهوز تفرارز وسرسا در گريك هو ممكن يهاس نيزت اني نيشاز وعزار دس كليغنا مثلا بود وسر غلط اونا اخبا اقوزون يعني ساخون أما هميشه هار وسرا أونا كانت لهون إذا ثبوت كان زويده قانت يخسر بانك يارسيقون إذا ثبوت كان زويده ميديسين ده ثبوت نكان زوج ولا خير الله تلوش لهنوا چين تيزو شيء چيز ودو خبر ياخ حقا بيزنسمن روان تبروا احتكرار فكر سي چانس خيار دين دل بحتنار زوي دين دكايل له سنة يلهوز خيار چي دور ده غزا فكر گنا كان زوا سغلم ويليز دروي ديز دروي توينيز چي
وقير قلار شبيرز وزبروز وكارچيز وإسانرز نرد ميديسين ولدز إبركا چير والخانه كانزو هيك إشلمش دا موس إشلمش دا هيقو إشلمش دا إذا باراج أورخانو ويري خيمية يقا إنسان رقزو الله دوشي سلامت رأي المسلمان دي جدل دي وليك بعد قزويد احتياط زويديا بروفيلاكتيكا يا وحكا مشي ولي فكر جزويديا توحيد دل جوجو محكمة ارز وعلم ارتو خارز ويديا شيلا قلوخ مثلا ولي عن وسكيتا قل هو فلا ناس قرآن دل رقي زويديا سحرية وحكا يعني بدين دي زعزارتنا واكتيان شاخا نكت والله كيتا سببر كا قزويديا كارچي زوي ميديسينا دكتور دو خبار قزويديا سنة تنوي حجامة يا واكتيا ارشنا فكر جزويديا صد نیست خیر این حجامه پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام ای الله هنی امر گنوت انیه ملائکه ای الله هنی امر گنوت انیه و ویرید لان قسان کوی دوا درما حجام الله هنوت انیه بعض عالم الله هنوی ام سنت توش گرک تایت اختیار وز و پیغمبر دی قالور نوریخی علیه الصلاة والسلام اما اورتا ثواب و بعض بره وترس سفر اون سنه یلده ابر ویری ثبوت وشیر حق ان غفاریا گرک تایل اورتا بعض عالم رسول الله هنو والله اعلم وكارچيز وإنسان دي يعني سا سبب نوچيز يعني سا زار نوچيز يعني شكاية نوچيز كيت يسا سفريز ويدول ده سباز بركي زادان ثبوت يقين چدش وسر سفر اون كانز ويدل هوز وهك انشير خوك يعني حجامه هم دي شهلريز هما اتمري ساتكتي اتن ويدي سنة ده حديث را يعني هاي دقيقة بس هذا دوام ان شاء الله والله اعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. شمائل محمدية إمام ترمذي رحمه الله يعني پیغمبر ديكا عليه الصلاة والسلام قد نوع حديث عن إمام ترمذي رحمه الله قاعد نوع چون بود بشلا ونزلت نوع. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد قاعد نوع چون پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم طراريو لهذا پیغمبر دی صلی الله علیه و سلم حقیقت زاد طراروا يعني زو محمدية يعني تعرف لودي وأحمدية يعني يريد لأن تعرف لودي والماحي يعني الله تلدي زون سبب كان الله تلدي كفر مشزوي وزون حاشرية يعني أول زون قرار قيز وسرقة الله تلدي زلاقلوخ أخبار جوهن الله مكو إنسان قرار قيز وسرقة قيامة يقوز وهاجن لانكي زون عاقبية يعني آخر ميجي پیغمبرية أدلاقلوخ پیغمبر خكوز ويتوش البته نيل هايتا كافر جزوة دين دا قصوة خبيد لاقلوخ قزوة حديث دا لهوزو كي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام زون محمدية أحمدية ورحمتين پیغمبرية نبي الرحمة وشلات الله سبحانه وتعالى الله خير وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين شنو أنجخ عالم رز رحمة يزر قرن ويديه وهكذا نبي التوبة إذا ولك ومترز توبة ومبطل تشتين ولا رويتير يجب شبرقين ويكتك ولا خرويتير أما محمد صلى الله عليه وسلم أمتز الله تلدرها ترنوا توبة دوشين شرطاروا الله تلدوا بغش لمش طلبون يعني توبة إيزولهم يعني زون أقوز قيزو يا الله زلاغيل قشو هلبته هذا شرطاروا ويدا باشمان خون سسفر نقيدش لهنا خالص ركيب دنيت خون وأنقلاخ ترغون وقيامتي قان راغ إكيز ويبتاخ كهتل دي وقت وزو حق أن إنسان رقيدا إلى الروح بدين دا قطة إلى تتوين لقاعز وي غار جزوي هاهانج والدي توبة وقت ما الله هيجاليه وبيغمبر عليه الصلاة والسلام وزوكي نبي التوبة أخبر الله هنكي وأنا المقفي يعني پیغمبرین گوهن الله قیز ویدی وشلاتا پیغمبرار اتنا چی پیغمبرین صلی الله علیه وسلم آخر میجی خاتم پیغمبریا هبرین گوهن الله هبرین دین توحید اسلام يعني الله تعالى عبادة التكرون دوام زوا وإسلام يعني الله تعالى متأخون إن دين دوام مرنوا آدم پیغمبر لا نوح پیغمبر لا محمد پیغمبر دلدي ویشنی قان نقود انظور پیغمبری هان دین هبرین گوغنا فیزوا و هبرین دین توحید دوام زو پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام خب ماد لهن کی انا الحاشر يعني صد لها سركا قراغارز وزلاقلوخ أخبا أميبور قراغارز ويدي ونبي الملاحم زون داويري جهاد دي پیغمبر لانو وش لدي پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم دين ديز اويرغوز ويدي
و پیغمبر دی صلی الله علیه و سلم هیقو داویر اورتیر. برويري بخاري ومسلم رواية حديث هاريا وهكذا الإمام بخاري دين رواية الزكي لي 5 أسماء زوات أروى: محمد، أحمد، الماحي، الحاشي، العاقب. إبرا ترجمة لها نيشنا لهاي جلتش هذا زويدة هاتك وادية يعني الله أعلم دزلهوز كان زكي يعني يريد لاني مشهور هو ذا جواز خاص أو نويت أرار هي وادية وياكي إدلا ويلي قلي خش بريرين يهود رين كتاب روي أساس إن واد طارتير وش لا إدلا ويليك عيسى پیغمبر خبر گنویدیا امای پیغمبر خبر گنویدیا احمد لودای پیغمبر قدلوز احمد جی پیغمبر دین علی صلوات و سلام تورا کاسدیا الصف سوره دسکرینا عیسی پیغمبر دی خبر گنوی چون امتیز وشلا خلوخ شاد خبر گویش اخر مجی پیغمبر قیدا د توار نیاز و احمد هاگلوزو بعض عالم رو تيقو تصوات قنطارة ويدو الهدى والله أعلم يعني إطرار پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم ويشي لهاي وياكي صحيح حديث را أتانا كان زويدية اگر صحيح حديث أوز كي تاچنا هما پیغمبر دي إطرار كا يلو هدا تخيطا قبول داشتا بعض سوفيستري كيش ايوش توارا ويدي بعض بر بدوش توارا ويدو ده بعض بر انظور توارا ويدو ده إمام النووي والسيوطي دي لهاي والله رحمه الله أبر برابا يعبري هان طرار الهزوي بور أبر طرار توش صفات هاريا هيك الله سبحانه وتعالى دي لهان وتا مثلا الأحزاب سورة دي يخسر نواد لا يرقود لا آيات الرلوزكي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أي پیغمبر حقيقة شنو شاهد يز وشاد خبر دار لخ گزوي وهكاني جهنم ديك خبر دار لخ گزوي الله تلدي إذن دلدي الله دريق إز أور گزوي داعي يز يعني دعوتشك يز ونورلو چراغ يز رقرنوا يعني إنا شمود صفات قلورنا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام شاهد يا قيامة قد از شاهد والزوي دي الله ديوليك يا الله زائبري وقارنا يعني پیغمبر وال الله تعالى عبادة التكرون توحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله شريعة إسلام دين إبروا كأرنوا شاهد والزو مبشر شاد خبر جزو جنتكاي الله تعالى رحمتكاي نذير وخبردار له جزو الله تعالى قذب دكاي كفر شرك بدعة فاحشة أخي جناح رورلا وش جزوة جهنم دكا خبردار له جزو الله تعالى رقيز أبير جزوي داعية أبير جزوي دي وهكذا سراجا منيرا يعني نور سراج إبر پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم صفات هاريا إمام عالم الله زويوال تورارتوش بعض بر الله ديوچي سلامت راي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام الله تعالى دين صفات هرگنوا إما كفر يا ودين داقات وغفاريا مثلا الجزولي دي كيوال الله ديوچي سلامت راي الله دين سنركا واحد أبرين كتاب ركاي پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم وش لهاي تير لا تطروني كما أطرت النصارى الحديث خش بريري مريم أخو عيسى پیغمبر خكجروال يعني حديث سباردا أرتوخ الله نتعرفه الله تلدين صفة هرقون خش بريري عيسى پیغمبر هيك تعرفه ونوتا زو اك تعريف يمير لهنو زو الله تلدين بندية لوكيا كنا الله كيلزوا فقولوا عبد الله ورسوله الله تلدين لوك يا الله تلدي بنده و أدان رسوليا يعني إيك لحظو وچين أرتوخ تعريف يمير يعني الله تلدي جنو يشكد لاخ كجمير لحظوا حكيلا قرآن دا أتنوي صفتار چنا هذا زقودا مثلا أمر رؤوف الرحيمية يعني قتول يمشاغ يزخ قدي رحم لودي شاد خبر گزوي وخبر دار لوخ گزوي أم شاهدية أما نور لو چراغية الله دي بتارا قرنوي ين düzgün reh qalurzoy miçi in dünyada fitne yaraway vilera qayzoy düzgün reh Allah daldı reh qalurzoy peygamber ya sallallahu aleyhi ve sellem yani Kur'an'da ve sünnada vuş sıfatar vuş oraratan vata hanla anik Allah daş miçi Allah daldı ganway çıkadla kajmir lahanaynuz ha peygamber di gafiniz mütüriya ve Allah daş inşaallah Teala هم سلامت واليا عالم الهزوال جاهل چروق وي سوفيستريز ابرز ياب غمير قرآن وسنة لا أن خمير والله أعلم إلا خلق جو حديث را پیغمبر صلى الله عليه وسلم دين هيقوا يشخن ويده
حافظ ابن حجر العسقلاني والنووي رحمه الله فتح الباري وشرح صحيح مسلم أنا لوزوكي صحيح رواية أبري كي پیغمبر الدين عليه الصلاة والسلام بتقاني بود يشكن ويده وإن حديث بخاري ومسلم هيقو رواية روا بعض رواية روا بتقاني واديس كانوا أبر بيري زيف بريا يعني مثلا إمام تيرمذي رحمه الله ها حديثار هي وشين شمائل المحمدية كتاب ده غنومة إذا برا حديثار هيتين زيف حديثار بتقاني واد كانوا زو بعض برمزا حديث إن هذا كاوسو زكيل نام تشيزو كي زيف حديثية صحيح حديث بخاري مسلم ومشهور رواية تار ودزجوني صحيح خبر عمي كي پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام بتقاني بود يشكن ويده معاوية دين رضي الله عنه رواية ويده وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم دنيا دلا في وقتنا بتقاني بود يشتير أبو بكر نحق كان ويده وعمر ني دنيا دلا في دله بتقاني بود أخبري كلزوا زويشني بتقاني بود يلزوا رضي الله عنه يقول شون بودويشني قاد له حديث الله نوا أقع نوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا دلا في يقار پیغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دیده دیز خنوی ییس وارز یوغ عالم رین تاریخ چری آرده سقفوی توش هار جور لهنو برا عالم لهای وال ابراه دی یمن ده فیل گوزتا ییس کابچ کوریز هایسیز خنوی ده و هاکن امام مسلم حدیثیه پیغمبر دی علیه الصلاة والسلام چی لهای وال ویچ اسنین دین یقوز خنوی دلده هفته دین صد لهای یقوز مکه ده البته اما هی وارز هی یوغ والله أعلم عالم رها أرجو لها نويده ربيع الأول وسران قعد لها مجيد تقعد برابر تقعد لها ربيع الأول هزوا وادويشني بتقاني تصد لها قد لا أبريل يهولده والله أعلم وبيغمبر صلى الله عليه وآله وسلم دنيا لها يفين ويس أم إن شاء الله حديث راقبدا تصد لها حجري دل يسيا تقعد لها ربيع الأول يا اثنين دين يغيا يعني هفته دين صد لها لهوز أنس بن مالك رضي الله عنه أخير مجي سفر پیغمبر عليه الصلاة والسلام أكور جوز وشين قولين قنا يعني صد لها جرجر لا أكوزو وشين قولين قنا يعني عائشة دين رضي الله عنها كا پنجره ويتير پردخ كج نهانا قيل قدر الله وشيزا كون لنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام چين نور ويلان چينا اكوي أشوختير نولد إما مصحف دين چارخيز وهان جوز أبو بكر صديق إمام والز ويتير أصحاب إن صد لها جرجر إن پنجر دا قيل كل پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام اما قچل قرار نواخیس کنه ساخن وایخیس کنه خوشی ولی کپون لا الله تس کنه پیغمبر دی علی صلوات و سلام اشاره اون یعنی سکین خو اشاره اون ابو بکر صدیق دوچین امام ول دوام اون اشاره اون پرده اغوز قونا ها یقوز پیغمبر علی صلوات و سلام دنیا دلا فیتر مؤمن ری دیده دی قول عایشه دی رضی الله عنها وچله های ول وچین خرال قلاز یعنی وچین کمواز دنیا دلا فیتر علی صلوات و سلام الدنيا دلا فين والله يعني الله تلد الروح قخشون ويده هيك ويري إنسان قخشوز وتا يعني بديق إن ويده قرآن ده الله تلدي لهيول وإجماع وصحابري لهيول بدين پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم إن ويده أما البيت لهيج أو توش نقاد كتور لا أما نقاد نزوا ويري بدين أرخيزوا پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام لزوكي پیغمبرين بدينار نقاد ونجز ويتوش وياكي تأيو كوز ويتوش ساغ ميديا أما بدين قين ويدها صلى الله عليه وسلم سبازي جروسو فيستر الهدى والوام channel ليدي channel ليدي وشين ربي بتو روحنا الchannel ليدي أما بدين قين ويدي صحابي channel سكيت نقعد كتودين أما يعني هيقو أخما قفلو زود كوزون بياز بري لهزو عائشة دي الله دلار ذكري رسول الله دي صلى الله عليه وسلم ريق إدا إلا جان قزوي إزيت في زويتير برا إزيد في زبيتير ودعاء ديتير اللهم أعني على منكرات الموت أو سكرات الموت يعني إنك دي تشتين ولرل زاز كمك يا الله الدي غيل يدوي قبين تو تشنا وحدي حتى رواية الصحابة دي يا رسول الله was إزيد في زوال الله لبيغمبر دي عليه الصلاة والسلام الله دي قائتم دي إزيد في زوال مجيز وعائشة الهدي رضي الله عنها إن بيغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا دلا في قيدة أكورلا إزيد تار أدد خنوي إن راحت دنيا دلا في زوي إنسان رال صدل نوشي بخيل والقيدش لهنا يعني إن لطسو بخيل والما يعني وشيزنا حق كان خو يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تلدز ويريدلن بركان زوي إنسان يا هذا چتين ولار خنوا يعني چتين والخو هذا درجة ماد نخكش ولا هاي چاله ويا كي چونكتي گناهار گلاي برين گناهار ميخشز ولا هاي چاليا لا هاي چالتش الله تلداز إزيت گزوا عذاب گزوا
إلا أخلق قجوة حديث تا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دنيا دلا في إلا أخلق أما هينل كتون هذا السور هينل أغوين لهوز هاجر غفار لهوز كنا أصحابي رهانجوز أبو بكر صديق الله نبيشينك إلا ما پیغمبر دی صلی الله علیه و سلم له دیلا هر س پیغمبر هینل دنیا دلا فین وتا هنل توز ویدلانا پیغمبر دین گفر کل ختنا و هم هینل دنیا دلا فین وتا هنل اغونه کتورتیر و امنی عایشه دین کولی حدا کوم نتدا هنگ اغونه هنگ کتورتیر رسول الله صلی الله علیه و سلم دنیا دلا فی وقت نوری صحابه شخص کنا رسول الله دنیا دلا فین الهوز یعنی غم چوغوز فکریز هاجوز عمر ابن الخطاب رضي الله عنه الوزوي تيري رسول الله صلى الله عليه وسلم قانا والوزوت أزام يعدل دي وأبو بكر صديق أتانا عنك پیغمبر عليه الصلاة والسلام دي ليس حقنا هذا بيليز تهمين غانا إقلاحنا ونجوزل إنسان ترچانا ليلن ودنيا دلا فيلني تم چيركنا كيم قانا ويدي صلى الله عليه وسلم يعني مسكين دي من بارد لقاحنا يري صحابي الله جكد الله كي ني محمد العبادة يزوتا محمد قانا لنا صلى الله عليه وسلم وني الله تلدي عبادتي زوتا أما سج أوزنا قزويتوش أخبر إلا قوله آيات كلنا أخبر صدزني الشك مغنش حتى عمر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دنيا دلا فين ويدي وكنيشنا لهنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام دنيا دلا في يوغ عالم الرهوزوي والتيق ود لها ربيع الأولية اثنين دي يعني هفتدين صد لها تصد لها هجري دلها ريك الله مست خير تصد لها هجري دل يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدينة دكوش كنا تصدي صلاة هيلا تصد لها يسا إلى ربيع الأول وترى لهوزو أنس بن مالك رضي الله عنه صد لها سفر پیغمبر صلى الله عليه وسلم مدينة دختيلا هر شيء نور خنلان بكويتير و پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا لهاي في قزلن هر شيء چلو خنلان و چنا اندل كتودي وقتنا نقوار خويدي وقتنا چنا يزويق والآخر چاز تكان خن يعني حق فكر دقنا سفيل كان غام چوغاز كان صحابر شخيز رضي الله عنهم وأما پیغمبر صلى الله عليه وسلم هي قز كتونو نقديك علم رأردا هاجر غفار وبياز برهانوكي يعني قيء هفتدين صد لها بندين نكتي دنيا دافينا باكاه سلاسادي يعني فتور نكتي يقوز كتون ويدي يعني قيفينا يعني اثنين دين يعني بندين نكتي إمام بخاري روايته والدنيا دافينا ويدي ضحى دين وقتنا هي قزنا مغنوا بياز برها يعني كيفيز يعني فتور نكتي يفيز كتون ولدا منو بري روايتار يقوزتنو حتى بعض عالم اللوزوكي بكاها يغنى مغنوا مكيقون بعض روايات راتانو كي يعني قي صدلا قل دنيا دلا فانا بكاهنا مغنى هانيخ يعني سريداد يفيز كتون ولدا أما والله أعلم تير مزنين روايتنا حديث اللوزوكي توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء يعني اثنين دين قد دنيا دلا فانا صلى الله عليه وسلم وثلاثاء يعني فتور نكدي يقوز كتون ولدا عليه الصلاة والسلام إدلا قلق قيز ويجخي حديث يعني تيرمزي وابن ماجه ومصبر رواية نوي يرغي حديث يائي پیغمبر عليه الصلاة والسلام دنيا دلا في دايلا لحب أتشوخ خبر أرغزوا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوچو چلا فانا چور خنا يوچو چل اختاليق لنا كب وقت خنان لنا اون لهيلا إقلنا بلال أزلاح إمرته أزام قريلانا وإمرته وش خبرته أبو بكر صديق إمام الله رأي إنسان رئيس وهاك لهنا ويشو چلا فانا ما چور خنا خب ويشو چل اختايلا اون وقت خنان لنا اون لهيلا بلال أزان تلا أبو بكر صديق إمام الله رأي لنا هاجوز عائشة دي مؤمن ري دي الله دلار ذكر لنا حقيقة الزبباء إمام والتجد إنسان إنسان قرآن كيل دايلا براش شخص ويدلنا قلوق لي إنسان ريز قرآن دين وهيش وان قدش لنا أدان شل دين غلا وانسين غلا ما سدز الله يا رسول الله الله إلا پیغمبر عليه الصلاة والسلام ما دويشو چلا فانا چور خنا خبا يوشي چل ختايلا بلال از آزان يحلنا أبو بكر صديق إمام والرأي إنسان ريز كن يوسف يعني يوسف پیغمبر دين صاحب بارلانه يعني پپار ما خبا بلال از لحنا آزان غازي گنا و أبو بكر صديق إمام والوناي ورسول الله صلى الله عليه وسلم خبا يوشي ويسكوس قزيل هيسا ورلا يقلهنا زن قنير كاقونة تخود سكاست دعوير لنا هانجوز بريراني ومساساتهم أتنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام خكاجنا يعني مسكيد جماعة كابزوش كدال إما خكاجنا مسكيد تخوز كان خنا بعض روايات الله على مستشموت فرقتهم من كيه بعض روايات عباس ني
مسد تيرولدا بعض برو عباسني علي دي قنت خنوي تيرولدا الله هدلار ذكري بعض برو عباسني هذا خوا الفضل الله أعلم هم يكون يمسش مسافرقتنا إيه رواية تلوكي بريرن ومسد تيم دم قنا تخانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مسكديس ومسكديس هكيلا صحابي راه هيش كوب الله عليه كان خوشيلا ابو بكر الصديق قلق فنجرجدس قفيس كانزو يعني امام الله كانزو امام ختنا كير انك رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر دي عليه الصلاه والسلام يعني اشاره ونا كبنا الاقواز لهنا وبيغمبر صلى الله عليه وسلم ها يقول دنيا لا فيتر وعمر رضي الله عنه لهوز كنا إنسان رز ني پیغمبر عليه الصلاة والسلام دنيا لا فيانو أم كأن ولهوز وتزعما يعدل ديو شين غلي ويقلنج ديو وإنسان رز پیغمبر عليه الصلاة والسلام دنيا لا في إم برا زلان خانو يعني شكان وسكول أختير سالم لهدي صحابة لهوز ويتشكي أبو بكر بتوفنا رضي الله عنه لهوز كان كيل أبو بكر صديق إمشكس وجرى كله يقلهنا رسول الله صلى الله عليه وسلم دنيا لا فينا لنا أنا لنا والله هاي الأخبار لنا بس عمر يقلوز لنا بس إني لهوزات بيغمبر أنا وزام يعدو شيء قلنج ديو مش ديو أبو بكر صديق لنا شفيه مسكيدس فيل أول بيغمبر دين كوليس فنا پیغمبر علی صلوات و سلام دین پلیز تمام لانه کی وچ güzel insan تشلان channel و دنیا دلا فعلن يعني ميت وقتنا ني آيات نقلنا إنك ميت وإنهم ميتون حقيقة ونرق إذا وهبر نرق إذا أخبار أصحابي يعني جماعتي يقولنا أي رسول الله دين صاحب لنا يعني الله مقل أصحاب الله يجعل دوست الله يجعل أي رسول الله دين صاحب لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قانون لنا دنيا دلا فين وين لنا إقلا هايدي ويري يعني شكا مغناش ويري سكين خانة چير خانة كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا دلا فين ويدي اخبا سؤال غنادز چنا جنازة ايدا دين لان كاب ايدا دين لان لهنا هيك اين لهايلا ادا قلورنا لانه كي سسد حقتا يعني گروپ حقتا پیغمبر دین کولیز کابیز اقتا امام صد نقاز ویتش هر دویشو چیز جنازه کابیز اقتصو هنگ ولی هیق اقاز وتا حق آن طایفه دسته حقیز کابیز اقتنا حتی ورید ایدال دی هیکا امرگنای خلیفة رسول الله دی صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیقه و سؤال جنا أم كنا هنا كتان لهيلا لانكي هنا القن وتا هان الكتاد لنا أخبار أبو بكر صديق أمر جنا علي رضي الله عنه هذا شخن ويده وهذا پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام مقبري حبره هنا كمكنا ياد الإجاز بكير ختون تونا هذا شخن ويده وشلا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الله هيا وإنسان تير أما بكير ختون ويده شان بكير الله شخن ويده عليه الصلاة والسلام أخبار مهاجرار وأنصار قوات خنا أبريج بي إمام خليف چخيت خكاهيز مثلا تارديلا يعني وش لهيدا ülkedin چخيت خكاهنا كاز ود هساته يعني رزنغلاسيار اختلافار فتنيار تكون بطل چخيت خنا كاز ودي وإذا أما أضيم غفار في زويتير عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقلهنا القرآن دايات ودي ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا هي آيات يعني پیغمبر صلى الله عليه وسلم أبو بكر صديق قال هجرتي دي وقتنا مكة دا مدينة دزقات دي وقتنا أبو بوتقوز مغارة ثور الهدى مغارة مغنوية ها جوز أن الله تلدي لوزوا يعني قال رأيتين ترجمة قعدك هاي قعد لهايدي يعني أما أبو بكر صديق كاره خزوها إم تعرفها الله دي بتاعي قعدك هاي قعد لهايدي أنا وي وقتنا مغارة ها جوز الهزول دا يوچين صاحب دي يعني پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أبو بكر الهزوا لا تحزن يعني غام جو قمير فكر كش جمير إن الله معنا حقيقة الله تعالى چخ قلزوا يعني دشمن رتنا قنكا كش جمير وزوا الله تعالى چخ كمكتا إنا بود يعني درجة بود فزيلات قلرزوا أبو بكر صديق هي ساية تقنا قعد كاي قعد لهايدي أم أبو بكر صديق ولانو كي إذ يقول لصاحبه رسول الله دي عليه الصلاة والسلام يشين صاحب ديز لهزوي وأمني هذا قسام لي يعني لشان درجة قلرزوا وهكذا نشانه إن الله معنا حقيقة الله تعالى چخ قلزوا يعني الله تعالى دي چاز كمكزوا إنسايات بود فزيلات بود يعني هذا قسام لي خسيت هر قلرزوا درجة قلرزوا أبو بكر صديق عمر بن الخطاب رضي الله عنه خليفة كهدي وقتنا أما لهدي وقتنا این بود صفات این بود درجه اختی قسان خستار این سایت تقنیه نیکار خزولن یعنی اختی این درجه نیزولن اخبار ابو بکر صدیق آن غلقن خکاجنا حدث بیعت پرسیاگ گنای صد لهای عمر بن خطاب رضی الله عنه و اخبار یرید رزیول دی سقفنال سنیتال سرق بدن هی یرید حدث بیعت کنا هم چخیس که هورتر رضی الله عنه
وچلات رسول الله دي صلى الله عليه وسلم هما جانلماز وچی امام دل اقوزارنو یعنی ایما اچو خشکار دلیلی که هم خانه کانزوی تیر چخیده صد لهایده و مهاجر و انصار اصحابیار عالمار ایبور ویری سقفنال دی رزی خانه و صد از نرک اساشا مغنویتوش قنی منافق زندیق الله غیری و هانچ وزنی رفیدی تار خانوی دی این کار دل رزی تو چیر ابو رزی توشتانی الله تعالی دی چیخ کهنومه جان لمز پیغمبر پتاو گویتیر علیه الصلاة والسلام سور نه هدم پتاو گویدیا که چیز و مدینه دی زیارت فعلا پوت سور ویده پیغمبر دینک ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم هذا پتاو ابو بکر صدیق هذا پتاو نی عمر بن الخطاب رضی الله عنه و حق انی جنت نبور سنال جزویده انکار کافر ریز زندق ریز منافق ریز دک آنزوتنی إلى قل قزو رواية فاطمة رضي الله عنها پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام ريك الله يرشتر همتای وقتنا ام دنیا لافیز ازیت فیزوی هانچه وزیک لنا خجالت کنا غم خجالت کنا الله ایل پیغمبر دی علی صلوات و سلام لنا یو بدی قیل لا قلوخ غم خجالت قشداش لنا يعني زون دنیا لافیز و الله تعالی دخلز گریش میشه دا و اخرت تفیز لنا سری وقتن تنوکی ادا یپل کشکشونا پیغمبر دی الله تیر علی صلوات و سلام زون دنیا لافیز لنا هانچه وز فاطمه شکنه أخبار ما دي بول كشكشور لا قرينا يما يعني واختار الله تلي همدا خبر قول له وش قرينا وش شكلنا لا هيلا دوشي دنيا دلا فين خبر قلنا لنا شكلنا ووش زون قرينا لا هيلا أدز خبر قلنا لنا وشين خزان دي كاي وش دنيا دلا في العقلوق يريد لنا فاد وشين بتاخ كذا ويدي فاطمة إلى هاي وش قرينا لنا رضي الله عنها وحقيقة كنا هنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا دلا فينا رجود وسرلاي فاطمة دنيا دا فايتر رضي الله عنها پیغمبر دين عليه الصلاة والسلام بدين دكاي سك أستر حسن وحسين ديدتر رضي الله عنها قيلا بدوشني قاني تصدلا الله حديثار أقانو چون پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم ميراث ديو يعني إرث ديو نسلست وديو لوهزو صحابي ري پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوشل أقلوخ تون وشعر وچين يرق ارتر يعني كابيويا وشي خيليا قليل أزواي كاسكا هتين دي اشتكار هيك تشعريا وقتير يعني بلقان لاغوشي لمر الله أخي هايوايا وهكاني تشيل پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام أماني صداقة دزل قرى ورتيرا دا عليه الصلاة والسلام پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيا لا في الأقلق فاطمة أتانا أبو بكر صديق أزلهنا رضي الله عنها زاز پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إرستيكاي نسل سودكا وچس قوز بيتش لهايلا أبو بكر الصديق لان زز ونتن لان رسول الله صلى الله عليه وسلم له لا نورث چنا يعني پیغمبر دي وچي عليه الصلاة والسلام ميراث يعني إرث تزوي تشلن مشل أقلخ يعني پیغمبر دي قفهم عليه الصلاة والسلام أخبرك لنا ولكني أعول من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوله أما پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام هذا خوي وجه ويتيرته خزان خوين الذهب ريز پول قايده خارج دلنا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم دي نيز پول خارج ويقوم وچين يولداش ريز وچين خزان ديس لانه كي الذهب ريز پول خارج لنا هي جوز بعض اصحابي يعني احتهاجت نار نكيتير هان جوز عمر رضي الله عنه هايدي الله بتلزو كي طلب زولان پیغمبر دي عليه الصلاه والسلام هنقف لهايدين لنا يعني لا نورث زاج ولا قلق ارتزويتش وش تنوتا صدقه جزوي انقف لهان ويدين لهلي ويري صحابي العباسيه پیغمبر دي ايميه عليه الصلاه والسلام وعبد الرحمن بن عوف طلحه سعد علي ابن ويرده شاهد والنكي پیغمبر دي عليه الصلاه والسلام حق لهان ويد لنا وهكذا عائشة دي الله دلا رزق رأي الهوز وكي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام دنيا دلا في وقتنا إن شاء الله أخلق تون ويزات أوشير لنا 100 دينار يا 100 درهم يعني سكوس بول تون وشير يا خيب يا دوي سشين تون وشير أما سحديث تايوال هذا تون ويدي علم تير هم يا پیغمبر دين صلى الله عليه وسلم إرس نسلس وحقيقي سفر أبو هريرة دي الله دلا رزق رأي إنسان علم دل مشغول تشيز كله بازار دل إنسان هرين لهانه كي پیغمبر دي مسكيد عليه الصلاة والسلام پیغمبر دي إرس نسلست و پايز ولان كوهينه و هاجو ست دل الله تصفيانه پیغمبر دي مسكيدس أكونه كي أنا القبل يعني دسته علم قشوز و إنسان عريا قرآن كي أزو بريا أقاتنا لهانه كي أبو هريرة بس إنا أوش كي پیغمبر دي إرس نسلست و پايز و ساشن أوش كي كوز وش كون لايلا لأن دسته علم قشوز و إنسان هم يلان پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام إرس نسلست و ها إرستيك وجه كات نوتا هم چخي پاي دي كات نوي چخي پاي قچنو إنسان حديث نويده
إلا قلوخ آخر مجي حديث عريا لوزو پیغمبر دي صلى الله عليه وسلم من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثل بي. لوزو پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام نيز زو أخورا أكورتا ها هم زو يزوا شيطان دوا زو شكل دوا زو سورت دوا قلور جزوي توش. إما الله تعالى دي پیغمبر دي عليه الصلاة والسلام قانوي سا بايا هذا خصوصية تركاية كي پیغمبر عليه الصلاة والسلام حقيقي يعني وجهها هم أخورا أكورلا هم شيطان دوا عدا سورت دوا عدا شكل دوا قلور جزوي توش هم وجه يزوا. إما شاد خبريا وقصان أخواريا ويعني حديث تمات قلور زوكي يعني شيطان دوا هي إنسان دي شكل دوا صفت دوا سكيتاني قلور جزوها أخورا والدت مشار جزوي دي يعني أخورا تنلهم يمكن سشرو يا رويسا لتصخلت على سدا إك أيا شريعة أو شير شرك تزبيد عديز وياكي جناح كل آخر أبيرو ممكن هاجوز هالبت تشنا أخوار جوان تمشتونا شريعة تمشتو شيء وسلف رئيس هذا أخورا پیغمبر أكون والهايلة عليه الصلاة والسلام مثلا صحابي رجل دايتر الله الدي وزكون ودي هيشتين ديتا أدل دي إكيا تشين إكيا ويلير إكيا جرار إكيا تشريار إكيا يعني إيه حديث رأى التنوي والها پیغمبر صلى الله عليه وسلم حقيقي هيكياتا ها حديث رأى هيك التنو تحق التنو اسكيتا ها هم يزوا وشيطان دلتت مشار ممكن يعني مسا إنسان دين سفت دوز پیغمبر يلهن قلور ممكن ام پیغمبر جزوي توش ها يعني شيطان دي دلتت مشار زي قمير خراي يعني وز موس پیغمبر اكون ولهن و ارخين جدا عليه الصلاة والسلام حديث رتنوي وال پیغمبر دين چين هيكتين ديتا بكير الوكنا ويري يعني هيك وز هيك كون حديث را هيك تنو ده هاغل دوز قوز كيتا إم وز شاد خبرية هم يزوا پیغمبر علیه الصلاة والسلام اما شیطان دوا الدت مشار جزویتوش عاد سورت دوا صفت دوا شکل دوا قلور جزویتوش. و امام ترمذي رحمه الله آخر مجيق أثر غنوة عبد الله بن مبارك رضي الله عنه لهنوا إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأثر وانقازي وياك أخذ كيتا كلي أثر كاجلكيك هالدي يعني حديث ركا أصحاب رين غفاركاي. وآخر مجي أثر ياز محمد بن سيرين ابن تابعية رضي الله عنه لوزوا هذا الحديث دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. إن حديث ديها كلي نيوا جوان دين قشوز ودا تماشيل دي يعني هذا معنى حديثار قشودا إلى عالمر خبر جنوي دزجين يعني إمين دوره جزوي إنسان روا قشولا هجلا حديث إما دين و düzgün din goy insan din lişanar alametar amyeke Allah dilahana peygamber dilahana aleyhissalatu vesselam ve hakani sahabir lahana salafir lahana ikul huzva insan ham yazwa düzgün hamd ki Allah Teala diz şemail Muhammediyye İmam Tirmizi din kitap peygamber dikay aleyhissalatu vesselam kuatmay hadisar tercüme o YouTube detigun qe kütahnu wad lahay zul qa'da azun qudwishni yakhsir wad lahay yani سيبود لهاي ما يقع انظرني قاني قد لهايس وحمد خي الله تعالى ديز ونيز غلط خانة ترجمة دا أكورت أزاز خبار قرأي زاز خوشيا الله رزقه كلا ويرد لاي الله دي شو دين دل ثابت هاروري والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.